تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك وأيا كان جنسك وأيا كانت جنسيتك. في بعض الناس سألوني كده أو حد قال لي تقصد إيه بجنسك؟ فأنا عايز أقول له، أو قلت له ساعتها، قلت له بقول لك إيه، أنا ماليش في اللي في دماغك ده. أنا أقصد جنسك معناها ذكر أو أنثى، بحيث لما أقول أيا كان مكانك فمش لازم أقول مكانك ومكانك، والكلام ده في الخطاب موجه للجميع. وأقول هنا حتة مهمة كمان: عيب لما شوية حرامية يسرقوا رمز أصلا في الأشكال الهندسية الإسلامية زمان، وموجود في كل المساجد، ويعملوا منه حاجة سداسية وينسبوها ليهم، فنبقى بعد كده مش عارفين نستخدمها عشان فاكرينها بتاعتهم. وعيب لما ناس ياخدوا صورة جميلة للقوس قزح اللي كلنا بنحبه واللي مليان إبداع والأطفال كلهم بيحبوه، وده طبيعي جدا موجود، فحد ياخده يستخدمه إشارة لحاجة تانية، فأنت تبقى خايف وعندك حساسية منه عشان هو استخدمه. بلاش تخلي دايما المخطئ هو اللي بيتحكم في سلوكياتك أو يخليك قاعد عندك حساسية، وخليك واثق. احنا في عام البصائر، وفي عام البصائر كله ضرب ضرب ما فيش شتيمة. فالنهاردة لايف مهم جدا أسميته من مدمن وهم إلى مدمن نجاح. واللي البصائر عنده شغالة كويس هياخد باله ان الفيديو اللي نزلته من 2-3 على معظم مواقع التواصل بتاعتي قلت من مدمن نجاح إلى مدمن وهم. كانت لخبطة من عندي أو خطأ، فاللي أدرك أو انتبه ليه فتعرف أن البصائر عنده شغالة ما شاء الله عليه كويس. وزي ما قلت في بداية اللايف اللي عملناه قبل كده في أول السنة عام البصائر، مهم تكون مدرك أن بعمد في بعض الناس بيتعمدوا التلاعب في مفاهيم معينة علشان يديلك مدلول. والجزء اللي هتكلم فيه النهاردة ان ليه بقى في ناس كتير مدمنين وهم، وانا انتوا عارفين بحب احلل وبحب ابدا امسك الروت او امسك الجذر اللي عمل المواضيع دي. وانتوا عارفين لما بلاقي حاجه في اي مكان بدلها بالفاس وبكسرها، واللي مش عاجبه هو حر، فاستعدوا للقنبله الذريه اللي جايه بعد شويه. لعبه الشيطان الازليه واتباع الشيطان بقى من اللي هدفهم يضيعوا الناس عن الصراط او عن الطريق الصح، هي ان انا بتلاعب في الاصول. فربنا انزل الاصل ده هو المنهج، ابدا احط حاجات تانية عشان اطلع الناس بعيد عن الاصل. فببساطة، ودي بقى هنتكلم فيها في حاجات كتير ولو تأملتها في حياتك هتنتبه ليها، الشيطان وعي بسيط أهبل ضعيف. خلاص، وعي بسيط أهبل ضعيف، ما عندوش كرياتيفيتي، ما عندوش إبداع. فهو إيه اللي ممكن يعمله ببساطة؟ إنه يشوف النصوص الدينية هي إيه ويعكسها، ويخليك تقتنع، ويقعد بقى يحبش لك المواضيع بحاجات دخيلة لجعلك تقتنع بالعكس. حلو؟ يعني مثلا لما تلاقي آية قرآنية بتقول إن ربنا بيقول لا يستوي الأعمى والبصير، مستحيل يستوي. ما ينفعش حد مش مدرك، مش شايف، ما عندوش رؤية، عنده عمى، وحد بقى مبصر والبصيرة عنده اشتغلت، فلا يستوي الأعمى والبصير. وتلاقي ربنا بيقول لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. يعني واحد النهاردة يعلم ازاي يعمل بيزنس وازاي يبقى ناجح وازاي يكسب فلوس، وحد تاني لا يعلم، لا يستوون. حد يعلم ازاي يتحكم في عاداته وازاي يطور نفسه وازاي يبدأ يتزكى يوم بعد يوم، وحد تاني لا يعلم، لا يستوون. حد ماشي بالحق، عنده علم بالحق، وحد ماشي بالظن، لا يستوون. يبقى ركز معايا كده: لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وتيجي آية تانية مهمة جدا، وعايزكم تبحثوا بقى في موضوع لا يستوي ده عشان في آيات كتير ملهمة في الموضوع ده. تلاقي آية بتقول إيه؟ لا يستوي القاعدون. لا يستوي بسم الله. لا، هي كانت ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر. يعني ما عندوش بقى ضرر منعه في الجسد او في الجسم تخليه مش قادر يتحرك، مثلا عنده مشكله في العضلات، عنده مشكله في القدمين، فهو مقعد يعني على كرسي متحرك يعني. فلا يستوي القاعدون من الذين امنوا غير اولي الضرر والمجاهدين باموالهم وانفسهم. ما ينفعش يستوي اللي قاعد باللي بيبذل جهد. خلي بالكم كلمة المجاهدين في القرآن يعني إنسان بيبذل جهد
وبأمواله أو بنفسه، يعني في صرف فلوس. وكلمة ماله مش لازم حتى فلوس، يعني مش لازم عملة، يعني ماله يعني ما لديك، مالك من مثلا ممتلكات، مالك من وقت، مالك من طاقة، مالك من جهد، مالك من حركة. فانت ده مالك، نفسك، انك تقطع نفسك عن الملذات، عن الشهوات، عن الحاجات اللي هي بتحبها. فانت كده انفقت مالك، بتجاهد بمالك ونفسك، خلاص. ما ينفعش اللي بيعمل جهد بماله ونفسه. وطبعا في سبيل الله زي ما قلنا قبل كده، أي سبيل من سبل الله، كل أسماء الله هي سبل. فسبيل العلم سبيل من سبيل الله، السلام سبيل من سبل الله. عشان كده في ناس أخدوا الحتة واقتصروها بس على موضوع الكلمة جهاد معناها حرب وقتال. لا بالعكس، اللي بيبذل جهد في سبيل التعلم والتطور والمعرفة والارتقاء العلمي ده بيجاهد في سبيل الله بماله ونفسه. ما بيصرف في معاهد وبيصرف في كليات ولا جامعات كبيرة وبياخد شهادات وبيقتطع من وقته، لا بيخرج مع أصحابه ولا بيعمل كذا، عنده بيجاهد بنفسه وماله في سبيل من سبل الله. فلما تلاقي آية بتقول كده، ودي من أخطر وأهم آيات كتاب ربنا، إن القاعد لا يستوي، وفي آخر الآية بقى وفضل الله المجاهدين أجرا عظيما، لازم الشيطان يلعب. فيجي بقى يحط قمع، والقمع بقى بالانجليزي يعني فانل، عشان الناس مش عارفه معنى كلمه قمع او قمع يعني، وفي ناس كانوا بيكتبوها بالهمزه، هي بالقاف، قمع يعني. فيقوم حد جاي مركب قمع علشان يضرب لك انك تبذل جهد وتبذل طاقه بنفسك وجسدك، ويخليك قاعد. فاعمل ايه اعمل ايه يلا ما نحط قمع، اللي هو ايه؟ كل ما دس زورا ونسب زورا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتلاقي النص مكتوب فيه من قال كذا فكأنما فعل كذا، بيعكس الآية. عايزك تأنتخ، عايزك تقعد تتكلم ويقنعك انك بقيت زي اللي عمل. المهم عايزك تقعد، عايزك تبقى زي البطة كده، خلاص. فكل النصوص اللي دست زورا فيها من قال كذا فكأنما عمل كذا، اعرف انها منسوبة زورا لرسول الله بالجملة بقى. شوف بقى اللي في دماغك وايه اللي انت اتبرمجت عليه من صورك، ده كله اكاذيب، كلها اقماع، اعادة الناس كده يعني نايم وبتغطي البطانية ويظن واهما ان هو هينجح في حياته. زي بالظبط ايه؟ يقول لك الدال على الخير كفاعله. شفت الكذب؟ اكاذيب بقى كتير، يلا دل. فانت كده عند ربنا قاعد بس دليت زي اللي قاعد بيبذل جهده وبيعمل. المهم اي نسف للايات وخلاص، ويلا حط لك قال رسول الله، فانت تخاف بقى عشان لما يجي حد زي حالاتي يقول لك ده كلام كذب فوقه، يقول لك ده بيهاجم السنه، ويطلعوا بقى اكاذيب ويطلعوا تكفير وكلام اللي انتوا عارفينه. فانتبهوا من الحته دي. اي حد بيحط لك قمع يوهمك ان اللي قاعد زي اللي بيبذل جهد، اللي قاعد زي اللي بيشتغل، ده كذب رسمي، ومن الأقماع اللي وضعت في زمن ما بعد وفاة الرسول 100 ولا 200 سنة، وتصدرت للناس وأصبحوا الناس بيصدقوها وبيكذبوا بكلام ربنا في الكتاب. فانتبه من الحتة دي، لأن اللي حاصل بقى تلاقي دلوقتي ناس كتير جدا يلا عمين يشيروا في الخير، وفاكر لما يعمل شير لحد والحد ده يقوم متحمس ويقوم يعمل، فانا نايم كده ومأنتخ في مكاني وعلى الواتساب بقى وجروب العيله وجروب معرفش مين، فانا يا سلام عمال اخد خير من عند ربنا. الله، كل اللي عمالين يعملوا لما انا بعت لهم دول انا زيهم، ويعيشوا في الوهم، وربنا يستر عليهم لما يذهبوا للحقيقه. المهم عشان كده هتلاقي في الاخر الجمله اللي جت في القرآن بقوه: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. لو ما كانش بيعمل، أنا هرجع بقى أشتغل، هرجع أعمل. أصل أنا كنت موهوم، أصل هم ضحكوا عليا وقالوا لي لو حد قال كأنه عمل، أصل للأسف هم اللي قالوا لي. فانتبهوا من الحتة دي. وبالتالي دي من أهم البدايات لازم أبدأ بيها، لأن في ناس كتير، وده الأساس اللي خلى مجتمعاتنا للأسف الإسلامية قاعدين بقى. فاللي متبرمج على الحتة دي لما يدخل بقى يحضر كورسات ويحضر معلومات بياخدها من باب الأنتخة. يسمع بقى ان انا في سعي نفس سعي جسد، وان سعي النفس 95 و99، يبقى انا هفضل قاعد بقى مأنتخ. ما 99 حلو، خلي بالك سعي النفس اللي 99% ده زي قلته، ولا يمكن أن يسمن ولا يغني من جوع لو ما عملتش السعي اللي هو 1%. بس عايز أقولك معلومة:
لو أنا حاطط هدف والهدف ده $100، أي عملة، خلينا بس دولار بحيث تكون موحدة مثلا، خلاص حط العملة اللي أنت عايزها. الهدف ده 100، خلاص كده. فأنا عملت سعي النفس أكيد عشان أحصل على 100 دي، فسعي الجسد 1% هيبقى هعمل بعض الأعمال المعينة بقى وبعض الشغل اللي بيدخل لي 100. ممكن إن أنا أروح أطلبها من أبويا، ما أنا عملت عمل أهو، بس رحت وكلمت بابا وطلبت منه فقال لي تعالى واداها لي فأنا خدتها، ففي أعمال هي حصل عشان أخد 100. طيب حد تاني في مكان تاني البيئة المحيطة حواليه إنها لأ أبويا حتى معهوش فلوس، فأنا محتاج أعمل بيزنس وشغل عشان أكسب 100 دي، فهيبقى 1% بتاعته فيها أكشن مختلف شوية عشان الظرف اللي هو واقع فيه، اللي أصلا هو واقع فيه عشان في تفاصيل كتير كانت بتتعمل ومحتاجة تطلع كل الإمكانيات اللي عندك، لأن أنت طالما أنت في ظرف دلوقتي لابد أن تكون متأكد أنك محتاج تبذل من الإنفاق علشان يعمل لك نقلة كبيرة. فإذا كان الظرف بالسالب اعرف ان محتاج الاتنين يبقى اعلى، النفس والجسد. بس 95% بتاع الاولين اللي راحوا لبابا ممكن يبقى قاعد التمرين كده 5 دقايق تأمل، واستنى لما يكون ابويا رايق عشان ادخل له، ولو بيحب اكلة معينة اقوم اعملها له، فانا عندي نفس وجسد بس على قد 100، وده 95 وده 1، او ده 5 او ده 99 وده 1. لكن قول لي بالله عليك واحد عاوز يدخل 100 مليون دولار، مليون دولار، هتبقى 1% عنده عاملة ازاي؟ اللي هي بالنسبة لك 1%، بس هيبقى عامل ازاي؟ ايه طبيعة الجهد البدني بقى اللي فيه فعل اللي هيعمله الشخص اللي فعلا عاوز يكون عنده رزق مليون دولار؟ وهيقعد يعمل ايه عشان يدخل 100 ثم 200 ثم 1000 ثم 2000 ثم 10000؟ هيمشي بروسيس عامل ازاي من الجهد ومن العمل عشان يوصل لمليون؟ ولا انت بقى فاكر ان انا هنام واتغطى بالبطانية هطلع الاول على الجمهورية، فتبقى انت موهوم وعايش في وهم الاسف، وهم النجاح، ادمان الوهم. ويمكن الفترة اللي فاتت الواحد بقى مدرك ان في ناس كتير بياخدوا معلومات وبيبقى عمال ياخد معلومات من كل فيلم أغنية فبيتشتت. ويمكن ده اللي خلاني من البداية أعمل منهج للأكاديمية. معرفش هل في حد عامل منهج بالمنظر ده زي ما أنا عامله ولا لأ، بس أنا عامل منهج إنك قبل ما تطلع، ما انتوش ملاحظين إن أنا ما اتكلمتش لسه على المال وعلى الفلوس؟ ما عملتش حاجة مكثفة إزاي تكسب فلوس؟ لأنك مش هتعرف تدخل في عالم الثراء والوفرة المالية بقوة إلا لما تكون ظبطت الأساس العقلي بتاعك والأفكار، ده رقم 1. وتبدأ تمسك منهج بجد وتبدأ تبقى عندك الأساس بتاعه إن في حاجة اسمها سعي نفس وسعي جسد، وتبدأ تشوف إيه المعرقلات وإيه الحاجات اللي جوه في الدماغ وإيه الحاجات اللي محفورة من بدري عشان تظبطها. وبعدين تنتقل للي بعديه، تنتقل للي بعديه، تنتقل للي بعديه. اللي بيستعجل ده بتلاقيه داخل وهو مش واخد باله، ما تأسسش صح. زي مثلا في المستوى الثالث لما بتكلم على موضوع الألوان والكمالية، ده قانون اسمه قانون الألوان. يعني ايه قانون الألوان؟ ربنا خلق ألوان كتير في الكون. شوفوا بقى ألوان الطيف، شوفوا دلوقتي بنتكلم في 24 مليون لون معايا، واللي فاهم موضوع الشاشات عارف كانت قبل كام. يعني لما بيتكلموا بقى على 16 بت 24 بت والكلام ده بيتكلم على عدد الألوان اللي موجودة اللي الشاشة بتطلعها. فاللي مش مدرك الحتة دي وما عداش على ده، وانا بتكلم فيه بالتفصيل في كورس اختراق المجال الطاقي، ولسه عايش بابيض واسود، اللي هو يا ابيض يا اسود، يا صح يا غلط، يا مسلم يا كافر، اللي هو يعني العقل المحدود بحاجتين، يا ابيض يا اسود، يا حلو يا وحش، بس من غير الوان. المشكله ان العقليه دي بقى لما بتدخل كده بيبدا يسمع المعلومات بالطريقه بتاعته بالعقل بتاعه. وانا اكدت كذا مره ومهم الان في عام البصائر تكون مبصر للقاعده الخطيره جدا دي، إن حتى كلام ربنا القرآن في الكتاب أو الكتب السماوية كلها أيا كانت، أنت حالتك وعقلك مسؤول عن إدراكك وعن النتيجة اللي هتحصل لك. يعني لو أنت كنت ماشي غلط، أنت ظالم، أنت
في اوامر ربنا امرك بيها فانت بتفسق عن هذا الامر. يعني ربنا امر بشيء وانت عمال تعمل عكسه. ربنا امر مثلا قولوا للناس حسنا فانت عمال تتكلم بالسوء على الاشخاص. ربنا امر مثلا خذ العفو وامر بالقسط، انت خلاص مش تاخد بالعفو، انت لا انا لا انسى ولا يمكن اسامح، فانت ماشي بالعكس، فانت الان بتفسق في امر وانت بتعمل عكسه. ايه اللي بيحصل بقى لما انت تكون كده؟ الادراك بتاعك بيختل، وممكن كلام القرآن يوديك في داهية. عشان كده ربنا حتى قالها يهدي به كثيرا ويضل به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين، اللي بيفسق عن اوامر ربنا. عشان كده لو ركزتوا تلاقيني كنت قعدت فتره طويله كده مركز، انتبه للحسنات والسيئات، انتبه للغيبه والنميمه، الحاجات الاشياء السلبيه دي هي المتحكمه في الادراك، يوم العقل يشت. حلو. يوم اللي يحصل انت بقى لو عقلك اتلخبط او عقلك شت، حتى لو اخدت كورس اذا كان كتاب الاله هيضرك، فما بالك بقى لو خدت منهج ولا خدت دوره؟ هتلاقي نفسك خدت الدوره ولا خدت المعلومه وواخدها بالمفهوم اللي فيه وهم، وقاعد عايش كده مش واخد بالك، والعمر عمال يعدي والسنين بتعدي وانت موهوم انك تحسن صنعا. الموهوم هو اللي ربنا قال عنه في القرآن يحسب. انا اصلا كنت بحسب، اللي احنا بالعاميه اصلا كنت فاكر كده، اصلا كنت بحسبها كده، ده موهوم. حلو. فالمشكله اللي حصلت بقى ان بقى في موهومين كتير، وعمال يدخل معلومات كتير، وعمال يعمل حشو في الجديد ويجري هنا وهنا وهنا، ولكن تيجي على أرض الواقع بجد مفيش حاجة. ليه؟ أصله موهوم. أصلا أنا دلوقتي أنا زي الفل وتعلمت أعمل مثلا تأمل وتعلمت أعمل كذا، بس أنا رايق خلاص شكرا. نعم. خلي بالكم، اكتب القاعدة دي وخليها حلقة في ودنك دايما، لأنها من أخطر قواعد الحياة. ما لا تستطيع أن تقيسه لن تستطيع الوصول إليه في الغالب. لكل قاعدة شواذ، انسى الشواذ بقى، أنا بتكلم على القاعدة الرئيسية العريضة. ما لا تستطيع أن تقيسه لن تستطيع الوصول إليه في الغالب. يعني إيه الكلام ده؟ يعني الحضارة المادية اللي جاية لنا من الغرب قدروا يقيسوا معظم الحاجات المادية إن لم يكن كلها. يعني زمان مثلا لما كان حد يشيل حاجة كانت تبقى تقيلة عليه، فأنا شايل حاجة تقيلة وانت شايل حاجة تقيلة، وعايزين احنا الاتنين نعرف فين التقل، مين اللي شايل اتقل من التاني. ما كانش في مقياس، فقعدوا كده لغاية ما عملوا مقياس. ما احنا لازم نعمل مقياس نقيس بيه، فجبنا حاجة معينة، الحاجة دي وزنها ده هنسميه كيلو، والكيلو ده يبقى رقم 1 عشان نعرف نقيس. فاخترعوا الكيلو. دولة تانية اخترعت الباوند، او كل بقى دولة حسب ميزانها. عشان كده بقت في العالم بقى في 2 قعدوا بقى، كان ناس عاملة، كان زمان بقى سرة، وكان زمان بيقيسوا بالسرة من الدنانير، وبيقيسوا بالإيرات وبالكذا وبالكذا وبالكذا، لغاية لما بدأ العالم يوحد الاختلافات اللي في كل حتة دي، وبقت في الغالب متحدة على حاجتين، ال بي والكيلو جرام. في معظم دول العالم بقى منقسمين في الاتنين دول. خلاص اتفقوا على كده وحطوا مقياس عشان اعرف اقيس، لان لو ما عرفتش اقيس الدنيا هتبوظ. بعد كده في الميه حطوا مقياس تاني، اللتر والمعرفش ايه. خلاص. بعد كده الكذا حتى الجسم، عايز اعرف جسمي كويس ولا لا، عملوا ميزان للجسم عشان اقيس، فعملوا مقياس. السؤال بقى، هي المقاييس دي اصلا صح ولا غلط؟ ما حدش يقدر يقول صح ولا غلط. المهم ان انا بقى عندي مقياس بقيس بيه. انا لازم يبقى في عندي حاجه. يعني مين قال ان الكيلو هو ال 100 جرام مثلا؟ مين قال كده؟ خلاص. هو حد اتفق عليها في الاول، ثم عمل لها مقياس، فالناس كلها اتفقت عليها، ثم بعد كده بقيت عارف بقى ان دي يعني 100 او يعني كيلو، طب دول يعني 2 كيلو، ده يعني كيلو ونص، فبقى في مقاييس. انت بقى بتعمل كده في مجالك؟ ويمكن الموضوع ده كان شاغلني جدا بقاله فتره وعمال امخمخ فيه، لغايه ما ابتكرت تبقى لاول مره تتقدم في مجالنا النفسي يعني مقياس تقدر تقيس بيه النجاح بتاعك. انا مقدمه يمكن لاول مره في مدمن النجاح القادم في دبي ان شاء الله، لانك لو ما عرفتش تقيس دي مشكله كبيره. وهديك طرق، هقول لك تعمل ايه ان شاء الله النهارده. لكن هل كل طرق القياس زي بعض؟ ركز معايا بقى، انا بحب دايما افيد حتى لو مش هيحضر الكورسات الكبيره اللي بيكون فيها معلومات خلاصه بقى تعب وجهد كبير، هدي لك حاجات تمشي بيها وتطور في حياتك ان شاء الله. لكن سؤالي هنا،
هل كل المقاييس زي بعض؟ لو انا النهارده عايز اقرا كتاب، يلا، ايه المقياس بتاعي؟ هيبقى عدد الصفحات، وبالتالي اقدر اعرف كل شويه انا بتقدم ولا لا. لو انا مش واخد بالي، وتخيل كده لو الكتاب مش مترقم بصفحات، وتخيل كده لو الكتاب ده هو حاجه كده ملهاش ابعاد عشان اقدر اشوفها واقيسها، هتبقى مش عارف انت فين. بس انت كل يوم مستمتع باللي انت عمال تقراه، بس بتقرا بقى عشان تخلصه، ولا لسه لك قد ايه، ولا هو لسه فيه ايه، ولا انت قطعت منه شوط قد ايه، طب ربعه نصه انت ما تعرفش. هتبقى انت متلخبط اصلا، متشتت. لكن في صفحات وفي ارقام، وانت بقيت عارف ان الكتاب كام صفحه، فانت قطعت منه قد كده، فانت عارف قد كده. فلو انا عايزه يخلص بسرعه، ركز بقى معايا، انا عاوز الهدف يتحقق بسرعه. خد المفاجاه دي واكتبها مع القاعده اللي فاتت: لن تستطيع تسريع حصولك على اي هدف ما لم تكن قادرا على القياس. هعيد الجمله تاني: واحد مش عارف يقيس، يبقى هيسرع الهدف ازاي؟ لكن واحد، يلا مثال الكتاب، واحد عارف يقيس، انا بقرا دلوقتي في اليوم 50 صفحة، فانا عايز والكتاب 300 صفحة، فانا عايز اخلص الكتاب كده باللي انا ماشي بيه هيبقى 6 ايام، لا انا عايزه في 3 ايام. عايز اسرع من الهدف، عايز الكتاب يخلص في 3 ايام، فانا حددت ال3 ايام اوتوماتيك، لانك عارف تقيس. انت نفسك وانت بتسمعني عرفت من غير كورسات. يلا يا سيدي، عرفت ازاي تجعل هذا الهدف يحصل سريعا علشان تخليه واقع. هنا بقى بعد ما عملت القياس، يلا بقى تعالى نطبق التدريبات اللي انت عاملها. هبدأ بقى اعمل تمارين التخيل، هبدأ اشوف القناعات بتاعتي، هبدأ اشتغل على اللي انا خدته في مجال الوعي اللي هو 95%، 99% اللي اتعمق اكتر. وبعدين اقعد اقرا بقى، امسك كده واقراه، مش هقعد اتخيل بقى انا قريته خلص في 3 ايام. سلام، الله عليا، انا قارئ نهم، انا اعشق قراءة المعلومات، انا اقرأ كل يوم معرفش 100 صفحة. يا سلام، اقعد يا سيدي برمج نفسك للصبح وعيش بقى كده في اللالا لاند. خد بقى اعمل تدريبات وقناعات وبرمجات، وعود لك في المديتيشن نص ساعة. ولكن ما مسكتش الكتاب تعمل كده، السعي بقى المادي، هيتقري الكتاب؟ رد عليا يا متعلمين يا بتوع المدارس، النهارده كله ضرب ضرب، ما فيش شتيمة. ها، هيتقري كده الكتاب؟ ما فين السعي المادي بتاعك بقى؟ خلي بالك، كل ما اتقنت السعي النفسي كل ما يسرت الجزء المادي. يعني اللي اشتغل في العمليات العقلية والتدريبات العقلية اللي عملها والقناعات والى اخره، هتلاقيه لما بيقرأ بقى مركز، بقى هادي، بقى بيستوعب بسرعة وقاعد بيقرأ. اللي ما عملش ده هتلاقيه بيقرأ وجاله حاجة شتتته، وبدأ يقوم يعمل حاجات ويرجع تاني، وهو عايز يخلص 100 بس ما عمال يتشتت، وبعد مش عارف يقعد على بعضه، تلاقي اليوم عمال يعدي ومش ملاحق، فيبدأ يجري بسرعة عشان عايز يخلصهم، يقوم متوتر مش عارف يفهم وبيقول ايه، ويجي في الآخر خلص 100 بس مش مستوعب. يبقى هو عمل الجهد، خلي بالك بقى، بيبذل جهد أكتر وبيبذل طاقة أعلى ونتائج أقل، لأن الجانب النفسي ما اتظبطش. ولكن لازم الاتنين يكونوا بالتوازي. وصلت كده؟ ده كان مثال الكتاب. طب يلا بقى، واحد النهارده عايز يتعلم العوم، يلا، هتبقى قابلة للقياس. انا عايز النهارده اعرف، فعشان اعرف اقيس هحدد الهدف بدقة، اللي هو ايه؟ انا عايز دلوقتي اقدر اعوم ال100 متر في مسافة قد كده. شفت؟ حطيت مسافة، حطيت شيء قابل للقياس اللي هو ال100 متر كمية، وحطيت زمن عشان اقدر اقيس. ساعتها بقى اللي هقوم اعمله هقدر اقيسه، انا فين من الهدف. وطالما انا حطيت الموضوع قابل للقياس واضح في ذهني، هعرف هشتغل على ايه في النفس، وهعرف هشتغل على ايه في الجسد. يعني تخيلوا مثلا واحد النهاردة عاوز يدخل يعمل عضلات، انا عاوز يبقى جسمي بادي بيلدر، حلو كده، يبان كده اما اعمل كده تلاقي عضلات وعضلات، فانا اصلا عندي حاجة قابلة للقياس. قول لي بالله عليك بقى، هيقعد يعمل تمارين سعي النفس من غير ما ينزل يشيل اثقال؟
هتلاقي فجأة أضرب بوم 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 كده، يبقى موهوم، ده مدمن وهم. لكن عمل اللي عليه في الجانب النفسي فيسر له سرعة يعني البناء العقلي والبرامج العقلية اللي بتبدأ تحلل. عارفين الجسم انت ممكن تبذل جهد، الجهد ده يخليه يحرق دهون، او الجهد ده يخلي العضلات منهكة. لكن اللي حاطط بوعيه ان انا عاوز حجم العضلة كده، فانت اوريدي كأنك بتوجه طاقة التدريب اللي انت بتعمله. انسى نوع التمرين، ولكن الجانب العقلي مهم جدا جدا جدا، بحيث يبقى العقل متسجل فيه ان مقدار هذا الجهد البدني هيخلي الشكل ده كذا. فكل ما كنت شايفه اكتر وحفره في قناعاتي اكتر، وبعمل بعمل عليه تدريبات عملية عقلية اكتر، كل ما بأقل، لو جبنا 2 ده هيبقى أقل قدر من الساعات والتمارين بيوصل للنتيجة دي من التاني بقى اللي لازم يطلع عينه ويخليهم مش عارف كام ساعة ويشيل أكتر ويتهد حلو أكتر. لكن لازم الاتنين يعملوا سعي بدني حلو. النقطة المهمة هي إيه؟ إن حتى التعاليم الدينية جات لنا كده، ما كانش فيه يعني لو ركزتوا بعمق هدي قصتين واعتبرهم كده بوكس ضربة كده في الوش كده، في الحتة اللي بتوجعك معايا، بوكس كده بوم كده. ان اله الكون القادر على كل شيء، اللي هو عامل لنا ايات اللي بيسموها معجزات معايا، والاسم دي كذبة يعني. لو جبت حد من الصحابة دلوقتي قلت له يعني ايه معجزة مش هيعرف اصلا. المهم، فهي اسمها ايات، آية ربنا مديها لنا. إله الكون لا يمكن يعمل آية لحد إلا لما يعمل حاجة. عندك آيتين واضحتين زي الشمس. أول آية سيدنا موسى ما كان ممكن يخلي البحر يتفتح لوحده، لازم يبذل جهد. اضرب بعصاك، الله يعني لازم يعمل حاجة. طب بص بقى، فتح البحر والضرب بالعصا، هقول لك هنا قاعدة بقى. كل ما كان الإيمان عندك عالي والشغل النفسي أعلى، عشان كده بقول بقى الناس العادية بيقول لهم 95 5% جهد بدني. اللي بدأ يتعمق وبدأ يفهم طاقة ويفهم تأمل هيعرف انها 99 واحد. هتدرك ساعتها ده بعصاية وعمل جهد بس 1 في المليون وحقق نتيجة مذهلة، لأن الطاقة العليا والإيمان عالي، بس لازم يعمل جهد بدني. وعمره ما كان هيعمل ده إلا لما يمر بمراحل يتست فيها الاتنين عشان يوصل لمرحلة. يعني انت في الأول ممكن تاخد 20-80 وتثبت لربنا انك جاد، هتبقى 15-85 10-90 5-95 3-97 لصوت الحساب بقى، لغاية ما تبقى 1-99. فانت عشان تجيب 1-99 مش من أول مرة أنا عايز أجيب 1-99 كده وقاعد بمزاجي، لأ، لازم اثبت جدية بجد اني فعلا بقوم وبتحرك، اني ببذل، بعمل انفاق بجد، بأنفق من جهدي، بأنفق من طاقتي، بأنفق من جسدي، بأنفق من نفسي، بأنفق عشان ابعد نفسي عن الشهوات، اللي هو بالمصطلح القرآني فاقتلوا انفسكم. انا قاتلها يعني منعها عن كل الحاجات اللي هي بتحبها عشان ابدأ ساعتها انطلق في حياتي. ده معنى القتل الحقيقي في القرآن، اللي هو المنع او الايقاف يعني. فالمهم ان انا زي ما سيدنا موسى قال، حتى سيدنا موسى قال لقومه كده لأنه أدرك وعرف: فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. إن أنا فعلا عاوز تعرف تقوم بجد، حتى بنسميه بالعامية ده قاتل نفسه مذاكرة. ده بجد عايز يشتغل. بس في حد بقى بيقتل نفسه مذاكرة وعنده قناعات سيئة، بتبقى النتيجة سيئة وبيطلع عينه في الجسد المادي. مش ده اللي احنا عايزينه. احنا عايزين بقى البالانس، التوازن. وفي حد قاعد في الله لاند يتخيل انه هينجح ويبقى زي الفل بس ما بيذاكرش، ده برضه في كلام الفاضي. خير الامور الوسط. وعمرك ما هتوصل لمرحلة انك تعمل اقل جهد من الجسد وتحقق اكبر جهد من النتائج الا لما تكون مريت الاول بكده. يلا هديكم مثال لسه جاي لي حالا اهو. زمان كنت عشان اعمل تأثير في 1000 واحد
كنت ببذل جهد ومعاناة، ولازم حد يعرفني، ونصرف فلوس ونحجز قاعة ونجيب مكان، والواحد يقعد يتدرب ويطلع انفاق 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 جسدي كبير عشان 100 واحد ولا 200 واحد. ثم بعد كده بدأت تكبر تكبر تكبر. فانت لانك انا بتكلم عن نفسي اهو، عملت ده عملت ده عملت ده، دلوقتي بقى في استوديو واضاءات وكاميرا على اعلى مستوى ومونتاج وبأقل قدر من الجهد بفيد آلاف وملايين من الناس. بس عمري ما كنت من أول يوم في حياتي هوصل لدي. ليه؟ في جهد اتبذل بجد. في واحد قاعد يتخيل نفسه مشهور، قاعد يتخيل نفسه بيأثر في الناس، مش شهرة عشان الشهرة اللي هي شهوة الشهرة، لا، كل ما الواحد اتشهر كل ما حقق نفع أكبر، وبالتالي اكتر ناس بتفيد وبيستفيد منه. بسم الله ما شاء الله، يا رب انا ناوي وشايف نفسي يوم القيامه هيبقى في ملايين من البشر بيقولوا يا رب الشخص ده عمل نقلات نوعيه في حياتنا وعامل تدريبات عليها بالخيال، وشايف نفسي يوم القيامه ومتخيل هبقى واقف قدام ربنا حاسس بالفخر، وكل الناس اللي بتتكلم باللي حصل لهم في حياتهم فانا ده شفته في الخيال، لكن هفضل قاعد نايم كده بقى؟ لا طبعا. عشان كده لما الواحد ادرك ده بقى بيبذل جهد وبيعمل. عارفين الآية اللي بتقول لا يستوي المجاهدون والقاعدون؟ أقول لكم سر بقى من أسرار حياتي، يلا. الآية دي من يوم ما اتخبطت كده كانت بوكس في الجبل اللي كان من الموروث السلبي اللي في حياتنا موجود، الأكاذيب اللي دوست الزور عن رسول الله دي اللي دمرت مش أمم أجيال على مدى الألف سنة اللي فاتت معايا، ولا الألف وشوية سنة من ساعة ما دس الحاجات دي والأسف نسبت لرسول الله والناس خافت منها. فبقيت حاطط في ذهني موضوع لا يمكن اللي قاعد يبقى زي اللي بيجتهد، مستحيل. حلو، على حسب اختلاف الحاجات يعني. فعشان كده ده سر بقول لكم، يمكن اول مره في حياتي اقوله، انا ما بحبش في اي لقاء مع الناس جماهيري مثلا او محاضره ابقى قاعد، لازم افرك اتحرك رايح جاي. حتى كورسات الاكاديميه ده سر يمكن اول مره اعلن عنه. تقريبا كورسين بس اللي سجلتهم وانا قاعد، والباقي كله متسجل وانا واقف. الكورسات اللي مش عجباني واللي عايز اعيدها اللي كنت قاعد فيها، يلا طاقتها مش عجباني، عايز اتحرك. في جهد بيبذل، ما انا بسجلها بس في جهد بيبذل. حلو. فتلاقي حتى في اللايفات، شوف المحاضرات بتاعتي كلها ما بعرفش، حتى لو بنعمل، انا ساعات بعمل مشاكل في اماكن حكوميه بعد التدريبات اللي بعملها بقى في الحكومه او في الشركات، هم عاملين سيت اب وعاملين سيستم كده والكل بيكون قاعد فيه. يا جماعه انا هقف، ما ينفعش اقعد. طب بس الكاميرات اللي بقول لكم ايه، واقعد اظبط مع المخرج ويعيدوا الاضاءات تاني عشان انا همشي، مش هينفع اقعد. حلو. فاول ما اقف الطاقه بتتغير، في اكشن، في جهد. لا يمكن يبقى وانا قاعد كده وقاعد كده ماسك البتاع، الا في النادر زي دلوقتي مثلا. انا دلوقتي قاعد مش هطلع لايف وانا قاعد ماسك المايك وعمال اتكلم عشان الدنيا ثابته معايا. فيبقى اقل حاجه هي القعود، والاكشن اللي فيه حركه هو اللي بيبان. هو ربنا قال كده مش هيستوي، خلاص شكرا انت عرفت القاعده، يبقى ازاي تفضل قاعد بقى؟ لازم تتحرك. يبقى دي اول مثال ربنا اداهولنا. المثال الثاني، المثال اللي هو قصة السيدة مريم. ركزوا كده، تخيلوا يا ستات والرجالة كمان، مش هتعرفوا تتخيلوها بس برضو تخيل معي. واحدة ست لسه في حالة الولادة بقى، وولدت ومنهكة وجسمها يعني خلاص بعد الولادة لسه بيكون محتاجة تعافى شوية. فيقوم ربنا منزل لها أكل كده وخلاص، زي الأكاذيب اللي محطوطة في الموروث، يقول لك ده ما اعرفش مين كان بيجي لها خير لازم يلعبوا حاجة عشان يدعوكوا، زي قصة المحراب يعني، وانا شارحها بتفصيل في كورس الطاقة. يقول لك ده كان كده قاعدة يجي لها الفاكهة ويجي لها كذا عشان تفضل قاعد. وده كذب للأسف، كله من الأكاذيب اللي دست إسرائيليات يعني، حتى دخلت الديانة المسيحية والإسلامية كمان. المهم، فعشان تاكل وهزي إليك بجذع النخلة، هتعملي جهد، اللي هو حتى الجهد مش منطقي. هو في بني أدمة ده لو راجل بيلعب رياضة وعنده عضلات بسم الله ما شاء الله عليه ونايم تحت ولا واقف حتى تحت النخلة وهزها، مش هتنزل تمر ولا هتنزل رطب ولا بلح، ولكن لازم تعمل جهد. وهنا برضه هو بيبين قد ايه الإيمان العالي والطاقة الرائعة. فالجهد هتلاقي دايما في الآيات اللي ربنا بيديها لنا الجهد لا يتناسب مع النتيجة، لأنه هو أصلا كل ما الإيمان علي والطاقة عليت والوعي علي كل ما الجهد قل.
بس لازم تعمل جهد. انا بقى عشان اوصل للمرحله دي هيبقى الاول الجهد عندي اعلى عشان اقدر اجيب دي. وصلت؟ وبالتالي تفهمها كده، لان عارفين مدمن الوهم لا يؤمن بالتدرج. هو بيسمع قصة كده ان واحدة راحت المستشفى مثلا ولدت، الله كانت متتخيل وسمع انها عمالة تقول انا كنت عمالة اتخيل ان البيبي بتاعي شكله كذا وهيبقى كذا ويطلع ملامحه كذا، وتلاقيها ولدت بيبي شبه اللي كانت بتتخيله. يوم ايه ساعتها بقى الباشا مش مدرك ان في حاجة اسمها جواز، في حاجة اسمها اختار الراجل اللي هتجوزه اصلا، ومش مدرك ان في علاقة جنسية بتتم. هو انا شافها تخيلت فجابت بيبي يبقى انا خلاص بقى لا اتجوز ولا اتجوزت ولا شافت الحمل والشهور بتاعته ولا التقليب بالبطن ولا عايز انام كويس ازاي عشان الواد عمال يطلع عين اللي خلفوني في بطني ولا كل كده، ما شافش الكلام ده. بس هو شاف التخيل وشاف النتيجة فيلا. فالبروسيس والخطوات اللي هي الحقيقية بقى غايبة عنه، فيفكر بقى ان انا كده شكرا هغمض عيني كده واتخيل بقى ان انا بسم الله ما شاء الله يبقى شكرا كده. لا، وده الوهم اللي حاصل لناس كتير جدا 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 جدا، وبيتصدر الان للناس للاسف بطريقه سيئه وسلبيه وهم فاكرين انهم يحسنون صنعا. حلو. فالقاعده اللي عايز اقولها هنا، ودي قاعده مهمه قوي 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 قوي، تختلف او يختلف شكل القياس باختلاف نوعيه الهدف. هعيد الجمله تاني، يختلف شكل القياس باختلاف نوعية الهدف. قول لي بقى هنا وركز معايا عشان هنعمل مداخلة رائعة دلوقتي مع أحد الناس الرائعين الناجحين اللي عامل حاجة قصة هتبقى ملهمة بالنسبة لكم إن شاء الله. قول لي بقى هنا يختلف شكل القياس باختلاف نوع الهدف. طيب القياس ده بقى هبقى بقيسه في نتيجة ولا في اللا لاند؟ ما أنا عايز أقيس أهو. هتقيس إيه؟ يبقى إذن القاعدة التانية في الحتة دي إن أنا عشان أعرف أقيس لازم يكون في نتائج حصلت. فنستنتج بقى الاستنتاج اللي مش بوكس، اللي شلوت. فلو ما كانتش أول ورقة من الكتاب ظهرت كنتيجة وشفتها وعرفت أقيسها، ما تبقاش موهوم بقى أنك هتخلص الكتاب. هعيد الجملة تاني، فلو ما كانتش أول ورقة من الكتاب تجلت في الواقع وشفتها كنتيجة عشان أقيسها، ما تبقاش موهوم ان انت هتخلص الكتاب. لو ما كنتش دخلت $100 وعرفت تعملهم، ما تبقاش موهوم ان هتدخل مليون. لو ما كنتش عملت كذا، ما تبقاش موهوم، ما ظهرش حاجة، ما تبقاش موهوم انك هتعمل نتائج كبيرة. ده اسمه وهم بقى، ان انا قاعد في اللا لاند مش مدرك البروسيس العقلي اللي بيتم. خلونا دلوقتي هندخل احد شلوت. حد كاتب يعني ايه شلوت؟ شلوت ليها ركله بالقدم، شلوت بنسميه بالمصري شلوت. حلو، يعني بعمل له كيك كده، كيكنج برجلي، بخبطه بالقدم كده في حته كده بتوجع طق كده. كنت هقول في ماشي خلاص حته كده بنحب نخبط فيها بالشلوت. المهم ف يا صايع فهمني انت. هناخد دلوقتي مداخله مع احد المميزين الرائعين. اشوقكم ولا هي تقول قصتها الاول؟ يلا خلينا الاول تقول قصتها وانا بعد كده هحبش انا التحبيشه بتاعتي. بسم الله. يا مبدع، اولا الف الف مبروك على الحفله الرائعه اللي عملتيها. انا مشوق الناس دلوقتي عشان يسمعوا القصه الجميله، وانا بقى هحبش وانت بتحكي قصتك كده علشان يدركوا حجم فعلا حد بجد عنده حاجة عاوز يقدمها، عمل اللي عليه من ناحية النفس وعمل اللي عليه من ناحية الجسد، وكانت النتيجة أنا لما سمعتها منك من 3 أيام كنت مبهور ما شاء الله عليك. اتفضلي يا سوسن. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، شكرا شكرا، وشكرا للمداخلة الحلوة هذه. بالنسبة لي يعني إنجاز ثاني كمان.
آم، أنا أعرفكم بنفسي، أنا سوسن البهيتي، فنانة أوبرا سعودية. بدأت التدرب على الأوبرا من عام 2008. كان من قبل ما أعرف دكتور أحمد عمارة طبعا، وفضلت مستمرة في التدريب ومستمرة في إني أطور من نفسي خلال أول سنتين انا بس عايز تقريبا، ومن بعد اقاطعك، ما انا كده. قلت بقى انا لازم احبش. هو بس مش أيوه. مجرد يا جماعة فنانة اوبرا سعودية، هي اول فنانة في تاريخ صح. السعودية تشتغل تبقى اوبرالية. صحيح. صحيح. وأنا لما بدأت في هذا المجال ما كنت أعرف أنا أول واحدة، يعني بدأت وانطلقت وحسيت إنه هذا يعني مجال شغف كبير. وفتح لي أبواب كثيرة نفسية، يعني خلينا نقول. وبدأت أتطور فيها، لكن هذا كان أيام الجامعة، كنت خارج المملكة. لما رجعت المملكة توقف التدريب وتوقف السعي، فحصل فترة ركود، وفضلت في فترة غير سعيدة مدة 7 سنوات تقريبا. لكن بعد ما بدأت أطور من نفسي، بدأت أنمي من نفسي، وتعرفت على حضرتك وعلى كل الشغل اللي بتقدمه ما شاء الله تبارك الله. بدأت أعمل التأمل وحطيت الأهداف وحطيت الرؤية. وفي عام 2019 كان أول خطوة لي اني اعلنت عن نفسي في الاعلام، يعني رسميا انه انا فنانه اوبرا سعوديه، والاعلام هم اللي اعطوني هذا اللقب انه انا اول فنانه اوبرا سعوديه بعد ما عملوا البحث طبعا. وقتها كان يمكن اول مره الفنان العالمي، فنان الاوبرا العالمي اندريا بوتشيلي يجي يعمل حفله في السعوديه. وفي ذاك الوقت انا كنت لسه يعني توي بادئه ارجع تاني للتدريب، فكان مستواي في الأداء ما كان لسه يعني فظيع، لكن يعني يعتبر كويس. فلما سمعت كده، طبعا أندريا بوتشيلي للمعلومة هو أحد أهم أسباب أنا ليش دخلت هذا المجال، فبالنسبة لي مصدر إلهام كبير. غير إنه صوته وأداؤه الرائع، وهذا قصته أيضا ملهمة بالنسبة لي، فمكانته عندي كبيرة. فلما جاء حاولت بالطول وبالعرض إني أقابله أو حتى أطلع أغني معاه. ما زبط. كنت طول الوقت يعني أكلم الناس، العلاقات هذا مع المنظمين، هذا ما في رد، ما حينفع، معليش احنا آسفين. واللي هو يعني حسيت بتعب نفسي وقتها. لكن جاني موضوع الاستحقاق، فكرت فيه انه هل انا فعلا استحق اطلع اغني مع اندريا بوتشيلي؟ فيعني لحظة مصارحة بيني وبين نفسي إنه لا، ما أستحق، فليش أطلع؟ هذا يعني ما هو منصف له هو حتى، ولا لي أنا ولا أي أحد تاني ناجح قاعد يشتغل على نفسه. ومن وقتها بدأت يعني دعست بنزين زي ما يقولوا في إني أطور من نفسي، مع إنه أنا عايشة في السعودية وما عندنا مدارس موسيقى. ويعني من أصعب ما يكون إنه أطور نفسي في مجال الأوبرا، لكن أخذت بأضعف الإيمان، خلينا نقول كنت بتدرب أونلاين مع مدرسين أونلاين، لكن السعي موجود. وفضلت سنة ورا سنة ورا سنة وأنا التأمل ما زال مستمر. وسبحان الله في ال5 سنين الماضية حياتي تحولت 180 درجة. الأشياء اللي جتني في حياتي، الشغل اللي جاني وفر لي علاقات معينة، وفر لي اكسبوجر معين، يسر لي امور ثانيه، لدرجه انه انا الان انا بكلمكم وانا في ايطاليا. جاني ابتعاث من المملكه العربيه السعوديه، من وزاره الثقافه، اني اجي اتدرب اوبرا هنا. فاستمراري في التامل مع السعي وفر لي انه لازم تبني خبرتك وتطوري من نفسك عشان توصلي للمستوى اللي يخليك تحققي الهدف هذا. وانا طول ما يجيني شيء انا ماشيه وانا مستمتعه في المشوار، وماني حاطه الهدف في بالي، ماني قاعده استناه يجي. موضوع التامل انه ابغى اغني مع اندريا بوتشيلي، ماني قاعده استناه، مسلمه خلاص، انا مؤمنه انه هذا حيصير. كيف؟ ما اعرف، الله سبحانه وتعالى هو حيسر لي اياها. وفي الاخر يعني واذكر لكم شيء في النص، انه لسبب ما كل ما اعمل التامل
كنت أشوف إنه أنا بغني معاه في مسرح كبير جدا، هو لابس بدلة زرقاء وأنا لابسة فستان أسود، وبنغني أغنية اسمها Time to Say Goodbye، أغنية مشهورة يعني في الأوبرا. ليش هذه التفاصيل ما فكرت، يعني ما ركزت فيها. ف بعد شهر ونص من ما جيت إيطاليا، أنا جيت في أكتوبر يعني ما صار لي كثير. بعد شهر ونص يجيني اتصال من نفس الجهة المنظمة ويقولوا لي نبغاكي تيجي تفتتحي حفل أندريا بوتشيلي في العلا. أنا في بالي لا بس طب أبغى أغني معاه. وحتى ما قلت، أنا بيني وبين نفسي قلت أنا أبغى أغني معاه، قلت هي حتجيني لغاية عندي. فقلت لهم طيب أوكي، وبدأنا نتناقش، وشوية ألاقيهم بيطلبوا إن أنا أدخل في اجتماع معاهم، وألاقيهم نفس الناس اللي ما كانوا بيردوا علي في الأول، وأنا اللي قاعدة أترجاهم في ال5 سنين الماضية إنه أبغى أطلع أغني معاه. هم نفسهم اللي كانوا بيحاربوا لي من غير ما أطلب منهم، كانوا بيحاربوا لي ومصرين إنه لا سوسن حتطلع تغني معاه. ويقولوا الفريق حق أندريا بوتشيلي يقولوا ما ينفع، إنه خلاص ما في غير شهر على الحفلة وإحنا بنخطط قبلها بفترة. أصروا إلين ما وافقوا. وهذا لسه ما دخلنا في التفاصيل الباقية، إنه لسه ما كنت خلصت السعي، مع انه جاني الخبر. استمريت في السعي وتوفرت لي فرصة ثانية انه اعمل حفلة ثانية في نفس المسرح قبلها باسبوع. هذه الحفلة يعني ما تتصوروا قد ايش يسرت لي الطريق انه يكون ادائي احسن في الحفلة مع أندريا بوتشيلي. انه دخلت جاني فرص تدريب في باريس، عملت اسبوعين تدريب في باريس مكثف، وجاني حتى وقتها يعني شوية تعب في الصوت من كتر ما كان مكثف، لكن فضلت مؤمنة وسعيدة ومستمتعة باللي جاي إن شاء الله، وبدأت أحضر له. وفي الآخر جاء يوم الحفل اللي هو كان الجمعة الماضية يوم 26 يناير، غنيت في مسرح المرايا في العلا مع أندريا بوتشيلي. المفاجأة إنه بين الحفلتين حقت الحفلة الأسبوع الماضي اللي هي حفلة باريس اللي اتعملت في السعودية، ايوه. وحفلة أندريا بوتشيلي، كان في فستانين لازم يتلبسوا، يا هنا يا هنا. كان في فستان أحمر وفي فستان أسود. أنا ناسي موضوع إنه كان في فستان أسود في التأمل، وقلت خلاص الفستان الأحمر لحفلة أندريا بوتشيلي عشان يعني أحمر وظاهر أكتر وكذا. ومن هنا لهنا تغيرت الأسباب، وقلت خلاص الفستان الأسود حفلة أندريا بوتشيلي، وأنا ناسية الموضوع. يوم حفلة أندريا بوتشيلي جالسين في الباك ستيج في الارتست روم، وانا قاعده بتحضر وكذا وسامعاه هو بيعمل وارم اب لصوته. وجت زوجته بتقول لي معلش بس اشوف انت ايش حتلبسي فستان. وهو كان وقتها طلع، تصورت معاه حتى لابس بدله ذهبي، وعادي ما يعني ما جاء في بالي شيء. فجت لي بعد ما تصورت معاه قالت لي اني انت اي فستان حتلبسي؟ قلت لها هذا الاسود. قالت لي طيب مدري بيتكلموا بالإيطالي ما فهمت إيش قالوا، إنه هي أنا واحدة وهو. طيب أوكي تمام، ولا خلاص جاهزين يلا. وطلعنا المسرح ولا ألاقيه لابس البدلة الزرقاء وأنا واقفة، هو واقف وأنا والمغنية الثالثة معانا. أنا بطالع فيه كده وبطالع في الجمهور وفي المسرح، إنه هذا هو. يعني هنا الموقف اللي تحقق. ولولا اني مسكت نفسي شويه ولا كانت الدموع حتنزل وحنخرب الاداء وكل شيء. بس يعني لحظه الاستيعاب هذه كانت لحظه امتنان ولحظه سعاده، ويعني كنت طايره، كنت في مكان ثاني. خليني يا سوسن هسألك، بصي أنا عندي بيني وبينك ديلي شوية معلش، فخليني هسألك سؤال كده. الناس بتسمع دلوقتي القصة، وخصوصا الجانب المبهر اللي فيها أو التفاصيل اللي فيها. بعض الناس بيحبوا التفاصيل دي، ان انت شفتي صورة معينة واثناء التأمل كان عندك هدف ان انت
اندريا بالنسبه لك هو الاكبر حد في المجال لسه عايش دلوقتي في العمق، وبالناس الكبيره دي عارفين زي لما الان بنقول زمن الفن الجميل معظمهم كلهم ماتوا، لا هو الان من العالم الاوبرالي، اي شايفين الصوره الان هتطلع معانا دلوقتي، ان هو من الناس اللي لا زالت عايشه من الفن الأصيل الأوبرالي اللي فيه رقي، فيه جمال، فيه إبداع، بعيد عن الإسفاف، بعيد عن ففي حالة من العظمة والقوة بتتقدم. فأنت كنت حاطة صورة وناوية تعملي كده، وبدأتي تاخدي بالأسباب التدريبات اللي بتعمليها، ومستمتعة مش مستعجلة بقى ولا رسمة ربنا الطريق. وأنا هشرح بعد شوية إيه الفرق بين الاتنين. النقطة اللي عايزة أوصلها للناس الجانب بقى الخفي ورا القصة الجميلة دي. امتى جالك لحظات ضعفتي فيها، او لحظات حسيتي بانك الناس اللي ناجحه بجد ممكن يجي لحظه يحس كأن في فكره كده بتحبطه، او فكره كأنها بتوقعه؟ يحكي لي قصه مرت، انا ما اعرفش هل ده حصل عندك، لكن طالما انت وصلت كده فاكيد حصل لك كذا مره، اي حد ناجح لازم يكون حصل له. فعايز اسمع منك، كنت ايه مثلا موقف عدى عليكي كنت فيه حسيتي باحباط وتعاملتي معاه ازاي؟ فعلا، ومواقف كثيرة تكرر فيها هذه القصة. إنه يعني القصة هذه حصلت لي كثير، إنه يجوني ناس من المختصين في هذا المجال ويقولوا لي أنت ما حينفع تغني أوبرا، يقولوا لي أنت صوتك أو طريقة غنائك، يعني التكنيك والأشياء التقنية هذه ما هي موجودة عندك. وكان هذا الشيء يزعلني طبعا. الانتقادات اللي كانت تجيني كانت تزعلني، خاصة لما تيجي من مختصين في هذا المجال، وأنا عارفة إنه أنا كنت لسه يعني ما وصلت لهذه المرحلة. آم، لكن الرؤية اللي حطيتها، الهدف اللي حطيته في بداية الأمر لما دخلت هذا المجال، لما أعلنت عن نفسي، ولما كانت طبعا هذا الإعلان جاء بعد ما حطيت رسالة لحياتي ورسالة لعملي. بعد ما حطيت هذه الرسالة، هذه الأشياء صارت جانبية، أو يعني الرسالة صارت تخليني مصرة مهما كان. طيب أنا الحين كنت بتدرب أونلاين، والأونلاين ما كان أفضل شيء لتطوري كمغنية، خاصة في الأوبرا. وما زالت بتجيني هذه الانتقادات، خليتها هي اللي تدفعني. يصير إيش المفروض أسويه؟ المفروض أشوف شيء أحسن منه، سورس أفضل للتدريب، هذا مصدر أفضل للتدريب لإني أطور من نفسي. فلما الواحد يكون عنده رسالة ويكون عنده هدف وشيء أكبر من الهدف هذا، يعني في قيمة أكبر من الهدف اللي أبغى أحققه، إني أغني مع أندريا بوتشيلي مثلا، هذا هو اللي بيخليني أتخطى الصعوبات. فاللي يقدر يحط لنفسه هذه الرؤية الله ويحط عليك. لنفسه هذه القيمة، خلينا نشوف فيديو كده حيعرف ليكي، كيف يكمل. وعايزك تعلقي عليه كمسك ختام كده نوريه للشباب دلوقتي. الله عليكي. عايز اقولك انا حاسس طاقتك. احساس الواحد لما يكون حاطط صورة معينة، وده بينفع مع اي هدف في الدنيا.
ان انا ابقى حاطط هدف وحاطط صورة، ويجي في يوم من الايام بعد الجهد اللي انا بذلته والخطوات اللي انا عملتها وابقى في الحالة دي، اوصفي لي كنت حاسة بايه ساعتها؟ يعني هو شعور لا تصفه الكلمات يعني مبدئيا. صعب جدا يعني. فعلا فعلا هما اثنين، الامتنان، أعلى درجات الامتنان، وسعادة غير طبيعية، وإنه فعلا كل شيء ممكن، ما في شيء صعب على ربنا، كل شيء ممكن، كل شيء ممكن لما الواحد يؤمن ويكون مستحق للشيء اللي هو طالبه ويسعى له. حقيقي حضرتك زي ما قلت إنه 1% و99%، أنا لما أعطي خطوة ألاقي بتجيني 10 بدالها، لكن الخطوة تكون صح وتكون يعني في المكان الصح، هذه حتفرق كثير. ربنا يحميك يا رب ويوفقك. سعيد جدا بلقائك، وسعيد بالحاجات الحلوة دي، وإن شاء الله من أعلى لأعلى على الدوام. أشكرك من القلب شكرا. يا مبدع. شكرا. شكرا جزيلا. شكرا. ربنا يوفقك دايما يا رب. طيب، خليني أعمل تعليق كده وأشيل بقى السماعة. اتفضل. شكرا جزيلا يا غالي. بسم الله. طيب، عايز أعلق كده على الموضوع ده، وركزوا معايا فيه كويس قوي. تخيل حجم حد، أولا ممكن تكون لأنها أنثى، وفي مجتمع كان بيعتبر إن دي مصيبة وإزاي وكارثة وممكن يبقى فيه هجوم أو إلى آخره، وكان في توقيت ما كانش باين إن هل فعلا هقدر أحقق ده في يوم من الأيام ولا لأ. كان كل الأبعاد الواقعية المادية بتقول إن مستحيل. حلو. غير كده في شعور من جوه، انا حابه ان انا اعمل ده، انا مستمتعه بيه وحاسه ان انا هقدر اعمل حاجه تقدم حاجه راقيه. الناس اللي عند الذويقه، لان الاوبرا مش اي حد بيروح لها، مش اي حد فاضي ولا دماغه فاضيه يروح الاوبرا. الاوبرا محتاج حد كده عنده حاله اتصال حقيقي، وبيعرف يستمتع ويعرف يبقى فيه مشاعر، فيه حس راقي معايا. فأنا عايزة أكون أداة من الأدوات دي، وأقدر أكون وسيلة من الوسائل اللي ممكن تعمل هذا النوع من الحاجات الإيجابية الممتعة للناس. فأخذت خطوات. ركز بقى، ده اللي بنقوله ساعتها لشرح معنى كلمة الجذب. أولا، أنا بكون مؤمن ومتأكد إنها تحصل. 2، بشوف صور ذهنية للنتيجة اللي أنا عايزها في الآخر. 3، ببقى متأكد ان انا عندي القدرات والامكانيات، وان مع الله كل شيء ممكن، فانا هقدر احقق الهدف ده. وبقعد اعمل بقى التدريبات بتاعتي على كده، بس مش هفضل قاعد. مدمن الوهم هيظن ان هي قاعدة تعمل كده وتتخيل فجأة بقت معاه في الحفلة. لا طبعا، لان هو موهوم. زي ما قلت لكم المثال هفضل اعيده، اذا انا ما شفتش نتيجة اول ورقة، الصفحة الاولى والصفحة التانية في الكتاب، هبقى موهوم لو ظنيت ان انا هخلص الكتاب. إذا ما دخلتش أول $100 أو $200 بعد كده بقوا 1000، يبقى أنا موهوم إن هجيب مليون، يبقى أنا موهوم رسمي، مفيش نتائج. لكن أنا بدأت أطبق. هي بقى بالنسبة اللي حصل لها، تبدأ ناس تعرفها، بدأت تطلع في التلفزيون، بدأت تقدم النوع ده من الفن، فأوتوماتيك بدأت الدنيا من بره. وده اللي بنسميه الجذب بقى. تبدأ الوسائل، طالما أنا أخدت بالمتاح واستمتعت بالمتاح وانا رايق، مش بجري ولا مستعجل ولا متعلق، واستمتعت بالمتاح، هيبدأ ساعتها يأتيني غير المتاح، وهو ده عمق الجذب والتجلي. بسم الله. نسيت تفكرني يا راجل. طيب، لما الحنجرة لطمت فكرني. المهم، فتاخد خطوات. قام جاي تسلسل ايه؟ ان حصل ليها بعثة لمدينة من المدن اللي بتعلم ده. شوفوا ساعتها المتاح ايه؟ اونلاين.
انا مش متخيل حد عمال يتعلم حاجات اونلاين بصراحه، يعني الموسيقى والكلام ده. واكيد يعني اللي عارف برامج اللي زي زوم والكلام ده، في الموسيقى ما بتطلعش في الزوم، ولو بتاخد حاجه اونلاين تلاقي حاجه مش بتطلع. عارف انا التفاصيل اللي ممكن تقابلوها دي، فبنقعد نتحايل عليها لان بشوفها مع اولادي لما بيتدربوا اونلاين يعني. ف برغم كده انا هعمل ده المتاح، مع انه مش احسن حاجه، بس ده المتاح. ما جاش بقى لا مدمن الوهم، لا، انا عامل تمرين تخيل ان انا هعمل في المكان الفلاني، فانا عندي استحقاق. وبيسمع الكلام اللي يدمره، يعني زي ما قلت لكم بقى، بياخد المعلومات وبياخد منها بطريقه تدمره. انا مستحق، وانا استحق لما اتدرب مع احسن واحد. انا هقعد اتدرب اونلاين؟ لا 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 لا، انا مستحق وهاخد التدريب صح في مكان صح بافضل مايكات وبافضل مدربين، ولكنه ما خدش اول خطوه، ما قلبش اول صفحه، ما قاسش هو فين دلوقتي. وده اللي عايش في الوهم. كانت النتيجه مع التسلسل الطبيعي زي ما شفتوا ان كل الامور بقت ميسره، والدولة كلها بقى فيها تغييرات، والجهة المنظمة بقت هي اللي عاوزاها تكون موجودة، لغاية ما تيجي النتيجة الجميلة بقى اللي بتبقى إشارة إن يلا كمل لحاجات أعلى وأعلى وأعلى. إن حتى نفس الصورة الجميلة اللي كانت متخيلة ظهرت بنفس الألوان. يعني شوف بقى التكملة، كمل يلا بقى عشان تبقى طاقة رهيبة. وحتة مهمة، ودلوقتي هتبقى دي بالنسبة لها بعد ما كانت هدف، بقت صفحة في الكتاب. أدخل على اللي بعده بقى، وادخل على اللي بعده، وادخل على اللي بعده. هنيجي نكلم سوسن بعد 10 سنين هتلاقي في حاجة كبيرة حصلت، ودي كانت صفحة من ضمن الصفحات. وصلت؟ فعشان كده ده التسلسل المنطقي في الحياة، ان انت تكون واعي ان الدنيا كلها متدرجة، والدنيا كلها بتيجي خطوة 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 خطوة. اذا انت ما عملتش نتائج، لا تكن موهوما في انك تبقى ماشي بطريقة صحيحة. طيب هدي مثال مهم قوي، او خليني الاول اوضح حتة كده. عارفين مجال الوعي الجميل، مصطلح الوعي، مصطلح الفهم، مصطلح الإدراك. ركزوا معايا. إذا كنت تظن إن الوعي هيجيلك وإنت قاعد، فاعرف إنك موهوم. وإذا فاكر إن أنت أخدت لك كورس في مجال ما فتسمى كده إنك واعي، أصلا كلمة مجال الوعي طبعا كلمة للأسف يعني هي بقت دارجة دلوقتي، ولكن الوعي يمكن بتكلم عن موضوع الوعي بالتفصيل في الكورس بقى الأعمق. سينكرونايز يعتبر أكبر كورس بقدمه وأقوى كورس بقدمه لغاية دلوقتي. إن الوعي هي من وعي، حاجة أنت بتعيها. فممكن الوعي ده يكون في حاجات سلبية، ما هو وعي برضه. مش واحد النهارده مصدق ان انا في بلدي والدنيا ملخبطه، ولا ممكن يكون بيشوفني الان قاعد وعايش بقى في دولة كذا والدنيا مريقة معاه، ما هوش عارف احنا فين. تعالى لي ببلد عندي وانت تعرف. ده الوعي اللي عنده، لانه مش مدرك ولا عنده وعي بان انا ممكن اكون كنت اسوأ من اللي هو فيه، وكان عندي قضايا وعندي ديون ومش عارف اسدد وما عنديش دخل والدنيا خربانه، وكنت كده اساسا كنت اسوأ منه. على الاقل انت عندك بيتك ما فيش يعني عندك قضايا ولا كلام، لسه بتحاول تشوف هتصرف ازاي في الفلوس اللي عليك للناس، ولا لما دخلت المشروع وخسرنا فلوس والكلام ده. فهو مش مدرك ده، بس هو لازم يحط وعي. فده وعي اهو، بس وعي مدمر. عشان كده الوعي هو وعي في العقل. والنقطة المهمة بقى ان موضوع الفهم، ودي يمكن اعلى، يعني لو خدنا بالكلام العلمي ان الفهم اعلى الدرجات، لكن بالكلام القرآني العلم هو اعلى درجة. عشان كده في اسم اسماء الله العليم، لا في الفاهم ولا في الواعي. فالعلم المقصود به في كتاب ربنا هو اعلى درجة فهم وادراك. خلاص. وركزوا كويس قوي في الحته دي. ادراك بيها المقصود انك بقيت فاهم التفاصيل، البصيره اشتغلت بقى، وبقى عندك تصور كامل للموضوع. ركز في الحته دي. شايف حلوه الايد دي كده؟ شوف اول ما بدانا اللايف وانت لسه داخل ولسه مستني تسمع معلومات، ودلوقتي احنا واصلين لفين. فالدنيا بدات تتكون اهي، وبدات تبصر حاجات كنت مش واخد بالك منها. اهو كل ده زي قلته هو نقطة مهمة وزيادة هو في الصورة، في الكشف اللي بيحصل لك، في البصر. ولكن لو ما قمتش تاخد اكشن وتمر بالتجربة انت كمان، هيفضل البصر ده ضيق، هيفضل الوعي ضيق، هيفضل الادراك ضيق. عشان كده الناس اللي قامت تطبق
وبدأت تحقق نجاحات في حياتها، وبعدين ترجع تعيد الكورس تاني بعد التطبيق الحقيقي، بيحس الله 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 الله، ايه ده؟ انا ما كنتش واخد بالي من ده انا كأنه اول مرة اشوفه. لانه بدأ يتكون عنده حرفيا، عارفين في ابحاث علمية بتتكلم على كده، اللي بيعمل براكتس وبيبدأ يمارس معلومات زائد تحقيقها في واقع، بينمو حرفيا خلايا عصبية جديدة في المخ. ويمكن الأبحاث الحديثة دي نسفت الكذبة القديمة أو الأمع اللي كان موجود زمان في الطب، إن الخلايا العصبية ما بتتجددش أو في خلايا المخ والكلام ده، لا بتتجدد حرفيا. وفي صور بقى ليها الآن، والخلايا العصبية بقى الوصلات اللي بينها بتبقى أقوى بكتير، وبتتكون فيزيكال في العقل، مع انك بتدخل معلومات علمية جديدة وبتغير قناعات وافكار وبتعمل اكشنز في الواقع. فبتعمل حرفيا ممكن تتصور في عقلك ويبان الفرق ما بين الاتنين. وده اللي بيخلي بني ادم الوعي عنده بحاجة تبقى عالية قوي، وحتى لسه مش عارف يفهمها لانه ما بيطبقش. وده اللي بيفسر ليه حد بيقوم داخل كورس ويسمع منه معلومات فيقوم يعمل بيه نجاحات كبيرة جدا، لأنه كان قلب أول صفحة وتاني صفحة وخامس صفحة وداخل بيحضر بقى، فبدأ ينطلق بمنتهى القوة. واللي لسه ما قلبش ولا صفحة داخل مستغرب هما ليه بينطلق كده وأنا لأ، لأنك كنت مدمن وهم، ما حققتش نجاحات حقيقية وما قستهاش، وما كنتش حتى قلبت أول ورقة في الكتاب. عشان كده عايز أقول ترمومتر كده في جدول، عاوزك تبقى مركز فيه، تقدر تشوف كمعيار أو كسمة من السمات أنت واقع فين بالظبط، وتبقى الوعي والبصيرة بيها تعلى كمان. سمات مدمن النجاح وسمات مدمن الوهم، يعني سمات اللي بيعمل تطورات حقيقية بجد في حياته، وسمات تاني اللي عنده إدمان الوهم ومش مدرك لكده في حياته. الاتنين بيكون عندهم يسر، بيحصل لهم يسر، بس يسر في إيه بقى؟ مدمن النجاح بيبقى عنده يسر في حاجات حقيقية بتعمل نقلات كبيرة في حياته. يسر زي اللي قالته سوسة من شوية، ان انا اوكي عمال اشتغل فعندي فجأة بقى في حفلة في السعودية، فجأة الجهة المنظمة هي اللي عمالة تقاتل وبتقنعهم عشان اطلع معاهم، فجأة تك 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 حصل نتيجة. فبيحصل له يسر كمان قابل للقياس، يسر في نتائج بتخليه يعدي صفحات بنسميها، بتقال عليها شورت كات بالانجليزي، يعني في اختصارات بتحصل. فكل ما كنت شغال صح في مجال النفس وبتعمل اللي عليك في مجال الجسد، كل ما اليسر ده حصل أسرع وبدأ يعمل نجاحات ملموسة في الواقع أعلى. فتلاقي القياس كأنك بتنط كده خطوات سريعة، فتستمتع وتتحفز أكتر وأكتر. مدمن الوهم بيحصل له يسر في إيه بقى؟ أنا بعد ما خلصت التمرين بتاعي شفت سحابة بيضة، الله، السحابة بيضة كأنها بتقول أقسم بالله كان مكتوب فيها اسمي. أنا كنت شايف اسمي وحسيت بطاقة كده، يا ربي أنا في التراك. نعم يا أخويا، أنا كل ما أفتح الموبايل ألاقي 11 11، إيه ده؟ أنا في رقم بشوفه كل شوية. نعم يا حبيبي، أنا كنت شغال في التمرين، بعد ما خلصت تمرين بفتح التلفزيون لقيت حلقة بتتكلم على نفس الموضوع. أيوة، كانوا بيقولوا إيه؟ ما أعرفش، بس كنا جايبين نفس الموضوع. إيه؟ فهو بييسر لحاجات في اللالا لاند برضو، ويبدأ ساعتها الشيطان يلعب بيه. الله، انت زي الفل، فاكر لما عملت التمرين وشفت السحابة؟ ولا ده انت بسم الله ما شاء الله عليك، الله عليك. لكن اكشن بقى بنتائج حقيقية بوقائع قابلة للقياس، اللي هو بقى في الجانب العملي، ولا حاجة، بس عايش في اللالا لاند. السمة اللي بعد كده من سمات مدمن نجاح، بيواجه. يعني ايه بيواجه؟ انا بقيت دارس معلومات، فعارف ان لو المشاعر طلعت بسبب افكار، وبسبب الافكار دي معناها ان في قناعات دخلت في دماغي، احكام انا حاططها ولدت مشاعر سلبية، وبالتالي بقدر اواجه اللي بيحصل، بقدر اتعامل، بقدر لما يكون في حاجة ابقى موجود فيها، وابدأ اطبق بقى اللي انا واخده على مستوى علاقاتي، على مستوى غضبي، على مستوى المحيطين بيا، على مستوى العقبات اللي بدأت تحصل. وازاي بقى اشوف طالما حصلت عقبة اذا فيها مسج، اشوف مسج ايه، واشوف اطبق تاني، وابدأ اشوف نتيجة تانية، لان عمال اقيس وعمال اشتغل بجد بمواجهة.
اما مدمن الوهم عنده قناعة كده، ما تزعلوش مني، يلا ده بوكس تاني بقى، خبطة كده في الفك الايسر من تحت الضرس اليمين العلوي. ما تشغلش دماغك انا قلت ايه. المهم يقول لك ايه؟ انا اعتزل ما يؤذيني، بلوك بلوك بلوك. انا داخل بقى مجال الوعي، يلا الله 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 الله، ده كلهم وعيهم قليل، ده جوزي وعيه اقل مني اتطلق، ده مراتي وعيها قليل انا عايز اطلقها، ايه ده، لا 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 لا، ايه الناس دي، ايه البيئة دي؟ فتلاقيه بقى عنده دربكة في شغله، دربكة في بيته، دربكة لانه داخل مجال الوعي وهم. انا بقيت واعي اصلا يا موهوم. الواعي هو اللي يعرف يتحط مع اي حد ويتعامل معاه بذكاء وسلاسة. دي علامة الوعي. الواعي بيستمتع بالتواجد مع مختلف الطاقات ومختلف يعني الأعمار ومختلف الثقافات، عشان بيتعلم وبيستمتع، والكل بيكونوا بيتعاملوا معاه بمنتهى الأريحية ومنتهى السلاسة. حلو كده؟ ما لم يكون الموضوع ديني، لأن الشيطان بيخش في الجانب دي ممكن يعمل عداءات، مش بتكلم في دي خالص. حلو؟ لكن أنا بتكلم في الحياة، زواج، عمل، حاجة بعملها. دايما بيهرب، حتى في المشاعر بيهرب من مشاعره، بدل ما يواجه المشاعر ويبص انا في ايه اللي بيحصل لي وابدا ابكي واتالم. لا، عشان كده يمكن بقول لكم مدمن نجاح انا عامل فيه تطويرات. اللي انتوا بتشوفوه ده ما يجيش 1 في 1,000,000 من الاعلانات. لما تلاقي حد بيعيط ولا حد بيضحك ومنطلق ولا حد بيتنطط، ما تعرفش هو بيتنطط ليه، ولكن الحاله اللي بنعملها عشان تعيش بجد. يعني انا ليه عامل الكورس لايف؟ لانه ما ينفعش يبقى اونلاين. انك تعيش بجد الواقع وتعيش حالات، فبدخلهم في حالات اخليهم كلهم ينهاروا ويبكوا، وحالات بيطيروا من السحاب، فيبدأ يتعامل مع مشاعره حقيقيا في الواقع قدامنا، ويبدأ يختبر ويشوف اللي حصل له واللي حصل لغيره، وازاي ان ممكن نفس الموقف بيعمل تأثير هنا وهنا لا، وهنا اقل وهنا اعلى جدا، وهنا حد بينهار وهنا حد لسه متوازن. فتبدأ تبقى عندك نماذج بتعلي الوعي. دي ما ينفعش تعمل اونلاين. عشان كده الكورسات الأكاديمية الحضورية ما ينفعش. اللي جرب يحضر، لو حد بيحب يسمع مثلا أغنية معينة وحضر حفلة، ما انت حافظ أغنية بس وقعها مختلف. اللي بيحب يتفرج على ماتش في التلفزيون وبيحضروا في الملعب، الموضوع مختلف، والاتنين دول انت متلقي. طب تخيل بقى كورس بتشوفه اونلاين، ولا كورس انت حاضره معمول عشان يدخلك في حالة من الانتراكتيفيتي كده، وتبدأ عملت حاجات فيبدأ الإدراك عندك يبقى أعلى والوعي بيعلى. فده الفرق التاني ما بين سمات الشخص اللي عنده إدمان نجاح حقيقي وسمات الشخص اللي عنده وهم ان هو بيهرب من شعوره. وتلاقي دايما يحاول يبقى متماسك كده وعايز يبين ان انا يعني لا، انا بسم الله ما شاء الله عليا، انا مشاعري حلوه، انا واعي، انا عايز ابقى يعني قدام الناس بسم الله ما شاء الله بيرفكت يعني معايا. رقم 3 من سمات الشخص مدمن نجاح انه بيحب يتواجد مع الناس المختلفين، بيحب يسمع منهم، بيحب يسمع من حد يقول له نقاط ضعفه، بيحب يسمع هو لما قال لي نقاط الضعف دي هو كان عنده وجهة نظر، ولا ممكن يكون بسبب اللي هو شايفه، ولا ايه. فبيبدأ يتعلم. فدايما تواجده كده فيه، عارفين بعقلية الفضولي. حلو، عقلية الفضولي ان انا يا ترى هو بيفكر ازاي، طب يا ترى شافها ازاي، طب يا ترى هو بقى بيفكر كده ازاي، طب يا ترى في الموضوع ده خده كده ازاي، طب ايه اللي حصل. فدايما تلاقيه بيحلل، بيتمزج، بيتعلم، بيسأل أسئلة. لكن المحصلة ان هو متواجد، مشارك، مستمتع. ده اللي عنده وعي، بيعرف يتعامل مع اي حد. مدمن الوهم لا، مدمن الوهم تلاقيه لازم، وركزوا معايا، لازم يكون واخد الشكل. فلو مدمن وهم ديني، عشان الشيطان يلبس له الطاسة يخليه يبدأ يغير ألفاظه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أختاه، يا أخي، جزاكم الله خير، عشان يدخل شكل معين كده، يلبس لبس معين، يعمل شكل خارجي، يبدأ دخل الشكل أو الحزب. ربنا حتى مسميهم أحزاب معايا، كل حزب بما لديهم فرحون. فيبدأ يبقى واخد شكل معين، عشان أنا كده بقيت متدين، بقيت زي الفل. اول ما يتقال اسم الرسول عليه الصلاه والسلام بالطريقه اللي هو اتبرمج عليها معايا، مش حتى مش فاهم اصلا معنى الصلاه على الرسول ايه اساسا،
وهل ربنا اللي بيصلي عليه قاعد بيعمل كده؟ طب هو ملائكه صفه عظيمه يا رب يعني؟ بس ما علينا، هو فاكر ان هي كده، بس ما علينا. فيبدا بقى ما لم يذكر، هو عنده قوالب كده محدده، هي بالنسبه له عذرا بسم الله، هي بالنسبه له الشكل او الصوره الخارجيه. بسم الله. مدمن الوهم بقى لسه بنتكلم، لو في مجال الوعي تلاقيه بقى عباراته كلها عايز يعبر عن ذاته بان انا الواعي الفاهم، فتلاقيه يبدا ينقي بقى انا ممتن لك، انا بحب التجليات، انا ممارس للتامل. العبارات عذرا، العبارات اللي هي تسمع كده تقول لك ده في مجال الوعي، اوه ده متدين، اوه ده كذا، ده كذا. يعني الشكل الظاهري برضو قول كلام مش اكشن حقيقي بيعميه. فتلاقي مثلا لو قاعد مع ناس لو بيسمع حد مثلا عمال بيحكي عن تجربة وحصل اخطاء وحصل كذا وبيحكي وقائع عادية، انا عايز حد يقول لك انا بحب اعمل تأمل الصبح، وبصراحة انا بقيت بشتغل الاكل بتاعي بقى فيجيتيريان وبحب اعمل كذا، فانا عايز ابقى في الزمرة دي، عايز ابقى في الجروبات كلها كده عمالين يجمعوا بعض مع الاحترام للجميع، كلها اشكال، فيهم اللي بيطبق حقيقي ولكن فيهم اللي بقى غالب على معظم اللي بدأت اشوفهم دلوقتي الشكل الفيك، كلام كله الله، ده بسم الله ما شاء الله بيعرف يتفكر، بسم الله ما شاء الله بقى عنده نظرة مختلفة للأمور، بقى بيعرف يبص كده ويكتشف حاجات لوحده، فعايشين في حالة كده. طب انت فين بقى على الأرض بقى بتعمل ايه؟ لا ده انا بقيت لما بسمع الكلام كلام ربنا بسم الله ما شاء الله بقيت بفهمه وبقيت بطلع حاجات رهيبة. ايوه وبعدين بقى بتعمل ايه؟ ولا حاجة. فبقى موهوم بالحالة دي، وموهوم بقى ان انا بقى دماغي بيلقط حاجات، وفي حاجات اوكي انت بدأت تلقط في اللالا لاند برضو، مش هقول ان هو غلط بس دي مرحلة ولا حاجة جنب الحقيقة. النتيجة بقى فين النتيجة؟ خلي بالكم، ندي شلوت كيك كبير كده، شلوت ضربة اقوى كده بقى، خليها شلوت بقلمين على الوش وبوكس في الدماغ. يلا معلش بقى والله بقولها بحب، اوعى حد يزعل مني، بس قلمين على الوش برضو حتى لو زعلت. ركز معايا، جملة قالها وين داير الله يرحمه، وقلتها في كورس تطبيقات قانون الجذب التاني كورس في الأكاديمية: أنت لا تجذب ما تريد، وإنما تجذب ما أنت عليه الآن. اللي أنا قلتها بصياغة مصرية كده، أنت مش بتجذب اللي أنت عايزه، أنت بتجذب اللي أنت عايشه. فلو عدى عليك 4-5 أسابيع المعلومات بس في الدماغ من غير ما تقلب صفحة، هيبقى الجذب بتاعك كله في الدماغ يا حلو، من غير نتائج في الأرض. وتلاقي الجذب عمال يقاومك لمنع أي نتيجة لأنك برمجته إنك شهر من غير نتائج، ما بتطبقش، ما بتقلبش صفحة، ما فيش حاجة بتخرجها بقى. فأنت برمجت نفسك على إن يبقى كله في العالم الداخلي، وده اللي بقى واقع فيه ناس كتير قوي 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 قوي، وده اللي عشانه عملت مدمن نجاح. تعالى بقى عشان تكسر ده وتخرج للعالم الظاهري. يمكن انا بتكلم عندي كورسين لايف دلوقتي، الجزء الذراع الظاهري اللي فيه اكشن حقيقي ملموس ده مدمن نجاح، والكورس اللي فيه عالم داخلي تركيز اقوى بحيث تدمج الاثنين بقى تنطلق في حياتك، ده سينكرورايز. فمدمن نجاح اصلا معمول للحالة دي. تعالى بقى كسر ده، عيش الواقع، كسر بجد. يعني في ناس كانوا بقالهم سنين واخدين دورات، يجي يحضر ايه ده، ما كنتش اتخيل كده. ما انت عارف انت كنت ما بتطبقش على ارض الواقع. تعالى بقى عيشه دلوقتي، كسر كل الحالة دي وكسر كل الوهم اللي انت كنت عايشه واخرج. لان هعيدها برضو الشلوت تاني، شلوت وبوكسين احفظهم اعرفها كده، شلوت وبوكسين وقلمين وبوكس في الوش عشان ما تنساش. شلوت بالقدم وقلمين تشك تشك وبوكس في الوش. ايه هو؟ لما يعدي عليك شهر كامل المعلومات الله جميلة، واو الله رائعة، هذا مبدع، هذا عبقري، هذا عميق، هذا كذا، المعلومة الجامدة دي
ده المعلومة دي انا هعمل بيها حاجات حلوة قوي، والشهر عدى من غير ما ورقة تتقلب، من غير ما اكشن يحصل في الخارج، اعرف ان الجذب هيشتغل في ده، وهتبقى عمال تجذب معلومات وتجذب ادخال بلا اخراج. حلو. يمكن ده انا حتى يعني اشرت اليها في حلقة كانت في، يا ربي، في محاضرة المعلومة اما لك او عليك من المعلومات المجانية على اكاديمية عمارة. اقصد المحاضرات المجانية على اكاديمية عمارة. المهم فلما انا اكون بقى واخد بالي ان لازم اعمل اكشن حقيقي، وان الكون كله ادخال اخراج ادخال اخراج، لو ما عملتش اخراج اذا في مشكلة عندي، خلاص ساعتها الموضوع هيتغير في حياتي. من ضمن السمات كمان ايه؟ مدمن النجاح الحقيقي كلامه قليل ونتائجه هي اللي بتتكلم. خلاص. وفي نفس الوقت لما بيتكلم عن الموضوع بطريقة فيها كلام عقلاني، فيها أرقام، فيها قياس. أنا كنت كده بقيت كذا، حققت كذا، عملت كذا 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 كذا. يعني هقول لكم مثلا مثال عن نفسي. أول مرة في حياتي، ويمكن ده قصة حقيقية هو بقولها، حضرت الآن، والله ما كنت مجهزها سبحانك يا رب، حضرت الآن كمثال للي حصل ده. إن أنا أول ما بدأت قررت أبدأ أتكلم في علم النفس، والناس تفهم إزاي النفس اللي ربنا مديها لنا وأهمية علم النفس. أنا فاكر إن أنا لما جيت أطلع في أول حلقة في التلفزيون كان المعدين والناس بيكلموا، أيوة اللي هو أنت إيه يعني؟ أقول لهم يا جماعة أنا دراستي آداب علم نفس. أيوة ماشي، يعني أنت إيه؟ طبيب؟ يا جماعة أنا مش طب خالص، أنا علم نفس. أيوة يعني المفروض تبقى طبيب نفسي؟ يا جماعة مش طبيب نفسي. حتى ساعات بيغلطوا كتير في الحلقات، يعني كذا مرة عدلت لهم بقوا يزعلوا، فبقى بيغلط. يا عم أنا قايل لك في الأول انسى كلمة طبيب دي، يقوم قايلها على الهوا، فلو علقت على الهوا بيتقمص. المهم فهو كان السائد هو الطب النفسي. ما كانش حتى حد دارس علم نفس بيطلع في الاعلام اصلا في الفتره دي، سنه تقريبا 2009 حاجه زي كده. وحد دارس سيكولوجي، درسته علم نفس مش طب نفسي. المهم في التوقيت ده كنت عمال انا شايف من وجهة نظري ان انا هعمل تغيير حقيقي في مفهوم علم النفس في الوطن العربي. لان الناس كانت ساعتها بتتكسف، حد يجرؤ كده يقول انا رايح للدكتور احمد عماره ولا رايح لفلان وفلان. كان بيتكسفوا اصلا، كانت مصيبه سودة، كانت عار. لدرجه ان انا هقول لكم سر دلوقتي اول مره افصح عنه ان كان من الناس اللي بيجوا لي في الجلسات الشباب بقى اقول لهم يا جماعه انا عندي حلقه بكره، ما تعمل مداخله. كنت ساعات اقول له ادخل واعمل مداخله واتكلم. الهدف منها كنت اقول له كده، الناس انا عايز الناس تعرف انك بتتكلم عادي، ما انتش مكسوف اهو. انا جيت لك مره المركز كذا كذا وعملت كذا كذا، وبدا كل شويه انا كنت عندك امبارح وطبقت كذا ويعمل كذا كذا. انا كنت بعملها عن عمد، ما ده الجزء المادي اهو، انك يا جماعه اعرفوا ان ده حاجه عاديه. ما اتكلم على الهوا هو قال انا كنت عنده، ما اتكسفش ولا حاجه. لان كان السائد، ويمكن اللي راح قبل كده الاطباء النفسيين عارفين ان معظم العيادات النفسيه الاطباء النفسيين كان ليها مدخل ومخرج تاني، عشان وهو خارج اللي جاي ما يشوفوش. الموضوع كان عجيب. ليه يا جماعه كده؟ يا جماعه مكسوفين ليه؟ حلو. وبقى الناس بتتصور وتطلع، وكنت بتعمل ان اتصور معاهم ينزلوها عندهم، عندي ايه المشكله؟ ما هي حاجه عاديه خالص. وكنت حاطط في التوقيت ده ان انا من فضل الله عاوز اكون رقم 1 في مصر، وبعد كده كبرته رقم 1 في الميدل ايست في العالم العربي، ثم كبرته رقم 1 في العالم في الحته اللي بقدمها. وكنت شايف نفسي ما حدش هيعرف يعملها كده زيي. خلاص. وكل مره بقيس ده بقى من عدد الناس اللي بيحضروا، عدد الفيوز اللي عماله تجيلي. وخلي بالك بقى مش الفيوز ممكن اي حد بيعمل حاجه تافهه يجي، لا، لما بعمل كورس مدفوع لايف كام واحد بيحضر ومن كام دوله، وبنقيس الكلام ده لدرجه ان احنا وصلنا لان بقى بيحضر اكتر من 1000 واحد جايين من كذا دوله في العالم، من 40-50 دوله معايا. فده اذا قابل للقياس اهو، 40-50 دوله، ناس جايه من كذا حته، مش قاعد مستني بقى، لا ده انا ببذل جهد وبتحرك عشان اروح. فبقى من 40-50 دوله وعدد عمال يبان، فانا خلاص انت بقيت شايف، وبقيت عارف بقيت عارف ازاي تقيس، بقت واضحه عندك. حلو. النقطه المهمه الثانيه، شوف اللايف، بتبدا تشوف امتى لما بتتكلم في ايه الاعداد بتعلى، لما بتتكلم في ايه الاعداد بتقل، لما بتتكلم في كذا، فانت عندك ادوات قياس بتقيسها. وصلت؟ لما اجي اتكلم، شوف النهارده مثلا
هتكلم في مدمن نجاح وكذا، اوكي بقى ممكن حد يقول لك ايه، هيعمل دعايه للكورس مش هحضر، هيشوفه بعد كده لما ينزل الاكاديميه او ينزل على اليوتيوب. ويمكن اول مره هعمل الحته دي، من المره الجايه هيبقى اللي حاضر معايا اللايف حضوري هياخد حاجات من الزبد هتتقص لما تنزل لايف، عشان يبقى اللي حضر مش زي اللي قاعد مأنتخ. عارفين ليه؟ اللي ما تعودش يظبط نفسه ويظبط وقته، ما ده جهد برضه، جهد رخم، جهد بيكسر لك دايرة ارتياحك. ان انا هقدر اظبط الحاجات وهظبط كذا عشان اكون متواجد في التوقيت ده عشان احضر ده جهد مهم. اذا انا اللي تغلبت على الظروف وانا اللي تغلبت على المواقف عشان اكون متواجد في الحالة دي عشان احقق هدف. واللي قاعد بقى مستني يتفرج لما ظروفه تكون موائية، ده ما تقوليش هيبقى ناجح في حياته، ده ما تقوليش هيعمل حاجات رائعة يقلب بيها الدنيا. لا، هو أصلا أما تبقى تنزل بقى عشان أشوفها الصبح ولا أشوفها بالليل ولا أشوفها كذا. وده اللي بيفرق ما بين حد، ساعات بسمعها والله العظيم وهتشوفوها كتير، حد سمع عن الكورس أنا معلم من شهرين، انا هشوف هعمل ايه وهتحرك ازاي وهتصرف ازاي وهعمل كذا، ويبدا يحط الخطه. وامهات كتير يعني بيحضر في الكورس امهات عندها اولاد عرفوا يحطوا خطه ويعرفوا يشتغلوا مع قرايبهم ولا مع كذا، والفندق كمان في اماكن للاولاد وبيكون في مكان للعب، فعرفوا يسالوا طب نعمل كذا، طب نعمل كذا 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 كذا، خلاص عرفوا يحطوا الخطه هيحضروا. وفي حد تاني قاعد مدمن وهم بقى اللي هو الاعذار بقى اللي في دماغه شايفها، هو انت مش ناوي تعمل الكورس في بلدنا؟ هو انت مش هتيجي تعمل الكورس تحت بيتي؟ طب خلاص بقى ابقى عرفني هتعمل الكورس في بلدنا امتى. او انا والله ما تعرفش انت، انا عندي ولاد وعندي عيال، هو في حد عنده ولاد يعرف يعمل حاجة في حياته؟ عايش في الوهم. لان اللي ما جربش يختبر نتائج حقيقية ويقوم يتحرك، يعني مثلا الام اللي قاعدة لغاية النهاردة تقول هو انا هروح احضر كورس وانا عندي عيال، انا ببساطة هعرف انها عمرها في حياتها ما عرفت تسافر 4 ساعات تتفسح وترجع، ما طبقتش البسيط الأول عشان تقلب أول ورقة، فتبدأ تخليهم 7-8 ساعات، فتبدأ تخليهم يوم، فتعرف تخليهم يومين ده جوه الدولة، فتعرف تخليهم خارج الدولة شوية. فأنت ما خدتيش الخطوات دي، يبقى تعملها إزاي؟ ما حققتيش نتائج الأول، فأنت عايزة كده من طول النهار مع العيال مش عارفة اتصرف، العيال دي خلاص شكرا وأنا خلفت بقيت قاعدة معاهم أكل رضع كرع ما أعرفش مين، أقوم جاية كورس. فطبعا بالنسبة لها دي كارثة، ده حلم. ما في ناس بالنسبه لهم حضور كورس ده حلم، وفي ناس تانية انا طبقت حاجات صغيره الاول وعمال انجح وانجح وانجح. عشان كده حتى ربنا قالها في القران، ودي كلمه اللي يفهمها بعمق، ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا. اطوارا من التطور، في اطوار، فانت طورت فين اول صفحه ثم تاني صفحه ثم 5 صفحات عشان تبدا تخلص الكتاب بقى. فين الاطوار اللي انا وريني اطوارك هعرف انت فين. يلا اكتبوا القاعدة دي بالعامية كده المصرية، وريني اطوارك عشان اعرف انت ماشي صح ولا لا، وريني اطوارك عشان اعرف انت رايح على فين. وهل اطوارك، اكتبها كده، وهل اطوارك دي داخلية فقط ولا خارجية فقط ولا الاثنين؟ وبالتالي الواحد بقى عنده خلاص مهارة من اول قعدة 4 دقايق، ده مدمن وهم، ده لو فضل كده يروح في داهية. ليه؟ مفيش اطوار في الخارج خالص، كله في الداخل. ويا سلام بقى لو جه بقى اتلبس له، هو لازم كل حاجه تتقاس بالفلوس؟ نعم، ما علينا. افكار بتلخبط له حياته، هو مدمن وهم. السمه اللي بعد كده، اخر سمه هختم بيها عشان ما اطولش في الحاجات دي، وطبعا ممكن اتكلم سمات كتير. اخر سمه، مدمن النجاح متوازن في انفعالاته، عمال يحقق. شفته كده ما شاء الله سوسن وهي بتتكلم، ده كان بالنسبه لها حلم، ولكن وهي بتتكلم بتحكي عن وقائع وبتحكي كذا وبتحكي كذا وحصلت كذا، خلاص حققت نجاح كذا والحمد لله. كان في يوم من الايام الحلم اللي كان كبير بحسب وعيي كان كذا، حققته. الوعي بيعلى وبيكبر اكتر، بيتوسع يعني، وبالتالي ببدا اشوف اكبر واكبر. في حاله توازن ممكن احكي وانا مستمتع، احكي وانا رايق. مدمن الوهم ده المنبهر بطبعه، وتلاقيه بقى عمال يبالغ في وصف حاجات
ومركز في المشاعر. ايوه بقى ايه اللي هو يعني، وتيجي تسمع له كده عمال يتكلم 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 في المشاعر، وتيجي في الاخر ايوه اللي هو ايه بقى في الاخر ده بقى؟ مفيش حاجه مشاعريه. يعني اذا انت خلي بالكم وركزوا كويس قوي، يلا هعمل لكم مثال عملي عشان تعرف انا ليه بقول كده، وانا عارف الكلام ده هيزعل وهيبقى برضو ضرب كده تلطيش. خلاص، انا قعدت اعمل تمارين جذب يا جماعه، والحمد لله قدرت ادخل $1000. عارفين يعني ايه؟ انت متخيل اما $1000 تبقى واحد اصلا دخله بالجنيه المصري وده عرفت ادخل قلقه بالعمله الصعبه؟ انت مدرك الناس في الحياه مش عارفين يعملوا اصلا فلوس بالعمله العاديه، بس انا دخلتها وعملت بنك في امريكا. عارف انت انا مش مصدق، انا بسم الله انا لا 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 لا. ايوه اللي هو ايه يعني؟ في ايه؟ ده انت يا راجل لو دخلت مليون مش تعمل كده برضو. المدمن نجاح حقيقي لو دخل مليون مش هيقعد يعمل الكلام ده، مش هيقعد يعمل كده. فانت بتبان بيبالغ قوي في وصف بقى حاجات. ايوه اللي هو ايه يعني؟ فحالة الانبهار الشديد دي ده بيبقى الشيطان بيلبس عشان يخليك قاعد. وساعات بقى ممكن يجي لك ايه في انبهار في ان انا طبقت ولقيت شريك حياه والله العظيم ساعات بيقولوا لي دكتور انا لازم اكلمك حاله، وتلاقيهم بقى ودول واسمعوا مني كده اللي بيقوم في اتصال على انستجرام انه يعمل كول، وفي اتصال على سناب شات. اللي بيعمل اتصال بيتحط عندي في باك ليست، انك ترن عندي. كان قبل كده ساعات بيرن على الموبايل وانا قاعد ماسكه قبل ما الغيها، انك ترن على حد وانت اصلا مش معرف انك هتتصل بيه ولا واخد منه ميعاد ولا هو موافق ان هو يكلمك، فانت كده بتقتحم كل خصوصياته. اصلا الاثكس واخلاق الخصوصيه ما هياش عندك. انا بقوم كده حاطط اسمه كده عندي في بلاك ليست. خلاص، واجي ابص بقى ايه، يا دكتور بص انا بطبق دلوقتي ولقيت حد النهارده في كل مواصفات شريك حياه. ايوه بس بقى اهدى بس يا عم، واهدي يا عم، في ايه بالراحه؟ ايه حاله الانبهار دي؟ حاله الانبهار دي تنم على حد فاضي، حد لسه الثقه عنده مش عاليه. انا اسف ده تشخيص نفسي بقى، لسه الثقه عنده مش عاليه، عنده افكار بتجيله تحقير من نفس، شايف نفسه اقل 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 اقل، وفجاه لا انا بقيت ناجح اهو. فكل ما الانبهار علي كل ما كانت اشاره قد ايه انت كنت مولع في نفسك قبل كده. فاهدى بقى، ما تطلعش كل ده على الناس اللي بره، لانك ساعتها ايوه يقوم ساعتها منطلق بقى من حته ان انا كنت شايف نفسي اقل وان انا مش قادر وان انا ما بطبقش لهوبا الله اكبر انا بقيت بكذب وانا بقيت واعي انا بقيت كذا. يقوم موهوم ويعيش في الوهم ده كتير. لا خليك متوازن على الارض كده بالراحه. انت الطبيعي انك تكون كل الجوانب بتحقق فيها نجاحات، وكلها بتكون ماشيه كده بتقلب فيها صفحات، صفحه العلاقات، صفحه تدبرك في كتاب ربنا، صفحه المال والفلوس، صفحه الجسد، صفحه الفكر والالهامات والابداع، صفحه الجوانب الاجتماعيه. فكله ماشي بالتوازن كده. ممكن حاجه تقع وحاجه تعلى اوكي، لكن مش واحده وكله ضارب، مش واحده نطت فجاه هي اصلا مش حاجه بس انت مضخمها والباقي كله سالب. لا، تعرف ان في خلل هنا، حتى القياس عندك مش واضح، انت لا تبصر الموضوع ده. فانتبهوا من الحته دي، لان في ناس كتير كتير واقعين في الحته دي جوي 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 يا بوي. طيب ثانيه واحده بسم الله. المواقف الشديده المدمن النجاح بقى، معلش دي مهمه مش هينفع افوتها. مدمن النجاح، وفي برضو واحده كمان هقولها عشان يبقى السمات كده واضحه، وبعدين نخلص ان شاء الله لنقطه ثانيه بعد كده عايزين نخش فيها، واسئله لناس كتير وعدتهم ان انا هرد عليكم في اللايف عشان كمان ال الكلام يكون متغطي كامل بمشيئه الله وتصل فيه الى اعلى درجه استفاده. مدمن النجاح بيكون متوازن وراكز عند الهجمات الشديده، لان اي حد ناجح لازم يحصل له هجوم، اما هجوم بخساره ماديه او لخبطه ممكن تحصل، او هجوم من حد منافس ليه في العمل، او هجوم بقى لو حد بيعمل نشر افكار تخالف المجتمع معايا. فهو في حاجه ولا ايه؟ قول لي. لا مفيش حاجة. طب ما عملتش قول لي كده ليه؟ طيب
او هجوم في ان مثلا اكشن، مش لازم الهجوم يكون شخص، ممكن اكشن حصل مفاجئ ليك. فدايما مدمن النجاح متوازن، بيعرف يقيس الامور، بيقعد مع نفسه يعيد حساباته، ويبدا ساعتها يقرر انا هتحرك فين وهعمل ايه بالظبط. فراكز وراسي، وبيعيش التجارب وبيعيش المشاعر حقيقي. مدمن الوهم بقى بسرعه تلاقيه راح منهار وفجاه مفتوح في العياط، او منهار ويحصل له لخبطه، او يحس ان فجاه تك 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 وهجوم افكار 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 افكار، لانه هو اصلا ما كانش واقف على ارض صلبه، كان حاطط مجرد اسماء وهميه عايش فيها وهو مش واخد باله. عارفين، هقول لكم وصف كده قد يكون صادم للبعض. الناس اللي تلاقيه راحت متشتته، او اللي يسمع معلومه حد قالها ويسمع نفس الشخص بيتكلم في حاجه تانية اعمق، يقول لك ايه ده متضاد، ده كلام متضارب. يا عم بالراحه، في ايه؟ انت عندك تضارب، انت بس ما سمعتش عمق اللي بيتقال. فبيكون عنده تضارب لان هو الدنيا عنده مش واضحه، الحاجات اللي هو بيستمد منها المشاعر بتاعته كتير، وده يعتبر من اسماء القرآن شرك. ما انا شكلي قدام الناس لو انا بيلخبطني وانا مهتم بان شكلي يبقى كويس، ده شرك، ان انا باخد قيمتي من الناس، من نجاحي، والناس شايفيني كذا، من مثلا التقييم الذاتي لنفسي. فعنده كذا حاجه. فالناس اللي بقى عندها تشتت دي وزحمه افكار في دماغه غير اللي عايش مسالم. عشان كده السلام عكسه الحرب. حلو. عذرا. عشان كده السلام عكسه الحرب. وربنا ضرب لنا مثل في القرآن في الحتة دي بالظبط بوصف رهيب. ضرب الله مثلا رجلا فيه أشخاص متشاكسون. أنا بس أجيب الآية عشان بس فيه شركاء متشاكسون. شركاء، كل الشريك مع ربنا جواك. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل، هل يستويان؟ لا. الشركاء كلهم بيضربوا في بعض، لان الشرك اي حاجه بتشرك بيها مع ربنا هي ليها وعي جوه، فتلاقي في حرب شغاله جوه، فكره مع فكره، تشاكس حاصل جواك وانت قاعد كده. هل ده هيستوي مع حد في حاله سلام ومسالمه؟ وطبعا في الموروث قايلين كلام كتير على التفسير ده، بس معناه ابقى اروح اقراه. المهم، فمهم جدا تخلي بالك بقى ان انا كل ما كنت اكثر توازنا، اكثر سلاما اثناء الاكشن اللي بعمله، اكثر توازن، كل ما كنت اقرب لادمان النجاح. مدمن النجاح متوازن وما بيقدمش على شيء جديد الا لما يكون فعلا هو ادرك خطأ ما وعاوز يظبط الحته دي. يعني النهارده مثلا انا هدي مثال، لان طبعا بتكلم عن مدمن النجاح اللي داخل قريب، فانا هعتبرها كانها دعايه للدوره دي. يعني انا ادركت الان ان انا الحته دي عندي ملخبطه، فانا عايز اعيش نجاح. فيبقى الانسب لي الان ان انا اخد الدوره دي، او الانسب لي ان انا اشوف اللايف ده، او الانسب لي ان انا اقرا الكتاب ده. مدمن النجاح عارف انا هاخد دي امتى وهاخدها ازاي، ودي هتفيدني امتى وهتفيدني ازاي. مش مجرد مسميات او فرقعات ما بتشغلش دماغه. ممكن يبقى فيه مسميات مفرقعه كتير، مش ده وقته. انا شايف ان دي الاهم، فعمال يحط خطته وبياخد اللي هو عايزه حتى لما يسمع حد. ممكن يكون انا النهارده في اللايف قلت حاجات كتير، بس انا الحته دي هي اللي لازماني الان، والمعلومه دي تلزمني في اللحظه دي، والباقي مش وقته. انا هطبق ده الاول وابدا احطه ان اكشن. خلاص. مدمن الوهم لا، انا عايز اعرف كل الكلام ده، وسمعت كورس جديد، طب يلا كده هاخد كورس مع فلان والتاني مع فلان والتالت مع فلان، وعمال الف الف الف، لانه عمال يخدر نفسه. انا كده زي انا عملت اللي عليا، انا بسم الله ما شاء الله انا واعي، ده انا خدت كل الكورسات، ده انا خدت كل كذا. عشان كده اول ما حد يجي يقول لي انا خدت كل الكورسات اقول اهلا، يلا بقى تعالى نشوف كده. في قلبت صفحه من الكتاب ده لسه ولا صفحه اتقلبت، يا فرحتي يا فرحتي. سمع عن كورس كذا الله اخده، سمع عن كورس كذا الله اخده، اخده بقى تكدس كتير، وهو مش عارف يتحرك ازاي، وعمال يجمع ويكدس المعلومات. فانتبه من الحته دي، لان الحاجات بقت كتير، والانترنت الان بقت واسعه جدا، مليانه من كل حدب وصوب، ومليانه اللي بيقول الكلام وعكسه، وده موجود في كل حاجه. اذا كانت موجوده في الديانات مش هتكون موجوده في مجال وعي، ولا مجال علم نفس، ولا مجال تطوير يعني مثلا. لا، كل هتلاقي من كل حدب وصوب، زي ما في صالح وفي انسان جاد وفي انسان بيقول كلام مش حقيقي. فانت هتلاقي كله. انت بتعمل ايه بقى؟ شغال كده عمال يلا هوب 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 هوب؟ لا،
هنتكلم على الموروث الثقافي والموروث الديني. هتخلي بقى موروث النفسي وموروث التطوير. ما بقى في موروث دلوقتي اصلا، بقى في ناس بقى عايشين في حاجات. لا، لازم الاول تبقى عارف انت هتمشي ازاي وهتتحرك ازاي. اخر حاجه هختم بيها في الحته دي، مدمن النجاح لما بيتكلم عن نجاحه بيتكلم بالمذاق الخاص بتاعه. هو جرب. شوفوا لما كانت سوسن بتحكي من شويه، حكت تجربتها وشافت اللي حصل، ولما حصل كذا اتعلمت كذا فعملت كذا، وكنت مستمتع ان انا بعمل كذا، فالله جت كذا، الله يا سلام، فقمت عاملاها. فحاله بيحكي تجربته الممتعه مع اكشن حقيقي. عشان كده قلت لكم شوفوا الفيديو لما هي كانت في الحفله اللي هي في يوم من الايام شافتها، في نتيجه بقت مجسده اهي، قبلها صفحات كتير خلاص، فالصفحه دي حصلت. حلو. مدمن الوهم بقى هو عمال يتكلم في كلام عام، كلام مرسل، كلام ديباجات، لكن مفيش تجربة حقيقية عاشها. تجربة فعلا لما حصل كذا وانا قمت عامل كذا فضيعت وقت هنا فتعرقلت في دي، فلما قمت عامل دي اتعلمت كذا فنورت في الحتة دي فقمت عامل دي، فتصدق لما وقعت هنا اوبا ادركت ليه كنت بتقول ان الله لا يغير مثلا ما بقوم حتى يغيروا من انفسهم، فعرفت ان كذا، فيبدأ ساعتها في تجربة جديدة. مدمن نجاح مش كده خالص، مش عايش التجربة الحقيقية او التجربة اللي هو عايشها فعلا بنفسه ولا بسم الله بتجربته الخاصه. يعني حتى كمان مدمن الوهم لو داخل النهارده فاتح السوشيال ميديا كل ما يطلع له فيديو يتفرج عليه بقى مدمن نجاح. عارف انا مش وقته، خلاص بعدين انا داخل اشوف ده، عايز معلومه معينه بعمل سيرش عليها واقوم داخل. انا يمكن في التدبر بالذات اللي حضروا معايا لما كنت بعمل معلومات على التدبر، وان شاء الله لما اعمل كورس فيها هتكلم فيها ان شاء الله، ان اللي بيدخل يفتح كتاب ربنا هو كتاب كنز. لو ما كنتش محدد انت داخل ليه، الشيطان هيلعب بيك لعب، وبحب اسميه بقى خدعة البصائر. ليه؟ لانك كل ما الوعي يعلى والبصائر تشتغل هتبدأ تدرك ان في كل ايات ربنا كنوز. فانت هتخش هنا تلاقي الماس، وهنا ياقوت، وهنا مرجان، وهنا الله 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 ايه ده، اوبا، ودي كده. طب انت داخل تعمل ايه بقى؟ مفيش. بس كل مره شفت كذا وشفت كذا، وتطلع تتكلم مع اصحابك ده اكتشفت ايه في القران كذا واكتشفت كذا، ويقعدوا كده 7 8 9 10 شهور، سنه 2 3. ايوه وبعدين مفيش يا فرحتي. انت دخلت فين بقى التطبيق؟ وزي ما اتفقنا هو ممكن يضلك، لان لو لقاك داخل كده هيدي لك اكتر. يلا شت بقى وتكذا والهامات تجي لك وهوبا تب وخد لف بقى. ايوه فين الاكشن الحقيقي؟ فين بقى الورق والصفحات اللي بتقلبها؟ فين اللي انت بتقيسه؟ مفيش. فتقوم ضايع وانت مش واخد بالك. طيب هقول 3 نقاط وبعد كده ناخد الاسئله، و3 نقاط عايزك تركز فيهم كويس قوي عشان يبقوا حلقه في ودنك وتبقى واعي كويس قوي قوي في الحته دي. عايزك تكون مركز. التجليات اللي بتحصل في حياتك تجليات بتزود تقليب الورق ولا بتزود كلام ومشاعر؟ يعني ايه الكلام ده؟ انا النهارده داخل العب جيم رياضه، عايز اخلي عضلاتي تقوى، فظهر تجلي ان فجاه قام فاتح جيم تحتي وفر لي وقت، وبقى في مدرب كبير متواجد وفاضي يدربني، فحققت نتائج اسرع والوقت بقى اقل وطلع ارخص واجهزته احدث؟ ولا انا عمال اشوف صور ناس بعضلات السلام، ولقيت نفسي طول ما انا ماشي في الشارع اشوف ناس بعضلات؟ تخيل ان انا بقيت كل يوم بفتح السوشيال ميديا الاقي عضلات، الله اكبر. ايه ده بقى يعني؟ وبعدين فانتبه للحته دي. اللي بيحصل لك من تجليات، والاتنين بيزيدوا على فكره، اللي بيحصل لك من تجليات حقيقيه بتخدمك، والفرص اللي بتحقق في حياتك فرص بتزود لك تقليب الصفحات، ولا انت اصلا ما كنتش بتقلب اي صفحه؟ نقطه رقم 2، نوعيه الاتصال. وهنا هتكلم في 3 انواع: اتصالك بربنا، واتصالك بنفسك، واتصالك بالواقع.
يعني ايه الكلام ده؟ اتصالك بربنا يعني هو انت داخل بجد علشان مدرك ان انا ربي جعلني خليفة في الارض، وانا جاي في مهمة ما هياش يعني كلام فاضي ولا لعب عيال، فانا عمال اتطور واتزكى لان هو ده السيستم اللي اله الكون وضعه في الارض. فانا متصل بجد في كونكشن، فلما يحصل حاجة ابدا اتعامل مع ربنا واعرف ان ده يا رب انت كده بتقول لي حاجة، طب هي ايه؟ وابدا اطورها وابدا اشوف النتائج واشوف تقريب الورق بتاعي. ده في ناس، عارف لو انا بقى مثال الكتاب ده خليكم دايما كده حافظينه. انا مثلا الكتاب 200 300 صفحة، فانا عمال اقلب، خلصت 40 50 60، فانا كل شويه شايف التقدم. والله ان في ناس الصفحات عماله ترجع، كانت 50 بقت 40 بقت 30 بقت 20، هو مش واخد باله لانه ما بيقسش، مش مدرك الوقت. حلو، مش واخد، مش مدرك، مش منتبه، العمر عدى ليه؟ موهوم. فعشان كده كل ما كنت متصل بربنا واشوف الاحداث اكتر وبقيم نفسي بجد بصدق، لان المشكله بيدخل الشيطان ايه بقى؟ ما دي دايره ارتياح. يا عم خليك عادي، هو في ايه؟ انا ايه المشكله لما اكون عادي كده اكل واشرب وانام وعادي يعني؟ ولو بدات في ناس بقى يقوم داخلين اللي عندهم كماليه ابيض واسود، الله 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 الله، ده انا طلعت مدمن وهم. لا، زي ما كان حد باعت لي انا خايف اشوف اللايف. ما انت خايف تفوق، وخايف لان الشيطان يخش يعيشك في تأنيب بقى، وده انا طلعت مدمن واقعد اعيط شهر. لا، ما هو ده غلط، ده غلط. امال ايه؟ انا متصل ده اتصال تاني بقى. انا متصل بنفسي، بدأت كويس، يا ربي اشكرك وشكرا لله ان في حد نور لي الحتة دي فابصرتها. ولا لسه في شغل بقى بجد، لا ده انا محتاج اعيد حساباتي. لا ده من فضل ربنا كويس ان شفت ده، لان لو ما كنت شفته كانت السنة دي تبقى زي اللي قبلها واللي قبلها واللي قبلها. اه لا ده انا في حاجات قالها انا مظبط فيها وحاجات لسه، ما هي مش مش صفر ولا 100. كل واحد ممكن يكون بيعمل حاجة 2، حاجات 3، وحاجات 4، ولا في حاجة حد ما بيعملش حاجة خالص. فكل اللي بيسمعني مختلف، بس أنا عندي تواصل بجد، عارف نقاط ضعفي، عارف إيه اللي ممكن يكون بوقعني، عارف كذا، عارف كذا. طب أنا عارف بس مش هشتغل فيها الآن، هشتغل في حاجة تانية. طب ما أجل دي دلوقتي ومخلي ده الأول. وصلت؟ يبقى كل ما كنت متواصل فعلا مع ذاتي بقى ومدرك ان نقاط ضعفي، مش اول ما تحصل اشوف نفسي سيء وان انا وحش واقعد احط احكام على نفسي. لا، ايه المشكله؟ انا بخطئ، ايه المشكله؟ بعمل اخطاء، بعمل كذا، بس انا شايف حجمها ايه وبظبط كذا. فانا عندي تواصل رائع مع ذاتي، وتواصل بقى مع الواقع، وابقى عايش على الارض، مش عايش في الوهم. عايش على الارض يعني ايه؟ يعني انت يومك بيخلص ازاي؟ لان في بعض الناس تلاقيه وتلاقيها ما يتكلم، ده انا والله العظيم طالع عيني وقعدت اشتغل وقعدت اعمل، ده انا بشتغل 18 19 ساعه في اليوم، ولا يقول لك 16 ساعه في اليوم. ايوه تعالى هنا بقى، اللي هو بتعمل ايه؟ طب ممكن لو سمحت تكتب لي ورقه وقلم كده وتقول لي من الساعه كذا للساعه كذا ايه اللي حصل، ومن الساعه كذا للساعه كذا ايه اللي حصل؟ بيقوم واخد دش ميه ساقعه، مش بياخد قلم ولا بوكس، بياخد شلوت بالقدم. ايه؟ لان انا موهوم ان انا 18 ساعه. وسؤال بقى، وال 18 ساعة اللي انت شغال فيهم دي مفيش صفحة اتقلبت؟ مفيش مردود بقى؟ فانت عمال تقيس وتعرف ان دول في الجهد في الفاضي، وان ربنا قال لنا يريد الله بكم اليسر. فانت طالما طالع عينك في حاجة غلط مستمر برضو، حتى ما قستهاش، حتى ما ادركتش ان الجهد ده ممكن يكون في التراك الورقة بترجع للعكس، مش بتقلب بس جهد بقى عنيف. لا، ماشي، مش واخد باله، لان اتصاله بالواقع على ارض الواقع مش موجود. بيعمل تأمل جميل، انا زي الفل. طب يا عم انت اتجوزت وحصل مشاكل وحصل طلاق، واتجوزت تاني وحصل، بس انت زي الفل. طب يا عم انت مفيش فلوس دخل، انا زي الفل. طب يا عم انت ما حولتش معلوماتك لاي حاجه تطورك، ولا علاقاتك مع الناس بقت زي الفل. مفيش تواصل مع الواقع اصلا، انا عايش في اللا لاند.
ليه؟ لانه اصلا المنهج العقلي بتاع ان انا اقوم اطبق واحط اكشن حقيقي عشان استخدم المعلومات بتاعت النفس بان الجسد يشتغل، لا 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 مفيش. وصلت؟ فدول 3 حاجات مهم تكون واعيهم كويس قوي قوي قوي. الفرص اللي بتيجي فرص بتنقلني بجد باخد اكشن تعمل نقلة، ولا فرص وهمية ارقام وشوية حاجات كده ليس لها ايه. ويا سلام انا شفت لون احمر، لو سمحت قول لي كده هو رقم 9 معناه ايه، كل شوية اشوفه. يا عم في ايه يا عم، في ايه يا عم كده. ده رقم 2، ان انا التواصل بتاعي فعلا حقيقي مع ربي، مع نفسي، مع الواقع. دي رقم 2. رقم 3 بقى واخر حاجة اللي قالها هاوكنز وعمل فيها كتب رائعة وعمل كتاب ومن أروع الكتب لازم تقروها، اللي هو power versus force. يعني إيه الكلام ده؟ القوة الحقيقية مقابل الإكراه. يعني إيه؟ أنا لما بسمع معلومات بقوم بقى وهطلع عين نفسي وأكرهها وأدخل، ولا فهمت الموضوع واخد الموضوع بتوازن واخده بمثابرة وعمال مدرك ايه اللي انا بعمله، بيبقى في مقاومه جديده فاخدها خطوه خطوه، ما تعافاش على نفسي، لانك لو تعافيت عليها هتفضل قاعده وهوب هتقلب معاك، ولا انت ماشي باجبار. فنقطه رقم 3 دي مهمه قوي، لان في ناس ايوه الكورس وثانيه واحده وهقعد اكتب كل كلمه بتتقال وهوبا لغايه ما في الاخر ايه الزهق ده وانا ما عادش لاقي نفسي اطبق. ايوه وهطبق يا عم انت داخل باجبار وعمال تكره. مش كده، الدنيا بالراحة. أنا دلوقتي ما ينفعش ما بطبقش حاجة خالص وأقوم داخل على النفس النهاردة أنا مش ماشي بخطة ولا ماشي بهدف ولا اوريدي كنت عامل حاجة للتغيير، ويلا هوب هحضر الكورس وبسم الله ما شاء الله والورقة والقلم وهقعد اشتغل. لما نفسك تطق زي اللي بيقوم رايح الجيم كده أول يومين 3 4 هوب يلا تك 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 يقوم جسمي يقوم عامل المقاومة، تقوم سايبه وانت عمال تدفع فلوس على الفاضي. الموضوع مش كده، تدريجي وخطوة خطوة. وهي دي القوة الحقيقية. المية تأملوها في حاجات كتير، المية ممكن تهد عمارة كاملة وتدوبها بالراحة. حنفية اتفتحت قعدت تنقط والمية تنزل وتتغلغل وتاكل في الأسمنت وتصدي الحديد وتلاقي بتروح واقع في الآخر. دي القوة الحقيقية، القوة اللي مفيش قوة في الأرض تعرف توقفها. قوة المية دي مفيش قوة في الأرض تعرف توقفها، لازم تخليها ما تنزلش. لو نزلت ودخلت في الجدران مصيبة سودة. وصلت؟ لو الجدار داب لازم تهده وتبنيه تاني، ما تعرفش تعمل معها حاجة. دي قوة المية الحقيقية. لكن الإجراه والإجبار لا، غلط، بيعمل سايد افكت عالي. اللي فاهم الحتة دي هيركز معايا في المثال المهم ده. أول ما تنوي تعمل حرب كبيرة هترجع بسرعة كبيرة. يلا جربوا معايا المثال ده، ولو حد جنبك وضحك عليك مش مشكلة، قوم اقف. دايما بعمله مع الناس في اللايف في الحضور يعني، فقوموا اقفوا كده بعد اذنكم. اقف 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 اقف، برضو قاعد يا عم اقف. ايوه كده. جرب تنط لفوق من غير ما تنزل لتحت. نط لفوق. ها ايوه كده، خلي كله يشوفكم بتنططوا. يعني دلوقتي احنا كام واحد؟ 8000 واحد. عايزين 8000 واحد بيتنططوا. لو ناقص واحد هخنجه. ايوه كده، نط لفوق كمان من غير ما تتحرك من غير ما تنزل. طب جرب بقى انزل عشان تنط. حلو، ركز معايا بقى. فانت دلوقتي جربتها، حاول تعلي هتنزل اكتر. حاول تعلي النطة لفوق اكتر هتنزل اكتر. ده سنة كونية. خلاص. خلي بالك بقى، واحد اصلا ما كانش بيحرك عضلاته وجي ينزل مرة واحدة وينط ومجي يشد عضله، ممكن العضلة تتقطع.
لكن لازم الاول يعملها مره في مره في مره في مره في مره، بيقيس اهو، وكل مره بيشوف هي فين ويغمض عينه ويتخيل وينط تاني ويتخيل لغايه ما تلاقيها عماله تعلى وتعلى. فانت عمال تبذل الجهد العقلي مع الجهد المادي وبتدرج. فاللي بيقوم داخل مره واحده وهو مش مدرك اللي بيحصل ده، التراجع هو مش شايفه، لانه بيحصل على مستوى النفس. انت الان في الجسد شايفه، فانت عرفت تقيسه فهتطلع تاني. لكن على مستوى النفس كل ما تحط هدف كبير وتقوم انت داخل كده من غير حسابات ومن غير منطق، بتقوم انت عامل تراجع، فتلاقي كله بيلخبط وكله عمال يقع، وتلاقيه يا دكتور لما دخلت طبقت عمال تنهار. ما انت اصلا عملت مره واحده، ما تاخدها بالتدريج. يا اما تبقى عارف انك هتنزل مره واحده تبقى قدها وتقوم يلا لين نفسك وهوب طالع، تبقى مدرك ده. زي اللي بيخش مثلا يعمل تنظيف. التنظيف يا جماعه خدوه تدريجي. وانا يمكن عمري ما عملت حاجه كبيره عن التنظيف ولا كورس تنظيف. ليه؟ لان ما ينفعش مره واحده. هتلاقي كل كورس كده احط ليه في حته تنظيف، وانت عمال تتدرج، المنهج متدرج، فيلا ازوده شويه ازوده شويه ازوده شويه، فكل ما الكورس يتعمق التنظيف بيعلى. اللي بيخش يعمل تنظيف مره واحده، يعني مثلا كورس سينكرونايز، لانه من الكورس القوي مش هينفع يدخل، لان لما تعمل تنظيف مره واحده وانت اصلا ما كنتش جاهز بيحصل رد فعل عنيف في الجسم. طب ليه؟ خده الاول تدريجي، افهم طاقه الاول، احضر مدمن نجاح، ابدا طبق عشان تنطلق. حقق اللي مش عارف يحضر مدمن نجاح، ما انت ما تجيش كده ان شاء الله النهارده هيبقى عندك فلوسه وعارف تسافر وعارف تظبط وقتك. ما ينفعش، بتخدع نفسك. حط خطة الآن، ابدأ تدرج خطوة خطوة. اللي عرف، عشان كده هتلاقي اللي حاضر مدمن نجاح طبيعي عرف يحقق نجاحات قبل كده، فده التسلسل بتاعه. فتلاقيك بتبص عليه. ايوه، ساعات بعد سنة الناس يقول لك ايه، ما هو كورس للناجحين بس. ما هو الناجحين بس، مش للي قاعد مأنتخ. نجح، عرف يكسب، عرف يظبط وقته، عرف يسافر ويجي. عشان كده انا بقيت بخلي الكورس في اماكن معينه، مش هقعد اسافر زي زمان بقى في كل دوله، لا، هو الكورس مركز في مكان واحد، اللي عايز يجي مش عايز يجي هو حر، مع احترامي طبعا للجميع. يعني هيبقى في اماكن محدده بس، مش هتحرك بعيد عنهم، يعني بحيث يبقى خلاص بنتجمع كده اكبر قدر، وما شاء الله بنعمل اكبر نفع. حلو. وباقل جهد، مش هقعد بقى اسافر واعيده 50 مره. المهم، فمهم اكون مدرك ده، وعارف ان انا عشان احقق النجاح ده بحقق نجاحات قبليه الاول ونجاحات ملموسه، وعرفت اطبق كذا، عرفت حتى اخد كورس بسيط مبلغ ابسط في الاكاديميه اونلاين، اقرا كتاب، ابدا اطبق. ليه بقى؟ ركزوا كويس قوي في الحته دي، قلتها كتير بس عايزك الان تعرفها عشان تبقى مدرك الكلام ده. خالق الكون بحيث انك لازم تنفق لكي تستفيد. هعيد الجمله تاني، لازم تنفق لكي تستفيد. لو ما أنفقتش وعايز تستفيد بجد وعمال تقاوح في الإفادة، هيحصل لك إنفاق غصب عنك. بس لما يحصل غصب عنك بقى هيجي بحاجات توجعك. يعني إيه الكلام ده؟ يعني واحد النهاردة عاوز ينفق، والإنفاق شامل حاجات كتير. هينفق من وقته، هينفق من ماله. أعلى إنفاق المال والنفس، إن أنا عزلت نفسي. عشان كده يمكن انا عامل كده مدمن نجاح. انت قاعد 8 ساعات كل يوم. ايه؟ في ناس نعم، ده حد يقول لي ايه هيقعد 8 ساعات؟ قلت له وانت متخيل ما فكرتش ان اللي عامل الدوره واقف عمال يتمشى 8 ساعات رايح جاي 8 ساعات؟ يقول لي بجد؟ ده مش ليك خالص بقى، روح انت، مش بتاعتك انت، خليك انت قاعد كده ما انت كل ما تبقى فاضي افتح لك نص ساعه في مكان، خد كورس اونلاين، ده اخرك معايا. لكن تحضر بقى، تطبق، تاخد حاجه بجد، تقتطع من يومك، ده جهاد نفس. ان انا وقتي وحياتي وشغلي وقفتها عشان اقعد كده. وده موجود في الدين، هو العزله، اللي هو ان انا اطلع اعمل اعتكاف، ان انا افصل. ده جهاد نفس على فكره، ان انا افصل ويلا. طبعا مش جهاد نفس اروح ابوتها زي ما هم للاسف قالوا في الموروث، اروح جايب نفسي اولع في نفسي او اروح اموت يعني. المهم شوف الشيطان عملوا ما تودي في داهيه، ما علينا. المهم، فان انا حبست نفسي عن شهواتها، قتلت نفسي عن شهواتها، واقدر ساعتها ابقى ملتزم بعمل شيء محدد لمده محدده عشان ابدا فعلا ابقى عملت تغيير. ثانيه واحده، استعدت القياده على النفس، واستعدت القياده على الوقت، وانا المتحكم كقائد في المال. فده نوع اللي بيعمله بإرادة. خلاص. وبعد ما خلصت، لو ما برضو ما أنفقتش وقت للتطبيق، ووقت لأن أنا أبدأ أختبر، ووقت لأن أنا أخطئ
واتطور، ساعتها مش هتعمل تطوير في حياتك كبير. ووقت في ان انا اخد شويه بشويه وانطلق لاعلى وانطلق لاعلى وانطلق لاعلى. خلصت صفحه بقى 5 بقى 20 بقى 100، جبت 100 بقى 1000 بقى 10000 بقى 100000 بقى مليون. ده التدرج الطبيعي، مش 900 هو ويلا اضرب واكسب ويا سلام وهوب واو معايا. عشان كده حتى كمان في عامل بصائر لو لاحظتوا لغيت كل الهدايا والمسابقات. فوق بقى، خليك في ارض الواقع، قوم طبق خلاص. المهم الحاجه التانية اللي مش مدرك ده، الكون هيخليه ده بقى، ربنا وضعه في الكون كده، هيبدأ ينفق منك غصب عنك. هتلاقي عمر بيعدي بس في الفاضي، جهد في الصحة عمالة تعدي، وممكن يجيلك أمراض ويجيلك مشاكل وخسارات مادية رهيبة كان ممكن تكسبها لو أنت اللي ذاكرت بمزاجك. خلاص. عشان كده العالم الغربي للأسف بيعمل إيه، وربنا قالها في القرآن وهم أكتر حد بيطبق الحتة دي: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. خلاص. أنت عارف قوم طبق، مش عارف اسأل أهل الذكر. لأنك لو ما سألتش أهل الذكر هتبذل وقت وجهد وخسارات ولخبطة غيرك ممكن يكون خدها في وقت وعاش سنين. يعني أنا مثلا عن نفسي قعدت 8 سنين طالع عين اللي خلفوني بخسائر مادية ومشاكل إلى آخره لغاية ما عرفت معلومات. حلو. اللي مش هيعرف ده هيعدي. في ناس النهاردة معلش ممكن تبقى صعب عليكم، عمال يسمعني بقاله فترة دلوقتي من مثلا من أول ما طلعت 2009 ولا حاجة، ولغايه النهارده لسه مش عامل حاجات حقيقيه في حياته، عمال يعيش التجارب لانه ما حطش اكشن حقيقي يوم يطبق، ما حطش اكشن حقيقي اشتغل، فعمال يعيد اختراع العجله وعمال يجري يطبق تاني. وبعد فتره تصدق اكتشفت ان كذا. طب ما يا عم دي موجوده في دوره بقالها 20 سنه محطوطه، طب كنت اقراها الاول عشان تبني عليها بقى. ده موجوده في كتاب بس حد حكاه، طب كنت اقرا حتى. يا سيدي مش عارف تشتري دوره، اشتري كتاب يبقى على الاقل انفقت اول صفحه. روح انزل ابذل جهد كتاب. والله العظيم ما تزعلوش مني، في حد لغايه النهارده مستخسر حتى ينزل يشتري كتاب بياخده PDF على النت. يعني حتى مستخسر ينفق وعايز ينجح وعايز يبقى مليونير. طب اعمل حتى انفاق، حرك الصفحه الاول، اعمل حاجه ماديه، طلع من الاول. وصلت؟ لان هو لازم انفاق نفس، انفاق مال الاول، ده رقم 1 الترتيب القراني، مال ثم نفس ووقت بعد كده. وطبعا المال من الوقت. ما عملتش ده هتنفقهم برضو. وده ملخص، خلي بالك ممكن حد يسمعني ايوه ده عمال يسوق للدوره. انا بقول لك خلاص خبره، اقسم بالله لما انا ادركتها بقيت بسافر وبدفع فلوس بره وباخد محاضرات من خلاصه المحاضرات بره، ما انا عرفت انجح. قبل كده لما كنت قاعد والله قعدت 4 5 سنين عمال عايش على المجاني بس يا فرحتي، مفيش انفاق. كان الانفاق بقى من تعبي ومن مشاعري النفسيه، من ضيق نفسي، من مشاكل، من صحه جسديه بتروح، من لخبطه حصل. الانفاق هيحصل برضه. مش انت عايز تنجح لازم تنفق. هعيد الجملة، عايز تنجح هتنفق غصب عنك او بارادتك، انت اللي تختار بقى. على الاقل انا اختار انفق بمزاجي في الوقت اللي انا عايزه بدل ما يحصل لي انفاق غصب عني. ولو دخلت في حتة بتعملها لاول مرة ساعتها هيحصل انفاق برضو بس لخبطة ومشاكل وخسارات. وده اللي بيحصل بقى في نوعية العقبات اللي بتيجي للناجح لما يبدأ يكبر، بيبدأ يتعرض لحاجات جديدة عليه فيبدأ يحصل له انفاق تاني. طب عندك اهل ذكر اسألهم، او ما عندكش اعرف ان انت هتنفق وقت وخسارة مادية وتجارب وتحرق فلوس عشان ده طبيعة لازم هتحصل، لازم انفاق. حلو. دي حتى بقولها في كورس الاستحقاق، لازم انفاق، بلا انفاق لا استحقاق. وحتى اللي احنا ممكن نشوفه يا وما ينفعش، زي القصة بتاعت سيدنا موسى عذرا، حلو عذرا دي، عذرا. سيدنا موسى والبنتين لما لقاهم عايزين يشربوا ميه او يعني ياخدوا ميه ما عرفوش، فكان قاعد كده في الظل شويه فلقاهم فقام وسقاهم. واحد قاعد في الظل لقى بنتين رايحين يجيبوا ميه، لقاهم مش عارفين ياخدوا الميه، قام سقيهم. حلو. ايه اللي حصل بقى؟ دقائق. ايه اللي حصل؟ ركز كده في الايه. رجعوا بعد كده قالوا له بالنص: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. أبوهم رسول وهو رسول وأنا اديت لكم مية. لو عايش بعقلية الفقير بتاعت اليومين دول بقى، لا يا عم لا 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 عيب عيب هتاخد منكم أجر عشان الفلوس، لا لا يا بنتي امشي امشي امشي.
وفاكر ان هي شكلها صح. لا بالعكس، قام رايح معاهم. رايح، ركز معايا، ده رسول رايح لرسول ياخد اجر ان بنتي ما عرفتش تشرب فانت شربتها. ده سيستم الكون. حلو. نيجي في حتة تانية بقى، ان الرسل اللي ربنا امرنا باتباعهم في الكتب اللي ربنا نزلها، ده الوحيد اللي ما ينفعش ياخد اجر. اتبعوا من لا يسألكم عليه اجرا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ما ينفعش الرسول يجي النهارده كده ويقول لك ربنا نزل سورة مثلا سورة القدر او سورة الاخلاص، طيب هاتها لنا اديني فلوس بقى. مفيش حاجه اسمها كده. هو رسول بآيات قرآنية يديها لك من غير ما ياخد فيها فلوس. وصلت؟ عشان كده انت مأمور باتباعه بقى. لو لقيته بقى عمال ياخد فلوس من الآيات اللي اداها لك، لا، هنا بقى في حاجة غلط. انت معاك آية هتخبي الآية وهتخبي السورة عشان تاخد فلوس، يبقى هنا بيستنفع منك عشان يعرفك ربنا. دي مصيبة سودة. يبقى انت هتقلق ساعتها. من علامات الرسل ما ينفعش ياخد منك فلوس عن نظير الكتاب اللي بيديهولك. لكن لو حد نضى هيطبعه، بياخد نظير المطبعه اللي طبعها، ما طبع فلوس. وصلت؟ حد اجتهد وطلع معلومه وطلب اكتشفها بعد سنين معاناه، هيديك الشرح بتاعها، ده شيء. لكن الايه نفسها ما ينفعش حد ياخد عليها فلوس عشان يديك الايه القرانيه. لا، مصيبه سودة. وصلت؟ وبالتالي ويمكن ده عمل جدال زمان في التراث اللي عارفه بقى، وقعدوا يقول لك لا، اللي بيحفظ القران ما ينفعش ياخد فلوس. يا جماعه ده هو بيحفظ، بيعلمك طرق لازم عملوا جدالات كتير في الحته دي يعني. المهم، والجدال اللي عايز يقرا بقى يتعمق فيها يعرفوا ساعتها، واراء بقى وخبطوا في بعض وحصل مشاكل كبيره مع ناس كتير. المهم، فاللي انا اقصده ان لازم اكون مدرك ان من السنه الكونيه الانفاق عشان تاخد. فكل ما كنت عاوز تحصل على اشياء اكبر، كل ما كنت جاهز لعمل انفاق اعلى. طيب، هناخد بقى بعض الاسئله. بسم الله. ممكن ساعتها لو سمحتوا كده يا جماعه، نانسي سمعينا صوتك الجميل. يا مساء الخير عليكم. يا مساء الروقان والروعه. جايبين اسئله كتير قوي. طب قولي لي يلا. خلينا نبدا كده باول سؤال. علي صوتك، يا ما تعالي هنا اسرع احسن. ها، بسم الله. اول سؤال. يا دكتور، ايوه. احب عالم الواعيين واهل الوعي. حلو. واشعر بتناغم روحي معهم، انجذب لهم، واشعر المتعه في التواجد بقربهم. حلو. هل انا كده مدمنه وهم؟ طيب. بحب عالم الوعي، وبحب الناس الواعيين، وبحس بالمتعة في القرب منهم. هل أنا كده مدمنة وعي؟ هو السؤال ده حتة ما شيء طبيعي. البني آدم، أنا عن نفسي بحب الناس الناجحين، وبحب قربهم، واللي فيهم منهم أصدقاء كبار ليا أعرفهم بقالي سنين معايا، وبحب اللقاءات بينهم. لكن أنا بقى ما بحققش نجاح، تبقى مصيبة سودة. بحب بس كده اسمعهم، والله انا في يوم من الايام هيبقى معايا فلوس، انا في يوم من الايام هبقى ناجح كده. اسمع راجل الاعمال هو ناجح وعمال يكسب ويحكي المشاكل بتاعته وازاي نجح وبقى كبير وبيكسب كذا كذا، وانا عمال سرحان كده. انا في يوم من الايام هبقى كده. وتعدي السنه والتانيه، وانا في يوم من الايام قبل كده هجيلك واديك بوكس في عينيك، يلا في مناخيرك، عشان بوكس مناخير بيعمل كده مدمن وهم. لكن بحبهم وبستفيد من خبراتهم وبقوم اطبق في الواقع والورق بيتقلب، يبقى ساعتها انا ماشي صح. اللي بعده. ويا دكتور برضو، ما انا محتاره، هم اهل الوعي ومجتمع الوعي، هو مجتمع حضور الدورات ولا مجتمع اللي بيتكلموا؟ انا اتلخبطت يا دكتور. الله عليك، يا سلام يا نننس. بص بقى، انا عشان كده حته الوعي ومش الوعي انا بحبها. شوفوا الجانب يعني انا لو ركزتوا كده، مدمن نجاح مثلا، ما رضيتش اطول لكم في التفاصيل، بس مدمن نجاح لا يصنف. يعني تيجي تصنفه ما تعرفش هو يا عم متدين ولا بتاع علم نفس ولا بتاع وعي ولا بتاع طاقه ولا بتاع هو ايه بالظبط، هو سلفي ولا سني ولا شيعي ولا ما تعرفش تصنفه. حلو. اللي بيتصنف وبيحب ياخد ديباجات معينة. عشان كده لو ركزتوا، أنا متعمد دايما أستخدم عبارات جديدة بعيدة عن أي تصنيف وأنا قصدها،
من اول ما حتى عامل تحيه مختلفه عشان التصنيف. خلاص التصنيف ده ممكن حد. والميزه بقى عشان ابعد عني الوهمين، هيخش كده يا عم ده ما قالش السلام عليكم امشي، ده شكله وحش، يا عم ده ما بيقولش صلى الله عليه وسلم لما يتكلم، انا عايزك تمشي. انا الناس دي كلها عايزك تمشي بقى، اللي بيحط تصنيفات دي كلها وعايز يمشي كده ده مش عايزه اصلا معايا. حلو. عشان كده من اكبر النجاحات اللي حصلت في حياتي لما الهجوم بدا الناس بقى تطلع تهاجم وتشوه سمعه، بعدوا اصلا من فضل ربنا، مش عايزهم دول خالص. انا عايز اللي بجد بيستمع القول يتبع احسنه. فانا مهم اكون واخد بالي بقى ايه، ان انا حته بقى اهل الوعي ومش اهل الوعي. ما انت اقعد النهارده مع اي حد ناجح عمره في حياته ما سمع دوره تنميه بشريه هيقول لك قواعد زبد. ما هي الدورات دي جايه منين؟ من ان حد قعد سمع الناجحين، تعالى بقى قول لي خلاصه خبرتك وطلعها في شكل دوره بس خلاص. فتخيل بقى لما يكون اللي بيقدم الدوره واحد اوريدي اتحط في ظروف واتحط في مواقف. وعشان كده انا كل مره اللي بيحضر معايا عارف المعلومه دي، كل مره هتلاقي الدوره فيها تطور اكبر من اللي قبليه، لدرجه ان من كتر التطور ساعات بعلي اليوم. المره دي اكبر مره يبقى 4 ايام لمده النجاح. ليه؟ فيها دوره انا شقلبت الدوره كلها اصلا، يعني حتى المذاكره معظمها بتغير معايا، والمعلومات اللي في الدوره كلها تقريبا اتشقلبت اساسا يعني. ليه؟ عشان كل ما الواحد بيلمس حاجات معينة في الناس بتحط حاجات أعمق بكتير، ولما نطبق بنشوف نتائج فبيطلع بعد كده. لكن أنا بقى عايش موهوم بقى المجال، أنا ما بحبش بقى حتة أهل الوعي وأهل المعرفش مين والحتة دي. تفضلي يا جميل. يا دكتور. أيوة يا جميل. تفضلي يا قمر يا حلو أنت يا حلو. أنا كنت بعتقد إن هناك دائما إشارات وأنا لا أعتقد. أيوة الرسائل، أيوة احكي لي رسائل. أيوة رسائل، اديني رسائل. أن هناك إشارات ورسائل من رب العالمين أيوة بتيجي طول الوقت لينا علشان نتأكد إن إحنا على الطريق الصح. فأنا كنت بقعد أركز في الأحداث اللي حواليا علشان كنت بشوفها إشارات من ربنا ليا عشان إذا كنت أكمل في الطريق ده ولا لا. هي محاضرة الرسائل نزلتها على اليوتيوب؟ ده احنا مخبطين في انا ازاي ما نزلتهاش؟ خليني انزلها لكم. مش عارف ما نزلتش صح. طيب ركزوا معايا. سؤالي طيب. انت لسه ما كملتيوش؟ تصدق؟ طب يلا اتفضلي. فهل ممكن فعلا يكون ان انا اقعد اتامل بقى الاحداث دي واعتبرها اشارات ورسائل، اكون كده اجمال للوقت؟ يا جماعه ركزوا معايا. اقوى اشارات تعرفك انك ماشي صح وانت بتقرا الكتاب ان الصفحات بتخلص بسرعه وانت واعيها وفاهمها، في صفحات بتتقلب. اقوى اشارات تعرفك انك ماشي صح في مجال المال ان دخلك فلوس وعمالين يزيدوا، كل 4-5 شهور بيزيد، كل سنه على الاقل بيتضاعف معايا. يبقى انا في دي رسائل اهي. لكن انا شفت ما اعرفش ايه في السماء، انا شفت نجم مش عارف مين، انا لقيت عربيه، حد مره حد جه بيقول لي انا ربنا بعت لي اشاره. قلت له يا عم ما تتكلمش على ربنا. من اكبر المصايب اللي ربنا قالها عن الشيطان، انتبهوا كده، انه بيودع العداوه والبغضاء وبيخليهم يزدادوا في الفواحش، وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. يعني ايه بقى؟ اصل ربنا قال لي، ده ربنا عمل. يا عم مش كده. ليه بقى؟ انا ربنا بعت لي اشاره النهارده رائعه ان انا ماشي على التراك الصح. ايوه ايه؟ في حد ركن بعربيه غاليه جدا تحت بيتنا النهارده، يا ربي قلطم وكده كتير بقى. طب تعالى انت يا حبيبي، من اول ما بدات تطور نفسك كان من امتى بتسمع حاجات محاضره؟ انا بسمعك من 3 سنين. يا فرحتي. تعالى بقى ال3 سنين دول 12 و12 24 و12 36 شهر. ده لو كانت ست كانت خلفت وشبعت خلفه. من العدم ما اتجوزش، كان اتجوز وخلف وانشأ بني ادم اهو من العدم. انت عملت ايه بقى؟ ايه النتائج؟ هو لازم اقيسها ماديا يعني؟ ايوه يا سيدي مش ماديا، انسى المادي. ايه الخطوات اللي حصلت؟ ايه التطور اللي حصل في السكن، في صحتك، في افكارك، في شغلك، في عملك؟ فين؟ لازم تقيس. لا، ما ربنا عمال يبعت لي اشارات وخلاص. فده وهم رسمي. عشان كده انتبهوا بالله عليكم، لان لازم تكون مدرك ان الشيطان ربنا قال لنا عنه، قال لأقعدن لهم صراطك المستقيم. فالصراط المستقيم هو أقرب، حتى بيقولوها في الهندسة، أقرب طريق بين نقطتين الخط المستقيم. فإزاي بقى خليك فتشت عن تحقيق نتائج؟ هديك بقى واقعد اوسوس لك بقى وعيشك في اللالا لاند.
فانتبهوا الله يخليكم من الحته دي. ايه تاني يا نانس؟ طيب يا دكتور، هل من الممكن أن تتحقق النتائج في جانب واحد فقط من حياتي؟ يعني أنا أخدت دورات وبدأت أطبق، اللي حصل إن أنا لقيت وظيفة، جالي وظيفة، بس كل جانب العلاقات، جانب علاقتي بنفسي، جانب المال، جانب علاقتي بربنا، كله لازال الوضع فيه منخفض جدا. طيب السؤال هل ينفع اتطور في نقطه واحده او في جانب واحد وبقيه الحاجات مضروبه؟ الجواب لا، 100%. ركزوا معايا كده. لو الجوانب اللي انت مركز عليهم 8 7 على الأقل أكتر من 50 إلى 70% يكون بيتطور، يبقى أنت ماشي صح. لكن جانب واحد بس، وفي الغالب جانب بقى انك بتقعد تعمل مديتيشن وانك بقيت رايق، انا ما عدتش بنفعل زي الاول، انا بقيت بكونكت كده ويا سلام الله. هقول لك المخدرات بتعمل اكتر من كده. حلو. يعني في ناس للاسف بدل ما يروحوا للحبوب المخدره اللي هي بتخليه يفصل عن الواقع، بدأ يستخدم التأمل مخدرات. عشان كده قالوها، يمكن قايلها في كورس ايه مش فاكر، كانت كورس ايه بسم الله مش فاكر، يا مدمن نجاح يا حد تاني. الاستحقاق. ايه بقى؟ يقول لك ايه الفرق بين الحالم الحقيقي واللي عنده احلام يقظة موهوم؟ الاتنين بيحلموا ويتخيلوا ويفكروا. الحالم الحقيقي الناجح الحقيقي هو اللي بيحلم ويشوف ويستمتع ويتحفز، فالطاقة بتخش يقوم زي البولدوزر ياخد اكشن ويتنفذ ويحولها لواقع. والموهوم بيقعد يوصف جمال الحلم وروعة الحلم وروعة المشاعر الجميلة، وقاعد بقى في الوهم. فكل ما الدنيا تخرب حواليه يتخنق، يقوم رايح يعمل تأمل عشان يرتاح. وانا قايلها في كورس قوانين الاستحقاق ان دي من اعلى قوانين التدمير الذاتي، ان انا ابدا استخدم التأمل كمخدرات واستخدم المعلومات دي لان انا اتخدر بيها وافضل قاعد بقى واتخيل واهرب من الواقع. فين بقى الاكشن؟ مفيش. فانتبهوا بالله عليكم الحتة دي. ايه تاني يا جميل؟ يا دكتور، أنا عيلتي كانوا دايما بيقللوا من شأني وبيحبطوني، فأنا عايزة أتطور وأنجح عشان أثبت لهم إن أنا شخص ناجح. هل أنا كده مستحقة للنجاح علشان أنا بتحرك وبتطور لإثبات شيء للناس طيب. بره، مش عشان ربنا؟ طيب اللي عنده زي السؤال ده، عيلتي عماله تحبطني وانا بقى عايز اتطور واتدرب واثبت لهم ان انا ناجح. هسألك سؤال، مخبي نفسك بقالك قد ايه منهم؟ السؤال التاني، عمال تعمل حاجات فيك وتطلعها على السوشيال ميديا عشان تبين لهم قد ايه انك ناجح، لكنك في الحقيقة ما عملتش حاجة. كم مرة عملت كده؟ لسه قايلها من شوية، انت بجد قايم قيمة حقيقية، عبد من عباد الله، خليفة، بعيش التزكية لأن ربي اللي أمرني بكده وبطبق، وهو ده فعلا معياري. وانا بنتكلم في ده بالتفصيل في كورس بقى اسمه الثقة بالنفس. عشان كده بقول لك انا عامل منهج مطور، هتلاقي كل ده بيتغطى. لو ما مشيتش متدرج هتلاقي الدنيا بتفرط منك خلاص. ولا الصح بان انا قاعد عمال اثبت للناس، وده عدم ثقة بالنفس على فكرة. من علامات عدم الثقة ان انا طب انا هوريهم، طب انا هعمل اوكي. ممكن نعتبرها محفز، بس ما ينفعش تبقى هي القائد، ما ينفعش تبقى هي اصلا المحرك الرئيسي. ممكن لو حد جه قال لي كلام سلبي استخدم ده، طب انا هوريك بقى انا ممكن اعمل ايه، طب انا هوريك انا ممكن اعملها ازاي. خلاص بنزين، بس ما يبقاش هو ده محرك الرئيسي، بالعكس فخدها بسرعة وانطلق. لكن ما ينفعش طبعا تبقى هي المحرك الرئيسي، وإلا هتقع وهتحبط وتلاقي نفسك بتصارع الزمن وعمال تجري وهتعجز بسرعة. وانتبه يا دكتور، لا أستطيع منع نفسي من حضور الدورات. الله. استنى كده استنى كده، دكتور طالع من بقك زي العسل، قوليها تاني. يا دكتور قوليها تاني الله يخليك كده، نركز عجبتني. بقى، طب يلا. نركز. طب يلا. لا أستطيع منع نفسي من حضور الدورات اللايف. أخلص دورة وأروح لدورة لمدرب آخر، وهكذا وهكذا. بعتبرها ده جانب الترفيه في حياتي. لما أجي أتفرج بقى على محاضرات أونلاين،
بمل وما بقدرش وبزهق وما بكملش. طيب ما بقدرش امسك نفسي لما الاقي محاضرات لايف. بصوا يا جماعه، من الخطأ جدا ان انا اعتبر المحاضره كانها فيلم سينمائي، كانها سينما. فانا رايح مستمتع، طبعا الجو والاجواء بتبقى حاله ممتعه رائعه صح، بس انا مش رايح عشان ده. انا لو ما كنتش لمست نتائج فعلا لما انا حضرت طبقت ولمست نتائج فانا رايح ازود، لا، يبقى خطأ تام. او ان انا بقى يلا بقى انا مستمتع في يلا فلان بقى وفلان وفلان عمال من كل فيلم اغنيه كده، برضو غلط وتشتت. مهم اركز كده واسال نفسي سؤال، انا فعلا رايح ليه؟ هل انا قلبت كده صفحه ومحتاج بقى ازود او اخد بالي من اللي ناقص عندي، او من ليه في المحاضرات الجماهيريه او الحضوري ما بيبقاش فيها منهج مسجل؟ لان هي تكوينها ان كل مره متطوره بحسب اللي موجودين فيها. حلو، فما ينفعش اللي بعيد يكون بيحضرها. ليه؟ هي بحسب اللي بيحصل، فتلاقي كل مرة في جديد، في زيادة، أسئلة بتطلع، المحتوى بيتغير بأمثلة مختلفة بحسب أسئلة المتواجدين. هي بتكون مصممة اللي حاضر معايا تاخده من المكان اللي هو فيه. وحاجات عامله زي مثلا مدمن نجاح بتاخدك من اللي انت فيه، في حاجات عامله تعملها وبناء عليها بقومهم اسالهم عشان نعمل ايه في اللي انت فيه دلوقتي حالا. فانا بصممها لك دلوقتي، فاللي حاضر الدوره دي مع مجموعه ناس هيبقى اللي بيتقدم له غير مجموعه تانية في دوله تانية. وصلت؟ فانا لما اكون بقى بحضر كورس وفعلا لمست نتائج في حياتي وعمال ازود، اقول لك صح، اوكي، مفيش مشكله. لكن انا بقى واخدها ومستمتع والله عاجبني الموضوع واخدها كسينما، اعرف ان انت بتضيع وقت. ونصيحه مني، وفر فلوسك واقعد في بيتك. يا دكتور، يا نعم يا عسل. لما بيبقى في لايفات وحاجات اونلاين دايما بمسك الورقه والقلم واقعد اكتب وراك حبيبه قلبي، كل كلمه، ولو فاتني حاجه ارجع اعيد من الاول واحس بالخوف لو فاتني اي حاجه وما كتبتهاش. بصوا بقى السؤال ده للي قاعد بقى عمال يكتب وخايف لا يفوته حاجه ومن بيسمعها، نصيحه مني من القلب. لو انت صادق ومدمن نجاح حقيقي هتبقى عارف نظرية أو قاعدة سموها أو أطلقوا عليها قاعدة باريتو. يعني إيه قاعدة باريتو؟ 20-80، ابحثوا عنها. هتبقى قاعد بتسمع، مش شاغل نفسك بالكتابة ولا شاغل نفسك بتسجيل المعلومات، ولكن الحاجة الحقيقية اللي انت هتقوم دلوقتي عايز تطبقها، فتبقى 20% من المحاضرة كلها اللي هتعمل لك 80% من حياتك، حتى لو نسيت الباقي هي اللي هتقوم منورة جواك. وهتلاقي تقوم ساعتها وكاتبها في ورقة وتك، عشان لما اخلص احط لها خطة وابدأ اشتغل فيها. ارمي الباقي يا سيدي. ليه؟ كل الحضور مش هينفع يبقى كل المحاضرة بتفيدهم زي بعض، لا. وده اللي بيحصل في اللايف اكتر. المحاضرات الجماهيرية اللي بيكون او قصدي الحضورية، يعني بيبقى كل حد حاضر هياخد الحتة اللي هو عايزها، دي اكتر حتة هتفيده في الدورة دي. حلو، الباقي مش مشكلة، بس انت لما تبدأ ساعتها تتدرج هتبدأ مرة في مرة في مرة تتطور. المسجل بقى انت مسجل، انت نفسك حتى حلقة مسجلة، لو كورس مسجل في الأكاديمية زي قوة الكلمة والتفكير أو أي كورس في الأكاديمية، هتلاقي نفسك لما حضرته وهو مسجل أهو في حاجات نورت عندك، قوم يا عم طبقها. ولما هتطبق وتبذل جهد ونجاحات، لما هترجع تعيده هتلاقي اللي انت كنت عايزه انت راح طالع لك. لو صاحبك بيتفرج معاك ولا اخوه ولا اختك يطلع له حاجة تانية. فكل واحد بياخد اللي هو صادق في انه يقوم يطبقه. لو انت بقى مش بتطبق هتلاقي المعلومات كلها واو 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 واو، ايه ده، لازم اكتب اكتب اكتب، وتقعد تكتب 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 وتفرح بالكتابة، وتبعت لي بقى على السوشيال ميديا او على الخاص، يا دكتور بص انا كاتب قد ايه، انا كاتب قد ايه. بقول ربنا يستر يا رب بس تكون بتطبق. وبيقعدوا يكتبوا، وفي ناس ملخصين الكورس كله معايا. ايه ده؟ ايوه، انت بتطبق ايه بقى؟ فين الاكشن؟ يا فرحتي، يا ريتك ما كتبتش اي حاجه بس خدت لك معلومتين 3 حقيقيين
وقمت طبقتهم عشان ترجع تكمل الباقي. فالمهم هو التطبيق اللي بيجيب نتيجة يا جماعة، هو اللي انت خدت فيه وعي نفس مع وعي جسد وقمت طبقته وبدأ في صفحات تتقلب وقسته بعد شهر جاب نتيجة عاملة ازاي. من الآخر اللي بعده. يا دكتور حضرتك كلمتنا عن البصائر. انا لما بعمل تمارين التامل بحس ان حد هيكلمني فبيكلمني، احس ان انا هقابل حد فبقابله، احس ان في حاجه هتحصل وبتحصل. هل انا كده معناها ان انا البصائر شغاله عندي؟ لا، معناه ان العيار زودته شويه، معناه ان انت غير الصنف. بص بقى السؤال ان انا لما بعمل تدريبات تامل كده ممكن احس ان حد بيكلمني وحد كده. بصوا يا جماعه ركزوا معايا، لازم نكون مدركين ان في قوة ربنا وضعها في الكون، قوة ملائكية وقوة شيطانية. خلاص؟ ويمكن دي من افضل الحاجات اللي انا اتعلمتها لما روحت درست الطاقة من مدارس كتير. ليه بقى؟ لقيت حاجات انا اسف مع احترامي للجميع، يخرب بيت التخريف. يعني الشيطان مشتغلهم احلى اشتغالة. خلاص؟ عشان كده الجانب ده لازم تكون مدرك ان هو عامل زي الجانب المادي. زي ما في بكتيريا نافعة في بكتيريا ضارة. اللي مش مدرك بيبدأ يخاف ويخوف الناس. كله غلط. لا، مش كله غلط، ولكن لازم الأول أبقى عارف، لأن فيها خطوات. يمكن حتى اللي درس بقى تأمل على إيدي زي كورس الطاقة، أنا بتكلم وإزاي أصلا ربنا حاطط لنا خطوات قبل ما تخرج من العالم اللي انت فيه تدخل العالم الطاقي اللي انت ما تعرفش فيه اي حاجة خالص دي، عشان ما في حد يشتغلك. هي حتى الفتحة بسم الله يعني هي فيها طاقات اصلا فاتحة وحامية. وعشان كده ربنا حتى اللي هيقرأ الكتاب قبل ما يدخل يتدبر عشان الشيطان ما يلعبش في مخه حاططها له في الاول. هي فاتحة كل حاجة، فبتنور لك الدنيا جوه. وليها حاجات في الطاقه كتير، انا ممكن نتكلم عنها في كورس الطاقه بالتفصيل، عشان ما تحمي نفسك من اي لعب ممكن يحصل. لان طبعا في لعب بنشوف بلاوي اساسا معايا، واللي بيهاجموا الطاقه دلوقتي للاسف فعلا هو بيجيب نموذج من حد عنده بلاوي ويصدر ان هي دي الطاقه. لا بالعكس، ما احنا في الاثنين. اللي خدت السلبي انا النهارده ممكن انسف لك اي دين من اطلع لك البلاوي منه وهقنعك ان هو الدين كده. لا بالعكس، اي حاجه في الكون فيها سلبي والايجابي، انت مركز على ايه. فانا مهم الاول اكون واعي ومركز كويس قوي انا داخل ازاي وداخل لايه، ومش اي الهام يجي لي ولا اي فكره. لا بالعكس، ممكن الهام يبعدني. عشان كده اللي مدمن نجاح بيعمل ايه؟ لو بيعمل تامل خلاص هتجيله فكره. هدي مثال دلوقتي اهو، انا دلوقتي طالع لايف. احمد، الكاميرا اللي انت بتستخدمها دي طلع كاميرا جديده، لو انت استخدمتها ممكن تبقى كواليتي اعلى وصوت المايك اعلى. احمد، انت ليه نانسي طالعه الصوت بتاعها بعيد؟ ما تركب لها مايك، ولو جبت مايك كذا ممكن يبقى صوت داخل معانا فيبقى صوتها راقي. يبقى ده الهام ماشي في التراك بتاعي، يبقى ده الهام ملائكي. وهيجي لك الله عليك، انت كنت مبدع، سلام، شايف انت بسم الله ما شاء الله ما فيش حد قدك. ده الشيطان بيشتغلني عشان يعلي عندي الايجو ويعلي عندي الكبر وما فيش زيي. احمد، انت مخلص هذا الزمان، انت اللي جاي تخرج الناس من الظلمات الى النور، انت المهدي المنتظر. ويا سلام، كل بصوا كمية الناس اللي دخلوا مجالنا وجالهم الفكرة دي كتير، وكمية اللي حس بها. بص، انت اسمك احمد، واسمك ده مش صدفة، وربنا قال في القرآن ورسول يأتي من بعد. انت احمد ده يا عم، والشيطان بيشتغلك. فتبقى انت بتعمل كده، امشي يا ابني كذا مش فايق لامك، عايز اركز. بيقعد يلعب. انت لما تبدأ بقى، اللي خد كورس اختراق المجال الطاقي عارف كويس قوي ازاي اكون في مجال القيم وفي تراك القيم، لكي اصلا اكون محمي من اني اقع في السكه دي. لان بتشغل دماغ ناس كتير، وفي ناس بيشطحوا لو فضل يمشي ورا الكلام ده يا رب ايه. فالشيطان هو قاعد، انت اصلا ما عملتش ادوات التقوى. وحتى ربنا قال لنا في القرآن ان الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. قفشتك يا
يلا يا ابو فانيلا، انا مسميه في كورس المدمن نجاح ابو فانيلا، وله قصه بحكيها في الكورس. ليه مسميه ابو فانيلا يعني؟ بس ابو فانيلا عشان ما تتنسيش، هي قصه ما تتنسيش. المهم، ومش هقولها غير اللي يحضر. يلا، دي قصه حصري لمدمن نجاح. فمهم اكون مدرك ده، لانه هيلعب اذا كان بيلعب في الوقت العادي، مش هيلعب وانت جاي تتامل وجاي تبعد. ده عمال يجيش جيوش وبقوه عشان يحاربوا المجال ده، لانه هو اللي بيعمل الهامات وابداعات وبيعمل حاجات نقلات كبيره، فلازم ارعب الناس منه. فلازم طبعا اكون مدرك انه لازم هيلعب. فاسال نفسي بجد بقى، اللي بيتقال ده بيعمل نتائج بجد حقيقيه في حياتي ولا لا، ولا عمال يشتغلني؟ انت فاكر لما انت تخيلت كذا ما حدش عارف يجيبها غيرك؟ ده انت بسم الله ما شاء الله تقوم انت حاسس بقى انك انت علامة زمانك. لا، وصلت؟ ويمكن ساعات بعمل ايه بقى لما يدخل كده الشيطان يقعد طب كده، طب يلا انا هطلع بكره هعمل قنبله ذريه على اللايف وهدي كده طعم جميل لكل اللي عمال يهاجم على طبق من ذهب، يقعد يولع ويشتي ويهاجم. وانا عمال اتفرج كده، يا رب انا بيتمسح بيا الارض. المهم يا رب كيف تراني، مش مهم كيف يراني الناس. ولا هرد ولا هدافع. واللي يبعت انت لانك ما بتردش يبقى الكلام صح، اقوم ضحك يا رب المهم انت كيف تراني، عشان انسف لعب الشيطان ده بقى كل ما قدرت. دي اسمها دي من علامات التقوى. التقوى هو ايه؟ انا المهم ربنا شايفني ايه، فبقي نفسي من كل كلام، واللي يتكلم يتكلم واللي يقول ومسامح الجميع. يلا، وصلت؟ فمهم تكون مدرك الحته دي عشان ما يدخلش الشيطان يعمل ألاعيبه. السؤال الاخير، اخر سؤال يلا، آخر سؤال. عشان في ناس وعدتهم هاخدهم بسرعه يعني. اتفضلي. السؤال الاخير ماشي. يا دكتور، دلوقتي انا باخد الدورات وباخد لا يا دكتور، دي ما عجبتنيش، قولها زي الاول. يا دكتور ايوه كده. انا باخد الدورات والكورسات، حلو. بتعلم كل حاجه وتمام وهطبق، بس لما بروح لتفاصيل واحداث حياتي بلاقي كأن ده عالم اخر منفصل، ما بعرفش بقى ادخل جوه التفاصيل بتاعت حياتي بالمعلومات الجديده. طيب بصوا بقى، انا كده في الوهم ولا في ماشي، خلينا طالما ادركت ان في حاجه خطأ حلو، فانت لسه مش في الوهم، بس ايه وهم الا حته. النقطه اللي عايز اقولها هي ايه؟ فرق ما بين الجلسه الخاصه والكورس البابليك هو ايه؟ ان الكورس البابليك بنعمل فيه معلومات بتقل الجميع مع بعض الامثله، خلاص. اللي بدأ يطبق ويحقق نتائج في الارض بيتنمى عنده مهارة انه وانا بسمع المعلومة بسرعة بقوم بيجيلي افكار في دماغي في الواقع اللي انا فيه، فاعرف هقوم اعمل ايه. ركزوا معايا الله يخليكم. مدمن النجاح اللي بدأ يحقق فعلا نجاحات ملموسة، المدارك عنده بيحصل فيها تغيرات حرفيا في العقل، في المخ اقصد، لان العقل عملية ما هوش عضو يعني، وبيبدأ يتنمى عنده النوع ده من الإدراك. فتلاقيه لما بيحضر الكورس فعلا بيعمل نجاحات ويطلع يحلف، وتلاقي غيره بيبص ايه ده، هم مختلفين عني ولا ايه؟ لا هم مش مختلفين، انت بس ما حققتش حاجات، ما حطيتش نتائج وعملت تقيسها. حلو. وبالتالي عشان كده عامل لك مدمن نجاح، عشان تقوم بقى هتبص في الكورس هتتفرمط ان شاء الله. خلاص. فمش هتحضر، ابدأ دلوقتي، خد خطوات وابدأ حط حاجة قابلة للقياس بوقت محدد عشان اوصل لها. حلو. فكروني بس الموضوع رسم ربنا الطريق، هقوله بعد شويه. يجي بعد كده ايه تاني؟ اللي بقى ناجح وبقى مطبق ده، هقول لكم حته مفاجاه معلش خبطه شويه، بقى فعلا بيطبق وبيبذل جهد وعمال يجرب ويابلاي، يعني ياخد المعلومات ويطبقها على واقعي، على علاقاتي، على فلوسي، على اهلي، وعرفت ازاي اغير افكاري. فهبدا اشوف طبعا لما اكون مع جوزي بقى مخنوقه ومتضايق وبيعمل حاجات غلط، انا ازاي اكون متقبله، وازاي اكون رايقه، وازاي اعرف اتعامل معاه بطريقه هو يحبها، ما بقاش شايفاه انه غلطان وانك لا. وانا من ساعه ما خدت الوعي وبقيت جوزي ما اعرفش مين، الكلام للاسف بيطلع مصايب سودا دي، وموهومين بالوعي، ولا هم لهم علاقه اصلا بالوعي اللي بيعملوا كده. او الراجل اللي يبدا ساعتها ايه يا بنت ست كده وروحي شوفي ما اعرفش مين، يبدا يتريق او يبدا يسمع معلومات فينتقد مراته ويبدا يتكلم عليها سلبي. دول ما لهمش علاقه بالوعي خالص. لما يبدا ازاي ابلاي بقى المعلومه وابدا اطبق فيها باللي يخليني رايق ومستمتع، واحقق نتيجه جميله في علاقه، احقق نتيجه جميله على مستوى انضباطي، على مستوى عاداتي، على مستوى الحاجات. يعني معلش يعني هدي بقى دلوقتي
تلطيش، يلا كده اديني وشك كده، خلاص. ينفع حد اخد كورس قوة الكلمة والتفكير ولسه لغاية النهاردة في حاجة قبل الكورس كانت بتقرفه لسه بعد الكورس بتقرفه؟ ما القرف فكرة. رد عليا، لسه يا بتتقرف؟ ما عرفتش تعمل كنترول يتقاس اهو بانك بتتقرف والقرف قد ايه، ودلوقتي قل، ودلوقتي بقيت بعملها من غير قرف، تقيسها حتى تعملها عملي. ينفع حد النهارده خد قوة الكلمة والتفكير ولسه عايش بعيدا عن، عايز يخلص من ومتضايق ولسه مركز على ما طبقش اصلا، ويجي لي كده انا طبقت الكورس كله بس مفيش نتيجة. تعالى هنا، اللي هو ايه؟ انا مخنوق من كذا ومخنوق من كذا ومخنوق. نعم. هو انت مش عارف ان انت ما تركز عليه يزداد ويكثر؟ ما قعدتش تطبق انا مركز على ايه في اليوم معظم يومي النهارده عشان اقيس انا النهارده اجي قبل ما انام كده كنت مركز على ايه في جوزي، مركز على ايه في بيتي، مركز على ايه في نفسي، مركز على ايه في حكومتي، مركز على ايه في الناس السوشيال ميديا، كان ايجابي ولا سلبي؟ ما اتدربتش على دي، ودي حاجه عملي على فكره، ده بيعمل شيفت في الدماغ. انا مركز على ايه في اليوم؟ ده قوه الكلمه والتفكير. مشاعري النهارده لما تطلع ولا نفسي انفعلت واتضايقت واصلا دمرت نفسي، دمرت يعني دمرت. انت مش واخد بالك لسه انك عمال تقول كلمه مصيبه سودة؟ لسه ما قعدتش تتدرب عليها بحيث تقيس ان انت ما عدتش بتقول الكلام السلبي. ده التدريب عامل اهو، بيخرج بره اهو، بقى في صفحات بتتنفس، فانت كده بتطبق بجد، كده في اكشن معايا. لسه مثلا موقف لما حد بيحصل بينرفزني، طب لسه بينرفزك؟ ما طبقتش قوة، ده لسه بنتكلم في قوة الكلمة والتفكير، لا تعمقنا في الاتقل ولا حاجة. فانت ما طبقتش ده بجد ومش عارف تابلاي على حاجة عندك وتقول لي عايز اتطور، فلا. فارجع بقى تاني عيد حساباتك عشان تبدأ. اللي خد قوة الكلمة والتفكير من النهاردة يبدأ بالراحة كده، انا ازاي ابلاي المعلومات دي، يعني اطبقها. ابلاي معناه انا ازاي اخليها قابلة للتنفيذ في حياتي، يعني ازاي انفذ المعلومات دي في حياتي وفق الواقع اللي انا فيه الان، بحيث انا اللي اكون بتغير على مستوى الفكر، على مستوى المشاعر، على مستوى العادات، على مستوى السلوكيات، على مستوى ان اتحكم في عقلي واصحى بدري. يعني انا معقول اخدت قوة الكلمة والتفكير ومش عارف النهاردة اصحى بدري؟ وبعت لي حد بعت لي سؤال، انا بصراحة مش عارف اطبق وما بعرفش اصحى بدري. ما دي قناعة. فين قوة الكلمة والتفكير بقى؟ فين التدريبات العقلية بتاعتها؟ فين التمرين اللي عامله في عقلي لغايه ما يتحول توكيد واقوم اطبقه في العملي، واشوف النهارده صحيت الاول موجد ولا لا، واعملها تاني وتالت ورابع لغايه ما تحصل؟ فين ده؟ فلازم ابدا ساعتها بجد بقى واقفه مع نفسي حقيقيه. من النهارده اعمل تصفير كده. لو هتحضر مدمن نجاح اعرف انك هتاخد فيه حاجات اعمق 1000 مره من اللي قلته في اللايف ده بعملي قدامي معايا على مدى 3 ايام. مش هتحضر، اعمل اللي هقوله الان. انا اي فيديو النهارده هشوفه من اللحظه دي هاخد منه حاجه وهجيب ورقه وقلم، هقول الحاجه دي انا محتاجها دلوقتي اطبقها، وهاخدها على موقف في حياتي، على ظرف انا الان عايشه، عشان اشوف بقى حجم تاثير الموضوع عليا عامل ازاي والنتيجه طلعت بعد قد ايه. فهبدا احقق نجاحات ملموسه الان، اما في عاده، اما في سلوك بتعمله، اما في انفعال، اما في مشاعر، ايا كان بقى. المهم اللي انا خدته اي معلومه، ويمكن انا بتكلم على اللي انا بعمله لان اللي انا بعمله دايما بقدمه بطريقه بحيث هتفيدك في اي اتجاه انت فيه. خلاص يلا انا هاخد من ولا تكتب ولا اي حاجه خالص. انا هسمع اللايف كله او الكورس كله او الفيديو كله، وهطلع معلومه النهارده هطبقها واحدد لها وقت، وهشوف كل يوم النتيجه بتاعتي واصله لفين، عشان ساعتها ابقى واحد بياخد المعلومة ويحولها لواقع، ياخد المعلومة ويحولها لواقع، ياخد المعلومة ويحولها لواقع. فالجذب بتاعي كله يبدأ يشتغل في اني ايسر لتحويل المعلومات الى واقع، فتبقى بجد مدمن نجاح مش مدمن وهم. والواقع معناه ان حصل حاجة على مستوى الجسد او على مستوى بره مش جوه بس. هعيد الجملة تاني،
الواقع معناه ان حصل حاجة حقيقية على مستوى الجسد، يعني عادات، لازمة، طريقة كلام، حاجة كنت بتعملها بجسمك، حاجة كمرض ايا كان. والمرض ممكن تطول شويه، بس برضه هشتغل عليه عشان ابقى عارف انا ايه اللي غلطت فيه وايه اللي بيحصل، لان المرض فيه تفاصيل كتير متعلقه بقى بالاكل، بالشرب، عاداتي، الكلام ده كله. فانا لازم اقيس بقى، ومن النهارده هبدا اقيس. خلاص، من النهارده خلي القياس في عامل بصائر هو اللي بيخليني ابصر بجد، مش العمر عمال يعدي عليا وانا مش واخد بالي. طيب، في ناس كنت قايل لهم هرد عليكم وعملت كابتشر للصور بتاعتهم، فخليني بسم الله. بسم الله بسم الله. الله الله. طيب، في حد بيقول ايه؟ من ضمن الاسئله اللي انا قلتهم هرد عليكم. دكتور، هناك بعض الحالات التي لا يبذل فيها الشخص اي جهد حرفيا، والشيء بيجيله لحد عنده، ما تفسير ذلك؟ ده بقى مع احترامي للي سأل السؤال ده، الشيطان ملبس له حتة عمة. قولوا لي ليه؟ لدرجة ان انا حتى كتبت ايه؟ طب اكتب لي حالة بالتفصيل تعرف عنها عدم السعي نهائيا زي ما انت كاتب كده. خلاص. فحد تاني أم هو اللي سأل السؤال كاتب أم قايل ايه، او هي: على سبيل المثال صار معي أكثر من موقف نويت فيه الحصول على مبلغ معين وحصلت عليه بالفعل وأنا جالسة في مكاني حرفيا. طيب، ركزوا معايا. أنا دلوقتي لو أنا قاعد أهو في المكان، خلاص، وحد بيشوفني بره، فأنا نويت أطلع لايف، فطلعت لايف حرفيا وشافني النهارده معايا في اللايف اهو، قوله 8000 واحد. حلو. فاللي هيبص من بره هيشوف ان مفيش اي جهد اتعمل، ما اتعملش اي حاجه خالص. حلو. وبالتالي انا كده ما يبقى الاهداف بتتحقق من غير ما اعمل حاجه. ده الشيطان بيلعب في دماغه. او انا عايز مبلغ 100 200، انا ممكن اكلم ماما، اكلم بابا، اكون انا عملت حاجه قبل كده ونسيها فنتيجتها طلعت دلوقتي. يوم اللي يبص من بره، ايه ده انا ما عملتش حاجه وجت. لا، الشيطان عمال يضرب لك قاعدة انك تبذل جهد. ده ربنا قال في القرآن: نعم اجر العاملين. ده لازم، ده ربنا قرن الايمان مع العمل، امنوا وعملوا الصالحات. ما بتجيش الا الاتنين مع بعض كده، امنوا حاجة جوه، عملوا حاجة بره، ما بتجيش الا الاتنين دي. يبقى الشيطان ناوي ينسف لك واحدة منهم عشان يعيشك في الوهم. حلو. لكن السؤال بقى، عمرك شفت حد عمل شركة كبيرة نجاح بجد بقى؟ ما هو النجاح انا ممكن النهارده انجح ان انا افتح الازاز دي، ما هو نجاح اهو، فتحتها، ما هو نجاح. ايوه نجاح. ايه قياسه؟ ايه حجمه؟ ايه حجم تأثيره في حياتي؟ حلو، ايه حجم تأثيره في حياتي؟ وصلت؟ طيب، والنقطة التانية المهمة برضو، ركزوا معايا كده، ان زي ما قلت لكم من شوية، اللي اتدرب على نجاحات. يعني انا مثلا النهارده اهو في يوم من الايام اجتهدت وكنت هقول لكم سر، يلا. أول مرة طلعت فيها في الإعلام، والسر ده مش هنساه طول عمري، ولا الموقف ده دايما لما أشوفه أفكره. ابن خالتي جالي دعوة إن أنا هطلع في حلقة في التلفزيون، يا رب كانت في الراديو، مع المذيعة المتألقة الجميلة والصديقة العزيزة مها بهنسي، اللي يعني بدلها تحية كبيرة من قلبي دلوقتي، وهي من أوائل الناس اللي كان ليها فضل كبير عليا في إن أنا أدخل مجال الإعلام، ربنا يحميها يا رب. القصة دي مش أي حد يعرفها غير المقربين. كنت ساعتها بقى في المشاكل والدنيا لسه ملخبطة، وبخرج والدنيا لسه مقفلة. بدأت بقى مسكت التراك والدنيا عملت تظهر، بس كان لسه التبعات بتاعتها لسه مقفلة. حلو. على أواخر 2009 على ما أذكر. يوميها ما كانش معايا لا العربية اللي أروح بيها الإنتاج الإعلامي، أنا في مدينة نصر كنت ساكن،
والانتاج الاعلامي اللي عارف بقى مصر حوالي مثلا 45 دقيقه بالسياره، او نص ساعه لو الطريق فاضي، او ساعه ونص او ساعتين لو الطريق زحمه. وده بيحصل في كل يوم، يعني ممكن تبقى ساعتين ممكن تبقى نص ساعه، لا مش نص ساعه، خلينا نقول 45 دقيقه. خلاص انت بقى على حسب الزحمه وحسب الوقت وحسب التوقيت، على حسب اليوم وحسب ساعات اليوم. المهم لا كان معايا سياره ولا كان معايا تمن ان اخد تاكسي. خلاص كده فكلمت ابن خالتي. والله انا فاكر المكالمه كانها النهارده، يا الله جسمي دلوقتي شفت جسمي اشعر ازاي لما افتكرت الموقف. المهم فقمت قايل له اسامه انا عايز استلف عربيتك عشان عندي حلقه في التلفزيون، بس هتعمل 3 حاجات. قال لي ايه؟ قلت له 1 هتفول العربيه بنزين، 2 انا هاجي لك بتاكسي لغايه عندك يعني اخدها، 3 تسيب لي في العربيه 100 جنيه لان معيش فلوس عشان لما ارجع بمواصلات البيت. فهو استغرب، قلت له ما تسالش، هو كده بس وخلاص شكرا. فكان معايا مبلغ يا دوب يوصلني تاكسي لغايه عنده، كنت عارف ان هوصل مش هيبقى معايا فلوس هرجع. رحت له اخدت العربيه، كان مفولها عشان ما يديش مفاجآت في الطريق، ورحت الحلقه، عملت الحلقه ورجعت. وكنت في التوقيت ده شايف ان كون ان ربنا يسر لي رغم ان انا ما كانش معايا فلوس، وان مش عارف اروح الانتاج الاعلامي ازاي، ان افكار بدات تيجي، والحلقه اصلا كون ان هم كلموني عشان اروح، ده اشاره ان يلا التراك بدا يفتح والعربيه موجوده رغم ان مفيش معايا فلوس، بس الفكره جت فقمت نفذتها. وبقى في ميسر ليك ان حد يديك عربيته وتاخدها وتروح. ده كان بالنسبه لي انت ماشي صح، انطلق، الدنيا عماله تتفتح، عماله تتحرك اهي، يلا تك تك. اذا ركزوا معايا بقى، اكشن حصل، الموضوع حصل، الموضوع اتعمل، خدت العربيه، انطلقت، مشيت. حلو، اركن ده بقى عشان في ناس بتقف هنا وتتوهم. لا تعالى بقى اللي بعده هو ايه؟ يلا المفروض بقى الدخل اخباره ايه، بتشتغل ازاي؟ طب انا ما عنديش لسه مكتب ولا عندي مركز، وانا ناوي ان شاء الله اكون رقم 1 في العالم العربي والعالم. حقك احلم، بس هتعمل ايه الان على ارض الواقع؟ فانا اثناء تامل شوف نفسي عمال اعمل جلسات، وبدات اشوف الناس، والناس تبدا تعرف بقى انا بعمل ايه وبقدم ايه، فالناس تعرفني. قام جاي فكره، ايه هو انت لازم تعمل مركز؟ هو انت لازم تتحرك وتعمل حاجه بتاعتك؟ انت معكش حتى فلوس تتحرك وتعمل بيها. طب انت دلوقتي ممكن تشوف حد اوريدي عنده مركز وتأجر منه أوضة. وبالفعل أول جلسات عملتها في حياتي عشان الناس تبدأ تعرف حجم التأثير اللي أنا عامله، وتشوف بقى إن أنا فعلا ليا قيمة في اللي بعمله. كان يوميها كان عندي جلسة واحدة بس، رحت أجرت منه الأوضة بالساعة، واتفقت مع الشخص. كنت أنا ساعتها اللي بعمل الاتصالات والتليفونات، وأنا اللي برد، وأنا اللي بعمل الميتنج، وأنا اللي بظبط كل حاجة، وأما نشوف. ورحت عملت الجلسة وخدت تمن المبلغ الجلسة منه، ودفعت جزء منه للقاعة اللي أنا مأجرها والجزء بتاعي. ويا سلام بدأت تندع، الله أكبر، بدأ يدخل دخل اللي بعده اللي بعده، واشوف النتائج. بدأ هو لما اتحسن جدا جاب لي قرايبه ويجيب لي كذا ويجيب لي كذا ويجيب لي كذا، والناس بقت تعرف تيك تيك تيك، خلاص التراك مشي. ركز معايا بقى، قبل ما يعدي سنة كان عندي المكتب بتاعي اللي انا مجهزه واللي انا صارف عليه وعامل له ديكوريشن. انت كده بتقيس، بتتحرك اهو، مش قاعد بقى في اللا لاند. وده بيحصل امتى؟ لما تحقق نتائج حقيقية ملموسة. طب انا النهاردة بقى قاعد في المكتب وحد قام جاي عايز يعمل جلسة، ما انا ما ساعدش. ما اللي بيبص ساعتها بيبص، شوف يا عم انت قاعد وعمال يجي لك الناس، يا عم انت طلعت لايف وجالك 8000 واحد، فانت عمال تبص كده. ده منظور مش مظبوط. ما انا فتحت اللايف النهارده جالي 8000 واحد، يلا ها عشان اعملها عملت ايه ان شاء الله؟ ايه الجهد اللي بذلته على السنين اللي فاتت؟ وايه اللي بيخليني، يلا هقولها جمله واللي عايز يعتبرها غرور يعتبرها، وايه اللي يخليني من فضل الله في العالم العربي والعالم اجمع الوحيد اللي بيجيب الارقام دي في اللايفات؟ ولا اتخن مدرب في العالم يجيب الارقام دي. ما هو ايه اللي خلاها تبقى كده؟ ما هو ده حاجه اتحققت اهو، وفي جهد اتبذل قبليه وصلت. وبالتالي يعني انا اعرف، انا مره في مدرب عالمي كبير كنت عايز اوصل له، وطبعا ما يعرفش انا مين في العالم العربي،
بس خدت له سكرين شوت من اللايف بتاعي وبعته للناس بتوع قلت له بس خليه يشوف اللايف ده، وعرفونا عندي لايف بكره، خليه يدخل يبص انا عندي كام واحد. بس كده شافه سلم، هو اللي كلمني بنفسه. ده مين ده ايه ده، في ايه؟ نتيجه ملموسه اهي. بقول له حرفيا ايه ده، مين ده في ايه؟ بس لما شاف العدد. اذا في جهد مبذول قبليه، مش مجرد انا قاعد كده عمال بقى نايم مضغوط البطانيه وشكرا. وصلت؟ والمفاجاه اللي فاجئني بيها، قال لي ده اللي بادئين معاك لغايه الاخر في الغالب العدد ثابت، انا عمري في حياتي ما شفت كده. كان مبهور. هو انت بتعمل ايه؟ قلت له تعالى لي بقى، تعال اوريك بقى المعلومات اللي عندنا اللي مش عندكم خالص. معايا؟ ما علينا. المهم اذا في نتائج، بس ده بيحصل بتدرج. ما يجيش بقى شيطان يوهمني اصله ما بيعملش حاجه. يعني ما بيعملش حاجه، يعني انت عايز تفهمني ان مفيش حاجه اسمها سعي، وعايز تفهمني ان مفيش جهد، وعايز تفهمني ان ربنا لما ربنا يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا، يبقى الايه دي غلط. اعرف بقى ان الشيطان بيلعب، وبيلعب من حته انت قايسها غلط. لا انت عارف السعي اللي عمله قد ايه عشان يوصل لان يبقى السعي يبقى اقل حاجه يجيب النتائج دي، فانت من منظورك شايفه ما سعاش. ولا انت عارف هو عمل ايه قبل كده اعمال خير. ما انا النهارده من ضمن العمل ان انا انفق. لو حد بيطلع صدقات بفلوس وبيطلع بينزل يروح مكان ومثلا يعمل تطوع، ما في جهد بدني اتعمل اهو. ممكن نتيجه كل ده ان بعد كده يجي له وهو قاعد مكانه جاي له رقم، يوم ساعتها اصلا ما عملش حاجه. لا انت عملت قبل كده حبيبي، ولكن ممكن يكون اتاخر استحقاقها، لكن لازم تكون عملت. وهذا اللي وصلت له هو اجر العاملين. وصلت؟ وخلي بالك بقى، وحد تاني ممكن يكون عمال يعمل سوء، يتكلم عن الناس سلبي ودافع. خلي بالكم، الجذب يتسارع بالإخراج الخارجي. كل ما خرجت أكتر كل ما الجذب تسارع أكتر، وكل ما اشتغلت داخليا كل ما الجذب بقى أبطأ ما يكون. يعني عايز تخلي نفسك بتتطور ببطء جدا، اشتغل في الداخل بس وعيش في اللالاند. انت كده بتبرمج كل قوانين ربنا لانك تفضل تقعدك في الداخل فقط. واللي عاوز يعمل تسارع للجذب ونقلات نوعية، ابدأ خرج بره بأبسط حاجة وفق المتاح واستمتع باللي هيحصل. خلاص. من ضمن الآيات اللي عملت لي نقلة في حياتي كانت آية بتقول إيه؟ لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا تكلف نفس إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسر. والله أقول لكم على سر كده، كنت أدخل ألاقي مثلا، حتى قلتها في الأوديو بتاع المدمن أجلها ما حد سألني، أدخل كان الدكتور صلاح الراشد كان من كبار الموجودين دلوقتي، والدكتور باين في الله يرحمه، بس أنا كنت مايل أكتر صلاح الراشد. فقمت أول ما ألاقي عامل حاجة أعمل له تعليق، أعمل له لايك، أعمل شير، بعمل حاجة عمال أعمل. المهم في إنفاق خارجي. إيه لحد ألاقي بس حد بيهاجمه اقوم داخل ادافع واقعد ارد غيبته، وانا حاسس ان انا عمال اعمل خير، في فعل بيحصل. والناس تخش اقعد احلله، وانا كنت ساعات بقعد عنده في صفحه بالساعات، كنت مستلم صفحته وانا برد على الناس، واللي بيهاجمه اقعد اظبط له مخه معايا. ده كله كان بالنسبه لي يا رب انا ده اللي في ايدي الان، انا هعمل كل ده، انفق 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 انفق. وكنت بعمل لي شير، ولما جه يعمل مثلا جروب في مصر كنت انا اللي بشجع الناس، وكنت من الاوائل اللي عايز اعمل نفع اي حاجه. المهم في انفاق بيخرج مني. وصلت لغايه درجه ان انا اول ما جات لي حلقه في اول مره في التلفزيون كانت في الراديو، بعت له قلت له دكتور صح وحصل كذا كذا كذا، قام باعت لي وشجعني وبسم الله ما شاء الله. فانا بعتبره من الناس اللي عملوا بجد ما شاء الله عليه نقلات مذهله في حياتي. انت عمال تنفق، عمال تنفع. انت كل ما عشت الغنى، كل ما عشت ان انا عايز اعمل حاجه بعمل، مش قاعد بس كده وخلاص معايا. ده حتى في ناس لما الواحد عمال يشوفه من فضل ربنا، الواحد عمال كل ما يبقى عنده يعني خطه كده يطلع حاجه يعملها للناس على في لايف ولا حاجه، في ناس قاعده بس انت ما عملتناش في كذا، بس انت اتاخرت علينا، يخرب الفايل طويل ما تاثره، ولا امشي يلا امشي. عايز اديله كده خبطه، هو عايز ما تقول الخلاصه وخلاص. ده انت حتى مكسل تسمع بالمعلومات بالوعي بتاعه كله، وعايز تك وخلاص. عشان كده في عامل بصائر اللي هيعمل ملخص لاي لايف هطيره. لا بس همسح الاوديو التعليق بتاعه، هتقعد تكتب ويطلع لك ولا اقوم داخل مسحه. ما تلخصش لحد، خلي يشتغل عشان يقوم هو كده يبدا يطبق ويسمع ويشوف هو عايز يعمل ايه.
معايا ابدأ بقى عامل بصائر، عام جهد من النهاردة. كل ما الجهد اشتغل والوعي يشتغل البصائر هتشتغل وهتعلى. ابدأ اشتغل، ابدأ ابذل جهد عشان تلاقي نتائج حقيقية بمشيئة الله. طيب ده كان تعليق. في تعليق تاني برضو قلت عليه، قول لي يا غالي. بسم الله. حاضر، انا فتحته ما شربتش ولا ايه؟ طيب طيب بسم الله. اين الناس اللي انا قلت لهم حاضر؟ بسم الله بسم الله. طيب في سؤال اهو بيقول لي: هو انا لما اعمل هدنة عشان اهدي عقلي واكون في تسليم تام واستسلام لله، لان تخطيط الله احسن من تخطيطي، حلو، وتوقيت الله افضل من توقيتي، ازاي اتصرف عشان فترة الهدنة دي ما تطولش او تتحول لا قدر الله لكسل؟ برتاح جدا في مرحلة الهدنة اللي بعطيها لنفسي ساعات اسبوعين ورا بعض، واكون متصل اتصال تام بروحي وبالطبيعة ومسلمة امري لله. استمتع جدا، احساس بالطمأنينة السكينة، وبيكون الشيطان اخرس في الفترة دي. لكن ساعات يهمس بودني باني طولت الهدنة، وبيجي لي احساس بالذنب اني قصرت، وساعات يهمس باني مرتاحة كده وخليني على الوضع ده بلا طموح ولا احلام. ازاي اتصرف في هذه الحالات؟ حلو قوي سؤالك ده، وعشان كده عجبني فقلت انا اخليه في اللايف. اولا يا جماعة لازم نكون عارفين ان انواع السعي تختلف باختلاف طبيعة الهدف. يعني انا النهاردة بعد ما اخلص اللايف ده من السعي بتاعي ان انا هسكت ما اتكلمش، واللي يكلمني هكلمه بالاشارة عشان اريح حنجرتي. ساعات بعد ما اعمل حاجة كده مفيدة ونفع كبير كده واقوم، ولا كورس مثلا قعدت فيه 3-4 ايام لايف 8 ساعات، اقوم راجع اخد لي يوم كله انا عايز اشوف تفاهة، عايز اتفه حاجة في التلفزيون، مش عايز معلومات، عايز تفاهة. بعمل توازن، بالانس، خلاص. انام، فالنوم سعي للقوة وللحيوية لبكرة. إذا النوم زاد عن حده هنا بدأ يحصل خلل. إذا عدم الكلام زاد عن حده يحصل خلل. إذا فترة التفاهة والفرجة على الحياة التافهة زاد عن حدها يبقى خلل. يبقى أنا لازم أكون الأول محدد أنا رايح أخد هدنة قد إيه، ليه، عشان إيه. حلو، قد إيه واخدها ليه، عشان إيه. يبقى كل ما كنت عامل الهدنة ومحدد لها وقت، لأن من سؤالك واضح إنك مش عارفة، فهي بقت أسبوع، بقت 2، وبدأ ساعتها تحسي إنك لازم تقومي، يقوم داخلك الشيطان بقى يخليكي تأنيب. لأن خلي بالك الشيطان ساعات يدخل قال يعني الناصح الأمين، أنت كده غلطانة، عشان يعلي التأنيب. والتأنيب، أو خلينا نتكلم بألفاظ القرآن، اللوم إيجابي جدا. النفس اللوامة رائعة، تلومك عند وقوعك في الخطأ فتفوق، فبسرعة تحط الأكشن تعمله، ما بتعيش ألم. مفيش ألم نفسي مع النفس اللوامة. ركزوا معايا في القاعدة النفسية الخطيرة دي، مفيش ألم نفسي مع النفس اللوامة. تلومك نفسك، لا أنت كده عملت غلط، المفروض كنت تعمل كذا، تقوم انت بسرعه صح كذا كذا، تبدا تمشي في الخطا وتعدي خلاص بقى، وهكذا وهكذا وهكذا. فالنفس اللوامه مع كل موقف، واللوامه مش معناها على الموقف الواحد بتجيلك كتير، لوامه معناها مع تكرار موقف كذا موقف كذا، بسرعه بسرعه بسرعه. في الاول ممكن تجيلك كذا مره سريعا في حاجه معينه لغايه ما تمسك اكشن، لكن من غير الم نفسي. التأنيب بقى لو عدى مده او اللوم، لسه في الفاظ القرآن، اللوم لو عدى ربع ساعة بقى ولقيت نفسك عمال عايش في حالة اسمها لوم، مش في وسيلة اسمها لوم عشان تقودني للأعلى، وبقيت في حالة اللوم وزادت أكتر من ربع ساعة، ده بقى مرض نفسي اللي هو بنسميه التأنيب. ليه عملت كده؟ ما يصحش، انت عمال تضيع عمرك، شايف الناس وشايف كذا. وبيدخل الشيطان بيعمل التأنيب ده مع أي حد عاوز يعمل نجاحات حقيقية في حياته عشان يخليه يتألم ويتوجع. فساعتها يقوم ضارب كرسي في القلوب، أصلا أنا لما دخلت مجال التنمية البشرية اتألمت كتير واتوجعت كتير، ولقيت إن أنا عندي حاجات.
كرسي في القلوب بقى يا اخي ريحتوني، كويس انه طلع نصب، الحمد لله ربنا عافاني، انا كنت بتعذب. والشيطان قاعد عمال يضحك اني اسمع ضحكاته من الخلف في الباك جراوند. وصلت؟ فهو بيدخل مع الشخص اللي بدأ يمسك التراك صح وعاوز يقيس عشان يخليه يعيش التأنيب. لا، انا خلاص بقى عندي تواصل مع نفسي، ادركت ان انا في عملت اخطاء، متقبل خطئي، عارف ان انا بعيد لاني بقالي فترة، وعارف ان هبدأ اتدرج، ودلوقتي وفق اللي انا فيه هطلع لكذا وهطلع لكذا وهطلع لكذا. خلاص عرفت الموضوع وفهمته وشكرا. معايا؟ ولا هعيش التأنيب ولا هعيش اللوم ولا هعيش الوجع. وابدأ اقيس نفسي بعد فترة، انا وصلت لغاية فين؟ لا اخطأت في ده ودي عملتها، طب دي جابت نتيجة، دي ما جابتش، اعيد التعديل واشوف المسار وانطلق تاني، وهكذا وهكذا. اخر سؤال هختم بيه بقى، موضوع هو انا احط خطة ولا بتقول لي ما ترسمش ربنا الطريق؟ هو يعني ايه رسم ربنا الطريق؟ باختصار يا جماعة، مثال عملي يوضح لك يعني ايه ارسم لربنا الطريق. مبدئيا لازم تكون عارف ان حياتنا سلسلة من النجاحات المتكررة. خلاص، كل مرة بيكبر فأي نجاح كبير بيتقسم ل 500 ألف نجاح صغير. حلو كده؟ 500 ألف حرفيا. يعني شوف النهاردة أنا عملت كام حركة بإيدي عشان يوصلك المعلومة، شوف دي كام 100 حركة. شوف حنجرتي تهزك كام حركة، ما ده نجاح. الصوت كام مرة، كل كام حرف طلع. يعني أقدر أقسم أي نجاح ل 500 ألف نقطة صغيرة. حلو. طيب سؤال مهم بقى، هل لما أنا قلت هطلع لايف، واللايف على انستجرام والساعة 9، وعشان كده الناس تعرف لازم أعمل تصميم، والتصميم هينزل لأن أنا خدت القرار الصبح امبارح، فالتصميم بسرعة يا جماعة اعملوه، فنزل بالليل، فالناس تعرف النهاردة إن هيطلع أنا كده برسم لربنا طريق. لكن لو أنا ما كنتش حطيت الخطة دي، ولا جهزت ناس عرفتهم المواعيد، ولا عملنا التصميم وعرفتكم إن في لايف، ولا جيت حضرت وطلعنا في الاستوديو، ما كانش طلع. فين رسم الطريق في ربنا في ده؟ أنا دلوقتي عندي أداة وبعملها، وبعدين كل شوية بطور فيها وبطور فيها وبنطلق، بستخدم المتاح وعمال اتدرج أكتر، وعمال أشوف أنا بعمل إيه. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. أنا بنظر إليها وأشوف عشان أشوف أنا ماشي إزاي. خلاص ده أمر حتى قرآني، ولتنظر نفس ما قدمت لغد. قدمت، أنا أشوفه عشان أبقى شايف أنا رايح فين. وغد في القرآن مش لازم تكون معناها اللي هو بكرة، لا، غد دي مفتوحة من بعد دقيقة لغاية بعد سنة معايا واكتر كمان. يعني غد اللي جاي دلوقتي، خلاص اللي جاي بعد كده يعني. المهم، فانا بشوف، وبعد كده لما تحصل، طب انا هخش بقى في حاجه تانية اسمها احسان. طب ينفع اعمل احسان ولا لا؟ ركزوا معايا بقى. وحاجه تالتة اسمها توفيق، واسمها من حيث لا احتسب. فتحها، طب يا ترى ايه اللي ممكن يحصل؟ طب يا ترى كذا، فتلاقي راح جاي لي فكره ان انا اعمل كذا كذا كذا، وان انا في اللايف وانا عمال اتكلم تجي لي كذا. انا على فكره اخدت لايف النهارده وعملناه، وبعدين ما كنتش ناوي اطلع حد معايا يبقى نموذج عملي. لقيت فجاه راحت نانسي مكلماني، ده كانت بتكلم النهارده سوسن، وسوسن كانت بعتها 4-5 ايام. الله ده بعتيت ليه ما نطلعهاش قصه نجاح النهارده؟ فخدنا القرار قبل اللايف ب4-5 ساعات، او من الصبح النهارده يعني. قولوا على ما بسرعه، ويا سوسن معلش ومفاجاه، وجهزي نفسك ونطلع لايف كده. فده بقى اللي هو ما كانش في الخطة أصلا، بس أنت مش بتخطط راسم لربنا الطريق اللي هي ما فيش كده إلا كده وخلاص. لا، أنت واحد بتاخد بالأسباب وفتحها، يا رب هتيجي منين ولا منين ولا منين. وصلت؟ وبالتالي أنا مثلا دلوقتي أهو اللايف احنا بقالنا 3 ساعات و9 دقايق، مش كل حرف أنا مخططه، ولا كل انا مش بمشي بسكريبت، انا محدد النقاط الرئيسيه. يعني لو جيت تبص اللايف ده بالنسبه لي هو الجدول اللي قلته النقاط دي وخلاص شكرا. الجدول اللي قعدت اقوله كده بتاع شرح الفروق او السمات بتاعه المدمن نجاح ومدمن وهم. وبقيه اللايف انا عارف انا هتكلم في ايه، ومحدد الايات خلاص. الايتين اللي قلتهم معايا عشان ما انساهمش في اللايف، لان ساعات الواحد انا حافظها بس في اللايف مع التركيز ممكن تنسى او تلخبط، تدخل ايتين في بعض.
خلاص كده. فده ما اقعد بدور على ايه، خلاص جهزتها قبل ما اطلع اللايف، شكرا. هل ده بقى برسم ربنا الطريق؟ ما انا قلت ايات تانية، قلت امثله تانية ما كانتش في دماغي خالص، فانا فاتحها. عشان كده اكبر مثال بقوله ايه، لو انا داخل مطعم حلو، انا مثلا المطعم ده مطعم سي فود، يا جماعه انا عاوز شوربه سي فود، لا بقعد اقول له بقى حط لي فيها كام جمبريايه، ولا الجمبري مثلا البراون او ساعات بيسموه مش عارف الشريمب او البراون، او بالعربي مش عارف يسموه الروبيان في بعض الدول معايا، ولا بقعد اقول له بقى تحط لي فيها كذا وكذا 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 وتسلقها في النار كذا وتبقى حجم الطبق قد كده اللي تجيبه لي، مش هقدر ارسم الطريق. فاحنا بنعمل كده مع صاحب المطعم، انا عايز وجبه اسمه شوربه مثلا، او وجبه كذا، انا عايز سلطه كذا، عايز تبوله، عايز خلاص شكرا، ما برسمش الطريق. اللي بيرسم الطريق بقى هو اللي قاعد عمال يحدد لربنا وعمال يعمل تفاصيل. ومن علامات انك راسم لربنا الطريق هو انك حاصر نفسك ومتكلبش وفي توتر وفي ستريس او في تعلق، ده رسم لربنا الطريق. خلاص كده. طب يلا، احنا قبل ما يطلع لايف حصل خطأ على فكرة، وحصل لان بقالنا فترة ما عملناش مداخلة مع حد، فحصل خطأ. ايه المشكلة؟ كان ممكن لايف ما يطلعش. هقوم طالع لكم بعد شويه يا جماعه حصل خطا، اللايف هيكون بكره، هيكون بعد ساعه. ايه اللي هيحصل يعني؟ اللي راسم الطريق بقى بيتوتر، وايه ده، وانا كنت عامل حسابي يبقى عندي حاجه غلط، في مشكله. انت راسم الطريق ليه؟ ما تهدى يا عم، اهدى. ممكن يقابلك في الطريق عقبات وتتعلم منها، زي ما طلعنا في الاول ما كانش في صوت، ايه المشكله يعني؟ عادي ممكن تحصل. تعال بسرعه نشوف ايه اللي حصل. تك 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 تك. اللي بقى راسم ربنا الطريق وداخل الشيطان بقى اوبا، هذه رساله، في حاجه غلط. انت عشان يشتتك في ايه يا عم؟ تهدى. طبيعي جدا ممكن يحصل بعض الاخطاء علشان تتزكى وتتطور، بل بالعكس بقى، كل ما تنوي تتطور اكتر كل ما هيجيلك بعض المعرقلات. انت فاهم سنة حياة، مستمتع بقى، يلا تك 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 تك، خلاص ظبطتها. يعني احنا بنطلع لايف دلوقتي على الانستجرام بس بطريقه مش هتلاقوها في اي حته. لما حد بيتكلم نخليه فول سكرين، بنلعب عاملين اجهزه ومونتاج كانها قناه تلفزيونيه. خلاص كده. وبالتالي شيء طبيعي ان يحصل بعض الحاجات تلخبط شويه، عادي. جربنا النهارده طريقه جديده حصل فيها خطا في الصوت اول ما دخلنا، ايه المشكله؟ النهارده الطريقه اللي طلعنا بيها مش زي اللي طلعنا بيها قبل كده معايا، فحصل خطا في الصوت وتداركناه في ربع ساعه، يا ربي في 3 4 دقائق. فمهم تكون مدرك الحته دي. اللي راسم لربنا الطريق هو مقفلها في عقله وشايف ان انا مفيش الا كده، انا مش هعرف اكسب فلوس الا لما اشتغل 50 ساعه في اليوم. هو مقفل الطريق فيه ايه يا عم؟ امال فين بقى يرزقه من حيث لا يحتسب؟ انا النهارده اللي مش اللي ماشي بقى ومش راسم ربنا طريق، انا عارف ان انا هزرع بذره وهسقيها ولازم التربه تكون كويسه، بس هتطلع كام ثمر بقى مش شغلي. يا رب ابهرني، يا رب كده خليني استمتع واشكرك، ارني كده عجائب قدرتك. سايبها مفتوحه، لكن مش هتطلع 5 ثمار وفي كل ثمره ما اعرفش مين لا مش كده. فاللي راسم لربنا الطريق هو اللي مكلكع الدنيا، مش سايب حاجات تفتح، مش سايب الدنيا. يعني انا مثلا مش عارف، انا ما حددتش ميعاد لللايف، لان انا عارف ان انا بقى لي فتره ما طلعتش لايفات، وعاوز اقول كل المعلومات اللي هتفيد في الحته دي، بحيث فعلا اللي مش هيقدر يحضر يبقى خد معلومه، لو ما طبقش بقى جاب نتيجه ياخد فوق دماغه ساعتها. يلا تطلع بقى في 2 3 ساعات حسيت ان انا كملت معلومات هوقف اللايف. ودي حلاوه ان انا حر بطلع في القناه بتاعتي معايا. واللي مش ما عندوش وقت بقى اقسمه وشوفه بعدين، بس خلاص طلع وخلص. مش هرسم بقى ان لازم الساعه كذا اكون موقف والساعه كذا، لا خلاص. فعشان كده الدنيا فليكسيبل. اللي بيحط خطط مش لازم بقى الخطه بخطواتها ابدا، يعني الخطه ممكن تعملها بنيه رسم الطريق وبنيه اخذ بالاسباب، هي نيه جوه داخليه، اخذ بالاسباب. ويا ترى ده المتاح عندي، يا ترى ايه اللي ممكن ربنا يفاجئني بيه بقى، فانا فاتحها عقليا. عشان كده ده سعي الوعي بقى، سعي النفس. ها، ايه اللي ممكن يحصل لا اراديا؟ ممكن النهارده في اللايف ده يخش حد عندي مثلا يبقى عنده فولورز اكتر، يبدا يشيره فينتشر اكتر، ده بتاع ربنا بقى. انا مش محدد كام واحد هيحضر اصلا، ولا كام واحد هيبقى بيشوف اللايف لما ينزل بعد كده على متسجل، خلاص. فالمهم انك تبدا تستمتع، بتعمل بالاسباب وتاخد بالمتاح، وانت مستمتع بقى. غير المتاح اللي هيبدا يجي ازاي؟ ما ده لازم اسيب لربنا الطريق. ودي حته
يلا هديكوا تسريبه كده في الاخر بقى اختم بيها. من ضمن الاضافات الرهيبه الجذريه القويه جدا جدا في مدمن النجاح الجديد، الحته دي بدرسها بقالي فتره وطلع فيها معلومات رهيبه وطبقتها مع كذا ناس الفتره اللي فاتت، وبيعمل سحر ازاي تلتزم بخطه وتبقى عامل حاجه تفتح لك الحاجات اللي تسرع لك النتائج بمنتهى القوه. ويمكن حتى لما طبقتها عملت لي نتائج مذهله، واقول لكم سر، من كتر انشغالي فيها اهملت حاجه تانية، عشان كده ما خليتها بعدين. اقول لكم عليها بعدين اللي اهملته ده، اعرفوا ان انا في حاجه اهملتها بعدين اقول لكم عليها. ف فلما عملت نتائج كبيره خلتني اركز عليها اكتر، وسبت كذا جانب تاني عشان النتائج كانت مذهله اكتر من اللي كنت متخيله. ولما طبقتها مع كذا حد، واو، اللي هي بقى ازاي تعمل الفتحه دي، فانت عمال ماسك الاسباب وتفتح لغير المتاح انه يجي لك بصوره سريعه وبصوره جديدة. ده بقى اللي ايه، للي بيبذل جهد وبينفق وقاعد كده. والله لو في المريخ انا يا رب انا بعمل قدامي هو يا رب. على فكره هقول لكم على حاجه والله، وانا اشهد الله ان بقولها مش عشان ان انا بعمل دعايه، لا، بس انا عملتها في حياتي. عارفين اللي رايح ياخد دوره عشان استمتع، بحب اسميه كده اسم بيوجع للناس شويه، كانه مشغل ربنا عنده. انا يا رب هدي اللي هيخلي بي كذا انا هعملها عشان يجي لي كذا. فانت في الوعي عندك كأن ربنا، انا اسف يعني، بيعمل لك الحاجات وانت مشغلها. انا يعني سوري بقولها جمله شكلها وحش عشان تصدمك، كانك مشغل ربنا عندك. هو مين انت؟ في ايه انت؟ في ايه؟ فده بينفق وبيضيع وقت، وفي الاخر ساعات الحاجات دي بتضيع. لكن اللي واعي ان المعلومات والعلم والتزكيه ده سبيل من سبل الله. فيا رب انا انفقت، انا بعملها حتى في الدعايه، وعملتها في كورسات اللي كنت بعملها. انا في كورسات والله العظيم، والله وربنا يشهد عليه، ان كان ممكن عشان اروح اخلص الكورس وارجع ابقى دفعت $20,000 مثلا في كله، بالكورس، بالسفر، بالوقت اللي حضرته، بالكلام ده كله، بيبي الى اخره. ده غير بقى الخسائر ان انا بقيت بكسب وبشتغل، فان وقفت شغلي، فدي خسائر تانية معايا. شوف الانفاق هنا وهنا. خلاص كنت اقوم قاعد كده مع نفسي بعملها في الدعايه، لما بنعمل مثلا دعايه لحاجه معينه، وبعملها في دي. يا رب انا لو في الدعايه مثلا، ولا خد كورس الاختراق مجال الطاقه شرحها بالتفصيل، انا بعمل دعايه عشان اكبر عدد من الناس يتطور ويستفيد ويعمل تطويرات في حياته، هقابلهم يا رب يوم القيامه قدامك. فالانفاق ده لزياده عدد اللي هيدخلوا الطريق الصح ويتطوروا. فيا رب اي رقم انا بدفعه في الدعايه ده انفاق في سبيلك. وانت قلت لنا يا رب مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. وتفرج بقى، فمن بره انت عمال تصرف، بس هي عند ربنا بيتضاعف لأنك وعيها بجد. انت بتعملها ليه؟ رايح تاخد كورس، انا مش بنفق الفلوس دي يا رب كده وخلاص، لا، ده في سبيلك يا رب. جهد من نفسي، ممكن اكون قعدت اظبط ولادي هعمل فيهم ايه، اهلي، شغلي، اتصرفت، انا كده انفقت ان انا اللي ظبطت الظروف الخارجية عشان تمشي مع الهدف ده. فانا ساعتها بدأت التراك. يا رب ده انفاق اهو. يقوم ربنا يديك تطور اكتر وتطور اعلى. وده سر اللي بيحضر الدورات بيجيب نتائج اسرع. ليه؟ وحد يبقى نص نص، وحد يبقى عادي، وحد ما فيش. كله مبني بقى انت جوه سعي النفس بتاعك عامل ازاي. ما هو كله حضر. ليه بيحصل منحنى الاعتدالي ده؟ في منحنى الاعتدالي في علم النفس ليه 12.5% في الطرفين، 7.5 يعني وحد حقق نتائج كبيره جدا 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 جدا، وحد ما فيش حاجه خالص. ده 7.5 من اي عدد، ده رقم معروف عالميا يعني معايا. و75% بيبقى في الافرج. ليه اللي بيحقق عالي بقى بيحقق؟ هتلاقي سعي النفس عنده مختلف، ان بقى اقل قدر من الجهد ده. هو سافر، هو كلهم سافروا، بس ده بالنسبه له هيكون بيحقق اكبر الدخل او اكبر النفع، وحد تاني لانه اصلا ما حققش يعني ما خدش التراك بقوه، بدا ينتبه للحته دي، ما دخلش حتى سعي النفس صح، بتبدا تجيب نتائج عنده اعلى. فاعرفها كده حتى مع نفسك في الحاجات البسيطه الاول، ثم في الاكبر، ثم في الاكبر، وهكذا. حتى في شغلك لما تيجي تعمل دعايه في شغلك، لما تيجي تعمل اي حاجه، اي انفاق للتطوير، اي فلوس. يعني هديكوا سر كمان كده يعني بيعجب رندا جدا.
كل مرة بنعلي على نفسنا. يعني أنا أزعم دلوقتي من فضل ربنا إن الدورة بتاعت أحمد عمارة ملهاش مثيل في العالم من الإتقان، من كواليتي اللي بيتقدم، إذا كان أكل، إذا كان شرب، إذا كان منتجات بتاخدها في إيديك. يعني إحنا جايبين المرة دي حاجات جديدة ما علينا. فكل مرة هنصرف، يعني حتى اللي بيفكر يقول لك إيه يا عم ما الناس ادتك فلوس خلاص بقى خليها لنفسك. يعني المرة دي أعلى فريق تصوير بكواليتي عالي موجود. ده يعني عشان حتى الإحسان، يا رب أنا محسن وهنفق في الإحسان ده. فيوم اللي يحصل بقى الاستحقاق للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، مش أنت أنفقت. يعني احنا المرة دي هقولها سر اهو، فريق التصوير اللي جاي يصور مدمن نجاح ده أعلى رقم اتدفع في حياتي في تصوير. يلا، ما أنا ممكن ما أعملوش، بس يا رب أنا بنفق. الكواليتي اللي هيتقدم، المنتجات بقى اللي الناس بياخدوها، كل ما احسننا اكتر، كل ما صرفت اكتر، يا رب ده ينفق في سبيل الاحسان. شكرا. فتلاقي كل حاجه انت خلاص بقيت فاهم لعبه الحياه، بقيت فاهم التجاره مع الله. تلك تجاره لن تبور. بقيت فاهم مفهوم التجاره. اللي مش فاهم بيقول لك انت بتتاجر. انا بتاجر، بس بتاجر مع ربنا بقى كده، تجاره ما يعرفهاش الا ربنا في السر كده. يمكن دي اول مره في حياتي اتكلم فيها على الملأ، شرحتها في الكورسات كتير في الأكاديمية. فمهم أكون مدرك ده عشان تبقى أنت حتى يا سيدي لو بتخرج فأنت واعي أنت مخرجها في أنهي تراك. طلعت لكم كلام من القلب، وكالعادة أنا بحب دايما أفيد. اللي ما حضرش هيستفيد، أو اللي مش هيحضر مدمن نجاح هيستفيد، واللي هيحضر هيستفيد أضعاف مشيئة الله. وتحدي مدمن نجاح دلوقتي بعد سينكرونايز عشان يبقى بقى الذراعين مع بعض، هيبقى حاجة أعلى مما تتخيل. إن شاء الله أشوفك تكون ناجح وتكون مستحق وتكون أخدت بالأسباب كده وقلت رغم أنف أي ظرف في حياتي أنا هحضر، وتكون عرفت تقيسه وتصور نفسك في التوقيت ده، عشان بعد كده مفيش قوة في الأرض توقفك وتاخد الفوائد الكبيرة اللي هتاخدها إن شاء الله في اللايف أو في الكورس الحضوري. كان هذا لايف من مدمن وهم إلى مدمن نجاح. يا رب بمشيئة الله يكون بالنفع عليك. رن على صاحبك اللي ما حضرش، خليه يحضره لما ينزل بقى بعد كده، او هيكون موجود على الانستجرام شويه الاول، بعد كده ينزل على اليوتيوب. اعرف من النهارده بقى التاني اللايفات اللي جايه بعد كده هيبقى في حاجات بقى بتخرج من تحت الترابيزه ومن الدرج للي حاضرين اللايف، وهتتقص ومش هتنزل في اللايف بعد كده. وانت وشطارتك، عشان عايزك تتحفز كده، تبقى مقاوم. انا عارف انت مقاتل كده، انا اللي بخلي الظروف تحقق هدف، حتى لو الدنيا شكلها انا هخليه يتحقق. الا بقى لو حاجه كبيره خليها بعدين عشان ما تخشش في صراع مع نفسك. يعني انا قصدي انك تكون مستمتع بالحاله دي، انا واخدها طازه لايف، فالطاقه دي تبدا تعمل حاجات فعلا بجد، تبدا تعمل تغيير في حياتك بمشيئه الله. والفتره الجايه هيبقى معيار او قاعده لا يستوي القاعدون ولا المجاهدين. خدها قاعده كده، لا يمكن اللي قاعد يتساوى مع اللي بذل جهد. شكرا. لا يمكن اللي قاعد يتساوى مع اللي أنفق. لا يمكن اللي أعمى يتساوى مع البصير. لا يمكن اللي عنده علم يتساوى مع اللي عندوش، وهكذا. ابحث في القرآن على لا يستوي، فيها آيات مذهلة. يا رب يجعل كل أيامك جنة ونعيم، وأراكم بكل حب، والحاضر يرن على الغائب. مع ألف سلامة.